يعني يمكن للمرء أن يتخيل بقعة جغرافية صغيرة نسبياً، وبقعة ذات كثافة سكانية محدودة، ومع ذلك تعج بأكثر من 100 حزب سياسي. 100 حزب، نعم، هذا رقم يلفت الانتباه فوراً. بالضبط. إقليم يحمل في ذاكرته عقوداً من سياسات التهميش الممنهج، وقدم أبناؤه رقماً مرعباً يتمثل في 11,000 شهيد في معارك ضارية ضد تنظيم داعش الإرهابي. ورغم هذا الثمن الباهظ وجهت طاقات شبابه لعقود طويلة، يعني لخوض حروب خارج حدوده في مفارقة تستدعي التوقف حقاً. مشهد شديد التعقيد بالفعل، تتشابك فيه التضحيات الجسيمة مع، دعونا نقول، التشتت السياسي العميق. حسناً، دعونا نفكك هذه الأفكار. في هذه القراءة المعمقة اليوم نغوص في نص إشكالي وجريء للغاية للكاتب المفكر ريبر هوبون، وهو جزء من كتابه المعنون نقد السياسة الكردية غرب كردستان أولاً. وهو نص لا يكتفي بسرد التاريخ، بل يضع مضبع الجراحة على البنية العميقة للمنظومة الحزبية. نعم، يطرح مراجعة نقدية قاسية للذات قبل الآخر. وهذا التفكيك الذاتي هو ما يجعل استكشافنا اليوم بالغ الأهمية. لأي شخص مهتم بفهم ديناميكيات الشرق الأوسط. المهمة هنا ليست مجرد استعراض للأحداث، بل هي محاولة حقيقية لفهم التركيبة المعقدة للسياسة والمجتمع في غربي كردستان، أو ما يعرف بسوريا، من خلال عدسة الكاتب ريبر هوبون. صحيح. النص الذي بين أيدينا يسلط الضوء على نقد هيكلي للمؤسسات الثقافية والسياسية، ويناقش حلولاً مقترحة للنهوض بهذا الواقع بعيداً عن الاستقطابات الكلاسيكية. ومن الضروري جداً التأكيد، يعني قبل الغوص في التفاصيل، على أن كافة الآراء والانتقادات السياسية اللاذعة للأحزاب والأنظمة تمثل حصراً وجهة نظر الكاتب ريبر هوبون وما خطه في كتابه. تماماً. نحن في هذا التحليل لا نتبنى هذه الآراء. نعم، ولا ننحاز لأي طرف سياسي أو أيديولوجي أو نظام حاكم مذكور، بل نسعى لتقديم قراءة محايدة وموضوعية تفكك هذه الأفكار وتطرحها للفهم والتأمل المجرد للمستمع. الموضوعية هي بوصلتنا دائما في هذا التحليل الشامل، ولعل أول ما يلفت الانتباه في طرح ريبر هوبون هو تركيزه على فكرة تمايز المجتمع الكردي في غربي كردستان. الكاتب يوضح بصرامة قاطعة أن هذا التمايز لا ينطلق أبدا من أي نظرة عنصرية أو ادعاء بالتفوق، بل هو نتيجة حتمية وموضوعية لاختلاف البيئة. بالضبط. التركيبة السكانية والتراكم التاريخي، وكيف أن طبيعة النظام السياسي السوري تعاملت مع هذا المكون بطريقة استثنائية. ما يثير الاهتمام هنا هو الآنية الدقيقة التي اتبعها النظام السوري وفقاً لقراءة الكاتب. فبدلاً من اللجوء إلى العنف المركزي والمباشر، يعني الاجتثاث السريع كما حدث في مجازر طالت جماعات أخرى، اختار النظام سياسة الاستنزاف البطيء والهادئ. يمكن تشبيه الأمر بالسم البطيء بدلاً من الضربة القاضية. تعبير دقيق. هذه السياسة تجلت في حرمان شريحة واسعة من الكرد من الجنسية السورية، وتطبيق مشاريع هندسة ديموغرافية قاسية مثل مشروع الحزام العربي، الذي هدف بحسب الكاتب لتعريب المدن والقرى الكردية. ويمتد نقد ريبر هوبون ليشمل قراءة أحداث انتفاضة قاموشلو في عام 2004. نعم، وصولاً إلى حوادث يصفها الكاتب بالمتعمدة والغامضة، مثل إحراق سجن الحسكة المركزي ومقتل مجندين كرد أثناء تأديتهم للخدمة العسكرية في ظروف مريبة. إذن هي سياسة تهميش وإرهاق قانوني ومجتمعي. ولكن ريبر هوبون لا يكتفي بإدانة النظام، بل يوجه نقداً لاذعاً لكيفية استغلال دمشق للقيادات الكردية نفسها. هذه نقطة محورية في الكتاب. يرى الكاتب أن حافظ الأسد استغل هذا الواقع بذكاء مرعب، فقد فتح المجال وإن كان بشكل غير رسمي أمام الأحزاب الكردية المسلحة القادمة من الأجزاء الأخرى، وتحديداً حزب العمال الكردستاني. والهدف لم يكن دعم القضية الكردية. قطعاً لا. الهدف بحسب النص كان تفريغ الداخل السوري من طاقاته الشابة. تم توجيه آلاف الشباب الكردي في سوريا لعبور الحدود والالتحاق بصفوف الجريلا والبشمركة. لقد تم زراعة وهم خطير في اللاشعور الجمعي.
ومفاده أن تحرير الأجزاء الأخرى من كردستان سيعني تلقائياً تحرير الجزء الغربي، وكل ذلك كان حيلة ليتخلص النظام من عبء الملف الداخلي. إنها سياسة تصدير الأزمات بأبهى صورها، وفي خضم هذه السياسات المنهكة يبرز ريبر هابون الخصائص المجتمعية الفريدة التي تشكلت في هذا المجتمع رغم كل شيء. مجتمع ذو حس قومي عال جداً، عال لدرجة أنه أصبح تاريخياً شرياناً حيوياً ومورداً بشرياً ومادياً لباقي أجزاء كردستان. وما يميز هذا المجتمع سوسيولوجياً هو الغياب التام للحركات الدينية المتطرفة أو الطائفية. المجتمع علماني بطبيعته. نعم، لا توجد حاضنة شعبية للتشدد. يضاف إلى ذلك تمكين حقيقي وملموس للمرأة الكردية التي تتمتع بحقوق التعليم والعمل والمساواة الفعلية. هذا الانفتاح المجتمعي يقودنا إلى مفارقة مذهلة يطرحها الكتاب تحت عنوان صادم للمرء، وهو كارثة اليسار ومتاهة الأيديولوجيا. عنوان يحمل الكثير من النقد اللاذع. يروي ريبر هابون كيف أن الحياة السياسية في غربي كردستان شهدت اندفاعاً تاريخياً نحو الفكر اليساري، حيث انضم الكثيرون للحزب الشيوعي السوري، والسبب لم يكن بالضرورة إيماناً مطلقاً بالماركسية، بل لأن هذا الحزب كان الوحيد الذي امتلك الجرأة حينها على طرح قضاياهم. بالضبط. النقاش حول حقوق الكرد كان حاضراً في أدبياتهم، وهو ما أثار استياء القوميين العرب الذين اعتبروا ذلك تحدياً للعروبة. ولكن عجلة الجيوسياسة لا ترحم. يشير الكاتب إلى أن انهيار الاتحاد السوفيتي شكل صدمة سياسية وانحصاراً حاداً للتأييد الشيوعي عالمياً. خابت الآمال. خابت بشدة. وهنا يلتقط ريبر هابون مفارقة مؤلمة، ففي الوقت الذي سارعت فيه معظم الأنظمة لتعديل بوصلتها البراغماتية نحو الولايات المتحدة، ظلت الحركة السياسية الكردية غارقة في متاهة اليسار. عجزت عن قراءة المرحلة الدولية الجديدة، وتعبير ريبر هابون هنا في غاية القسوة، فهو يرى أن اليسار بشكله التقليدي أصبح يمثل كارثة عقلية للإنسان الكردي. نعم، يجادل بأن العقلية النمطية وما يسميه صراحة بروح القطيع خلقت حالة من العزلة الخانقة للعقل. إذا ربطنا ذلك بالصورة الأكبر نجد أن ريبر هوبون يطرح هندسة بديلة. هو يدعو إلى إسقاط الفكر اليساري التقليدي الجامد، وكذلك الفكر القومي العشائري الإلغائي. البديل الذي يطرحه الكاتب هو مفهوم القومية الليبرالية، أليس كذلك؟ تماماً. يدعو لخطاب قومي يحافظ على الهوية، ولكنه منفتح يستلهم القيم الليبرالية المتمحورة حول حقوق الفرد والتجربة الديمقراطية. يرى أن هذا الدمج هو طريق الخلاص للخروج من أزمات الشرق الأوسط. وهنا يصبح الأمر مثيراً للاهتمام حقاً، عندما ننتقل من التنظير الأيديولوجي إلى الواقع الميداني الذي يصفه ريبر هوبون، ليتخيل المرء رقعة جغرافية تعاني من تحديات وجودية، ومع ذلك يسجل الكاتب وجود 100 حزب سياسي. 100 حزب في جغرافيا صغيرة. هذا التشرذم يضعه الكاتب تحت مجهر نقد قاسي. يعتبر الكاتب أن هذا الرقم عبثي، ومقترحاً أن الساحة لا ينبغي أن تتسع لأكثر من 10 أحزاب على أبعد تقدير. النقد هنا يضرب في العصب الأساسي. يرى ريبر هوبون أن هذه الأحزاب لم تتأسس بناء على ضرورة فكرية، بل هي نتاج شقاقات شخصية تفتقد لخطاب قومي وازن، وتفشل في أبسط مقومات العمل القومي. يورد الكتاب إحصائية صادمة بأن الجمعيات المحسوبة على هذه الأحزاب في أوروبا لم تفلح في جذب أكثر من 10% فقط من أبناء المغتربين لتعلم لغتهم الأم. 10% فقط؟ فشل ذريع. والمأساة لا تتوقف عند هياكل الأحزاب، بل تبتلع النخبة الثقافية. يحلل ريبر هوبون ظاهرة يسميها المثقف التابع أو الإفتاء الأيديولوجي. نعم، تخلى الكثير من الكتاب عن دورهم التنويري وتحولوا إلى محامين لأحزابهم، يخونون الخصوم ويدافعون عن الأخطاء. هذا الاصطفاف خلق شرخاً مجتمعياً، حيث انقسم المجتمع بشكل أعمى بين تبعيات زعاماتية، إما برزانية أو أبوجية،
دون فهم لجوهر مشكلتهم. ولإنقاذ ما يمكن إنقاذه يضع ريبر هوبن شروطاً صريحة. أولاً، يجب على السكرتارية تعلم لغتهم الأم قراءة وكتابة، والكف عن كتابة البيانات بالعربية. وثانياً، يطالب بعقد ندوات مصارحة جماهيرية شفافة للاعتراف بالأخطاء. وثالثاً، التمكين الفعلي للشباب والمرأة. وأخيراً، دعوته للأحزاب الصغيرة بحل نفسها والاندماج في كيانات كبرى. إذن ما الذي يعنيه كل هذا؟ خصوصاً عندما نضع هذه المماحكات في كفة والتكلفة البشرية الباهظة في الكفة الأخرى. نحن نتحدث عن 11,000 شهيد في مواجهة داعش. دماء سالت نيابة عن العالم بأسره. نعم، بالإضافة إلى مئات الشهداء في أجزاء كردستان الأخرى. أمام هذا الثمن، كيف يرى الكاتب مخرجاً لإيقاف هذا النزيف؟ المخرج يتلخص في حتمية الانفتاح نحو الداخل. يطالب ريبر هابيون بإنهاء الوصاية الخارجية القنديلية الهولييرية وإبعاد إقليم غرب كردستان عن التنازع بين حزب العمال الكردستاني والحزب الديمقراطي الكردستاني. هذا التكاتف المحلي يطلق عليه الكاتب دعوة لنهضة رجفائية. نهضة تتضمن خطوات عملية، توجيه نداء للمغتربين للعودة لمنع التغيير الديمغرافي. وهناك خطوة رمزية قوية يقترحها، وهي توحيد العلم ليمثل علم إقليم كردستان العراق، تأكيداً على وحدة الجغرافيا. ويذهب ريبر هابون في تحليله لربط مصير إقليم بالتطورات الجيوسياسية. يتطرق لانسحاب المجلس الوطني الكردي تماشياً مع التغيرات الدولية السريعة. إقصاء إيران وروسيا بعد أحداث حماس وإسرائيل. في هذا السياق، يرى الكاتب ضرورة المشاركة الفاعلة في بناء الإدارة الذاتية والمطالبات الصريحة بالفيدرالية. وماذا عن الجانب العسكري؟ يطرح الكاتب دمج قوات بشمركة روجافا مع قوات سوريا الديمقراطية لبناء قوة ضاربة. الهدف من هذا التوحيد هو استثمار الانتصار على داعش لانتزاع اعتراف قانوني بالإدارة الذاتية، اعتراف يجذب الاستثمار وإعادة الإعمار، بمعزل تماماً عن هوية الحكومة القادمة في دمشق. في ختام هذه القراءة المعمقة، يلخص المرء كيف أن مقال ريبر هابون يقدم دراسة حالات مذهلة حول كيفية تأثير الأيديولوجيات الجامدة والتدخلات الخارجية والتشرذم الحزبي على إعاقة تقدم مجتمع قدم تضحيات جسيمة. هذا التحليل يقدم درساً في أهمية الاستقلالية الفكرية والسياسية في عالم مليء بالتدخلات. يضع المرء أمام مرآة الحقيقة بوضوح. هذا يطرح تساؤلاً مهماً، فالمعرفة الحقيقية تبدأ عندما يتوقف المثقف عن تبرير أخطاء حزبه ويبدأ في مواجهة الواقع بجرأة لخدمة الصالح العام. يتخيل الكاتب مشروعاً لقومية ليبرالية وتوحيداً عسكرياً متجاوزاً لانقسامات الأيديولوجية لانتزاع اعتراف دولي. ولكن في شرق أوسط تتصارع فيه قوى كبرى لا تعترف إلا بلغة المصالح، هل يمكن لنهضة فكرية ومحلية مستقلة أن تصمد حقاً وتحقق اعترافاً قانونياً؟ أم أنها ستجد نفسها مضطرة عاجلاً أم آجلاً لعقد تسويات قاسية مع نفس المحاور التي تحاول التحرر منها؟ شيء يستحق الكثير من التأمل. مرحباً بكم. اليوم سنتعمق في تحليل ثاقب ومثير للجدل للسياسة الكردية في منطقة روجافا، أو ما يعرف بغرب كردستان. هذا التحليل يقدمه الكاتب ريبر هابون في أطروحة مأخوذة من كتابه نقد السياسة الكردية غرب كردستان. أولاً، هو يقدم تشخيصاً جريئاً لما يعتقد أنها معوقات التقدم، وفي نفس الوقت يضع خارطة طريق واضحة للمستقبل. خلونا نحلل الأفكار مع بعض. رحلتنا في أفكار الكاتب ريبر هابون ستستمر ب4 محطات رئيسية. أولاً، سنرى ما الذي يجعل مجتمع كردستان الغربي فريداً من نوعه، ثم سنغوص في تشخيصه النقدي لأزمة الفكر والسياسة هناك. بعد ذلك سنحلل مقترحه لبناء خطاب قومي جديد، وأخيراً سنستعرض خارطة الطريق العملية التي يقترحها للإصلاح.
طيب، خلونا نبدأ بالجزء الأول، خصوصية كردستان الغربية. الكاتب ريبر هابون يطرح فكرة أساسية، وهي أنه من المستحيل فهم السياسة في المنطقة بدون فهم طبيعة المجتمع نفسه أولاً. هو يرى أن المجتمع الكردي في هذه المنطقة له تركيبة خاصة جداً، تركيبة تميزه عن باقي أجزاء كردستان. إذن، ما الذي يميز مجتمع روجافا بحسب الكاتب ريبر هابون؟ أولاً، هناك وعي قومي عال جداً. ثانياً، لا نرى حركات دينية أو طائفية مؤثرة بشكل كبير، والمجتمع بشكل عام علماني، والمرأة لديها مساحة أكبر في التعليم والعمل. كل هذه العوامل برأيه تجعل هذه المنطقة بالذات شريان حياة للقضية الكردية كلها. وهنا ننتقل إلى صلب النقد الذي يقدمه الكاتب ريبر هابون. هو يشخص المشكلة في نقطتين أساسيتين، أو خلينا نقول علتين، يعتقد أنهما سبب شلل السياسة الكردية هناك. الأول هو الفكر السياسي القديم، والثاني هو التشرذم والانقسام الحزبي الشديد. وهنا يأتي حكم صادم جدا من الكاتب ريبر هون. هو يصف اليسار بأنه كارثة عقلية على الإنسان الكردي. وجهة نظره هي أن الحركة الكردية ظلت متمسكة بالأفكار اليسارية القديمة حتى بعد انهيار الاتحاد السوفيتي، وهذا الشيء برأيه جعلها تدور في مكانها وعاجزة تماماً عن فهم العالم الجديد وتغيراته. المقارنة هنا واضحة جداً في فكر الكاتب ريبر هابون. من جهة لدينا الطريق المسدود الذي يسميه عقلية القطيع، والذي يربطه بالأيديولوجيا اليسارية الجامدة، وفي المقابل يطرح طريقاً للمستقبل، طريقاً مبنياً على الليبرالية والوسطية. بالنسبة له الحل بسيط، يجب التفكير خارج القوالب الأيديولوجية القديمة والبحث عن حلول واقعية وعملية. تخيلوا معي الرقم: أكثر من 100 حزب سياسي في منطقة جغرافية صغيرة. هذا الرقم بحد ذاته صادم. الكاتب ريبر هابون يستخدم هذا الرقم بالذات ليوضح المشكلة الثانية التي تحدثنا عنها، مشكلة التشرذم السياسي. الموضوع وصل إلى درجة العبث على حد تعبيره. طيب، ما هي نتيجة هذا الانقسام؟ العواقب كارثية. الكاتب ريبر هابون يشرح أن الأحزاب أصبح همها الوحيد هو الصراع مع بعضها البعض، بدلاً من أن يكون همها تنظيم المجتمع. وحتى المثقفون بدلاً من أن يكونوا مفكرين للأمة تحولوا لمجرد محامين يدافعون عن أحزابهم. والنتيجة النهائية فراغ كبير في مكان من المفترض أن يكون فيه مشروع وطني يوحد الجميع. بعد أن شخص الأزمة الفكرية والسياسية، الكاتب ريبر هابون لا يتوقف عند النقد، بل ينتقل لاقتراح الحلول. هو يطرح رؤية كاملة نهضة فكرية وسياسية. نقطة البداية فيها هي بناء خطاب قومي جديد تماماً يتجاوز كل إخفاقات الماضي. طيب، ما هو هذا الخطاب الجديد؟ الكاتب ريبر هابون يسميها القومية الليبرالية، وهذا مفهوم محوري في كل أطروحته. مهم أن نفهم أنها ليست القومية التقليدية المبنية على العشائرية، وليست هي الأممية اليسارية التي انتقدها. لا، هي فكرة جديدة، قومية حديثة تأخذ من القيم الليبرالية أساساً لها، وهو يرى أن هذا هو المخرج الوحيد من الأزمة. وهنا تتبلور الفكرة الأبرى. الكاتب ريبر هابون يدعو لشيء يسميه نهضة روجافائية، يعني نهضة خاصة بالمنطقة. ومن الذي من المفترض أن يقود هذه النهضة؟ برأيه يجب أن يكونوا مثقفين جدداً ومستقلين، غير مرتبطين بأي حزب، لكي يستطيعوا التفكير بحرية من أجل المصلحة العامة. إذن، ما هي مهمة هؤلاء المثقفين الجدد؟ الكاتب ريبر هابون يحددها بوضوح. أولاً، التركيز على منطقتهم غربي كردستان وفقط. يجب أن يبتعدوا عن التورط في صراعات خارجية بين أطراف كردية أخرى، لأنها أضرت بالقضية. دورهم الأساسي هو بناء وعي قومي جديد، وعي خاص بروجافا، نابعاً من واقعها وجغرافيتها، وليس نابعاً من ولاءات لأطراف خارجية. والآن نصل إلى الجزء الأخير في طرح الكاتب ريبر هابون، وهو الجزء العملي. يعني بعد كل التنظير والتشخيص، هنا يقدم خطوات واضحة ومحددة لكي يحول رؤيته هذه إلى واقع ملموس على الأرض.
خطة الإصلاح التي يقدمها هي تحد مباشر للوضع القائم، يبدأ من الأساسيات اللغة، يطلب من القادة تعلم واستخدام اللغة الكردية بشكل رسمي. بعد ذلك يطالبهم بالشفافية والاعتراف بالأخطاء أمام الناس، وأيضاً يجب أن يفتحوا المجال للشباب والنساء في القيادة. لكن الطلب الأهم والأصعب هو دمج كل هذه الأحزاب التي عددها فوق 100 في أقل من 10 أحزاب قوية وفعالة. هو يعتبر أن وجود هذا العدد الكبير من الأحزاب شيء معيب. نقطة تانية مهمة جداً في خارطة الطريق هي الدعوة للعودة. الكاتب ريبر هبون يرى أن عودة الأكراد الذين هاجروا أو نزحوا سواء من مناطق أخرى أو من روجافا نفسها إلى أوروبا هي مسألة حياة أو موت. إنها ضرورية جداً لوقف التغيير الديمغرافي وللمشاركة في بناء المنطقة من جديد. عسكرياً أيضاً لدى الكاتب ريبر هابون اقتراح استراتيجي وجريء، وهو بناء قوة عسكرية قوية وموحدة من خلال دمج بشمركة روجافا مع قوات سوريا الديمقراطية. هو يعتقد أن هذه القوة الموحدة ستكون هي الأساس الصلب الذي يحمي مستقبل الإقليم. وكل هذه الخطوات التي ذكرناها، الإصلاح الفكري والسياسي، توحيد الجيش، عودة الناس، كلها تصب في هدف واحد أخير وأسمى، وهو استخدام كل هذا الزخم السياسي والقوة الجديدة لانتزاع اعتراف دولي وقانوني بإقليم غربي كردستان كجزء من أي حل سياسي مستقبلي في سوريا. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية قراءتنا لأفكار الكاتب ريبر هابون. لقد رأينا كيف أن دعوته هي بالأساس لتغيير السياسة عن طريق تغيير الفكر، دعوة للابتعاد عن الأيديولوجيات القديمة وتبني فكر قومي ليبرالي عملي وموحد. وهذا يتركنا مع سؤال كبير ومهم في النهاية: هل فعلا من الممكن لنهضة فكرية، ثورة في العقول، أن تغير مستقبل أمة بأكملها؟ سؤال كبير يستحق التفكير. أهلا بكم في استكشاف جديد. معنا النهاردة تحليل معمق صدر لسه اليوم 4 سبتمبر 2025 للكاتب ريبر هابون، عنوانه تدوير الإرهاب وصراع النفوذ في سوريا. أهلا بك. التحليل ده بيغوص في الوضع السوري شديد التعقيد، تحديداً العلاقات بين حكومة الشرع الحالية والإدارة الذاتية في شمال وشرق سوريا، وإزاي القوى الإقليمية والدولية بتلعب دور في الموضوع ده. تمام. فمهمتنا النهاردة هي محاولة فك الخيوط دي شوية عشان نفهم أكتر جذور التوتر ده والمستقبل رايح على فين. بالضبط. مستحيل نفهم سوريا بمعزل عن اللي بيحصل حواليها. هي زي ما تقول مراية بتعكس صراعات أكبر بكتير. صحيح. وتحليل هبون اللي معانا النهاردة بيركز قوي على إزاي الصراعات الخارجية دي بتأثر بشكل مباشر على أي محاولة تسوية جوه سوريا، وبالتالي طبعاً على مستقبل البلد كله. طيب، خلينا نبدأ لنا نبذة من سرسية بيطرحوها المصدر: العلاقة بين حكومة أحمد الشرع والإدارة الذاتية. المقال بيتكلم عن تململ واضطراب وعدم جدية حوالين اتفاق 10 آذار. ده الاتفاق اللي كان بين مظلوم عبدي قائد قسد وأحمد الشرع. واضح إن الاتفاق ده مش ماشي كويس. ده اللي بيأكد عليه تحليل هبون وبقوة كمان. هو بيرى إن العائق الأكبر، الحيطة السد قدام تنفيذ الاتفاق ده، أو أي تفاهم بيدي للكرد أي حقوق سياسية معترف بيها زي الفيدرالية أو حتى لا مركزية واسعة شوية، هي تركيا. تركيا تحديداً؟ نعم، تركيا حسب وجهة نظر الكاتب، والأسباب اللي بيقدمها المصدر مركبة. أولاً، موقف تركيا المعروف الرافض لأي كيان كردي ليه حكم ذاتي على حدودها، ده مبدأ أساسي عندهم. وثانياً، الكاتب بيربط الموقف التركي ده بحاجة بيسميها المشروع الإسرائيلي المزعوم لتقسيم سوريا لأقاليم. بس المصدر نفسه بيوضح إن تركيا وإسرائيل مش دايماً متفقين في دعم الأقليات ضد الحكومات المركزية، صح؟ صحيح، ودي نقطة دقيقة بيوضحها هبون. الخلاف التركي-إسرائيلي ممكن يكون فيه حاجات تانية، لكن في موضوع الكرد في سوريا بالذات، الكاتب شايف إن تركيا بتعتبر أي تقوية لوضع الإدارة الذاتية ده خط أحمر. خط أحمر لمصالحها هي. بالضبط، لمصالحها القومية المباشرة، بغض النظر بقى متفقة أو مختلفة مع إسرائيل في ملفات تانية. اللي يثير الاهتمام هنا هو تفسير الكاتب لتصريح دولة بخجلي، ده حليف أردوغان القومي المتشدد،
بخاجلي هدد بعملية عسكرية ضد قسد بالتنسيق مع دمشق لو اتفاق 10 آذار ما تنفذش. تهديد خطير. والكاتب بيقرأ التهديد ده ازاي؟ هبون بيفسروا إنه مش مجرد كلام سياسة، لا، ده بيعكس قلق تركي حقيقي وعميق من احتمال يحصل تنسيق كردي إسرائيلي. تنسيق يغير اللعبة يعني؟ بالظبط. حسب التحليل ده أنقرة خايفة إن الكرد يخرجوا من تحت يعني العباءة التركية، أو اللي الكاتب بيسميها لعبة الولايات العثمانية، ويروحوا ناحية لعبة تانية بيسميها لعبة تغيير الشرق الأوسط الجديد، ممكن تكون إسرائيل لاعب أساسي فيها. الخوف ده من تغيير التحالفات هو اللي بيخلي تركيا حسب المصدر تعطل الاتفاق. يعني التجاذبات الإقليمية دي هي اللي بتشل أي محاولة للتقدم جوه سوريا نفسها؟ هو ده لب الموضوع في تحليل هبون. صراع النفوذ ده بين القوى الإقليمية وتركيا بالذات بيلخبط أي مساعي سلام حتى لو كانت هشة، وبيخلي خيار العملية العسكرية التركية دايماً ورقة ضغط قوية وموجودة على الطاولة. وده ينقلنا للكلام عن سوريا كمسرح للصراعات دي بشكل أوسع. تحليل هبون بيركز بشكل خاص على التنافس التركي الإسرائيلي. إزاي ده بيظهر على الأرض في سوريا حسب المقال؟ بيظهر بشكل مباشر جدا في إنه بيأجج التوترات اللي أصلا موجودة بين قسد وحكومة الشرع. المقال بيدي مثال محدد، بيقول إن كان في جولة تفاوض مقررة في باريس بين الطرفين اتلغت ليه؟ الكاتب بيقول إن الإلغاء ده حصل بسبب ضغوط تركيا على دمشق، لكن في المقابل، ودي الحاجة اللي تبدو متناقضة شوية، المصدر بيذكر معلومة تانية عن اجتماع حصل فعلا في عمان بين ممثلين لقسد وحكومة دمشق. اجتماعه في عمان؟ لمحاولة يعني استكشاف تقارب أو حتى دمج عسكري. ده يبدو غريب فعلا، إلغاؤه في باريس واجتماعه في عمان. المصدر بيفسر ده ازاي؟ المصدر بصراحة مش بيقدم تفسير واضح ومباشر للتناقض ده، لكن ممكن نقراه كدليل على إن في شد وجذب مستمر وفي تيارات مختلفة جوه الأطراف نفسها، أو يمكن ضغوط دولية بتتغير. ممكن. وفي السياق ده الكاتب بيلاحظ كمان حاجة بيوصفها بتغير أو تباين في تصريحات شخصية غربية بيشار ليها باسم توم بارك. المصدر مش بيحدد منصبه بالضبط، لكن بيلمح إنه مسؤول أمريكي أو غربي مؤثر. وإيه هو التغير ده في موقف توم بارك المزعوم؟ حسب اللي بينقله هبون، يبدو إن باراك ده كان زمان بيصنف وحدات حماية الشعب YPG اللي هي أساس كاسد على إنها مجرد تابع أيديولوجي لحزب العمال الكردستاني PKK. ده الموقف التقليدي المعروف. تمام، لكن مؤخراً بدأ يوصفها بإنها حليف. والكاتب بيستشهد بتصريح لبارك بعد أحداث العنف اللي حصلت في السويدة، قال فيه إن اللامركزية هي الخيار الأفضل لسوريا. لو المعلومات دي دقيقة، فده ممكن يشير لإعادة تقييم أمريكية للمشهد السوري كله ولأدوار اللاعبين فيه. ولو ربطنا ده بالصورة الأكبر، التغير المحتمل ده في الموقف الأمريكي ممكن يعني إيه حسب تحليل هبون؟ التحليل بيلمح إن المصلحة الأمريكية دلوقتي يمكن مش في الدفع لحل جذري وسريع، لأ، يمكن المصلحة في الحفاظ على نوع من التوازن المتحرك. توازن متحرك يعني إيه؟ يعني يمنعوا أي طرف إنه يحقق نصر حاسم، ويضمنوا إن مفيش تصعيد كبير يحصل، بس من غير ما يوصلوا لاتفاق شامل بالضرورة. يمكن يكون الهدف هو إدارة الصراع أكتر من حله، عشان أمريكا تحافظ على نفوذها على كل الأطراف في الساحة السورية المعقدة دي. بالرجوع للوضع على الأرض جوه سوريا، المصدر بيوصف المناوشات العسكرية المتكررة بين قوات الحكومة وكسد على بعض خطوط التماس. بيقول إنها مش مجرد حوادث فردية، لا، دي دليل على انسداد في الرؤيتين وعدم الوصول لتوافق. ده كلام يقلق جدا طبعا، لأن الانسداد ده مش معناه إن الوضع هيتجمد، لا، ده ممكن يفتح الباب لسيناريوهات أخطر بكتير. الكاتب بيطرح فرضية تكرار حاجة شبه سيناريو السويدة أو اللي حصل قبل كده في دير الزور. بمعنى إن حكومة المركز ممكن تلجأ لتحريك ورقة العشائر العربية ضد قسد في مناطق معينة، مش شرط بمواجهة عسكرية مباشرة من الجيش، لا، ممكن من خلال اللي بيسموه فزعة العشائر، يعني يستغلوا التوترات المحلية والولاءات القبلية عشان يضغطوا على قسد ويضعفوا سيطرتها. وإيه ممكن تكون عواقب سيناريو زي ده حسب التحليل؟ العواقب ممكن تكون وخيمة جدا. التحذير الأبرز في مقال هبون هو إن تحركات زي دي هدفها زعزعة استقرار مناطق قسد ممكن تخلق فراغات أمنية وفوضى. ومين ممكن يستغل الفوضى دي؟ تنظيم داعش طبعاً.
شبح داعش زي ما المصدر بيفكرنا لسه موجود ومختفاش تماما، وهو مستني أي فرصة زي دي عشان يرجع ويظهر بقوة تاني. والمصدر بيربط ده بموقف تركي طلع قريب؟ أيوة، هبون بيربط الاحتمال ده بتصريح وزارة الدفاع التركية الأخير اللي وصف قسد بأنها تهديد للأمن القومي التركي. الكاتب مش بيشوف التصريح ده مجرد كلام عادي، بيشوفوا إيه؟ بيعتبره ذريعة محتملة لدعم مستقبلي لفصائل تابعة لحكومة دمشق ضد قسد. يعني حسب رؤية هوبن ممكن تركيا تدعم بشكل غير مباشر عمليات تهدف لإضعاف قسد، بس عن طريق أطراف سورية تانية، وده طبعاً هيؤدي لجولة صراع جديدة ويزود الأزمة. الاشتباكات المتقطعة اللي بنشوفها دلوقتي حسب التحليل ده ممكن تكون زي بروفا أو بس لحالة الاستعداد للسيناريو ده. تمام. دلوقتي نوصل للجزء الأكثر إثارة للجدل ويمكن الأخطر في تحليل ريبر هوبن، الادعاء الصريح بأن الحكومة الحالية في دمشق اللي بيرأسها أحمد الشرع هي مجرد واجهة لجبهة النصرة سابقاً اللي تم إعادة تدويرها وشرعنتها. ده اتهام تقيل قوي. بالتأكيد، وهو الادعاء المركزي اللي هوبن بيبني عليه جزء كبير من تحليله بعد كده. وهنا لازم نأكد تاني وتالت زي ما حضرتك تفضلت إننا بنعرض ونناقش اللي مكتوب في المصدر اللي معانا، تحليل ريبر هوبن. ده مش تبني للمزاعم دي بالضرورة. مهم جدا التوضيح ده. طيب إزاي الكاتب بيدعم الادعاء الخطير ده؟ عبون بيستند لكلام هو بيوصفه بمعلومات وتقارير، وبينسب بعضها تحديداً لتقرير سابق للصحفي التركي المعروف جان دوندار. المعلومات المزعومة دي بتقول إن كان في علاقات قوية وقديمة بين جبهة النصرة والمخابرات التركية، وإن العلاقات دي هي اللي مهدت الطريق لوصول المجموعة دي للسلطة في دمشق بعد سقوط نظام الأسد. والهدف المزعوم من الترتيب ده حسب عبون كان مزدوج. أولاً، منع قيام أي تجربة كردية ديمقراطية ناجحة في سوريا، وثانياً منع قيام نظام حكم ديمقراطي تعددي بشكل عام. المصدر كمان بيروح لأبعد من كده وبيربط المجموعة المزعومة دي بحادثة استخدام السلاح الكيماوي في الغوطة سنة 2013. ده كلام مرعب بصراحة. نعم، ودي أخطر نقطة بيطرحها المصدر. هابون بيدعي نقلاً عن مصادره هو إن المجموعة اللي بتشكل نواة الحكومة الحالية اللي هي النصرة سابقاً حسب زعمه هي اللي استخدمت غاز السارين في الغوطة سنة 2013. وبيقول إن ده تم يقول إن ده تم بتنسيق تركي، وبعدين تم توجيه الاتهام لنظام الأسد. مرة تانية وبمنتهى الوضوح، دي معلومة واردة في تحليل هابون اللي بنناقشه، معلومة خطيرة جدا ومحتاجة تدقيق كبير ومصادر مستقلة عشان نأكدها أو ننفيها. إحنا هنا بنعرض وجهة نظر المصدر فقط لا غير. مفهوم. طيب إزاي هوبوين شايف إن عملية إعادة التدوير والشرعنة المزعومة دي حصلت؟ حسب رؤيته العملية دي تمت على مرحلتين. أولاً، غطاء ودعم إقليمي وتحديداً من تركيا. ثانياً، قبول أو خلينا نقول تواطؤ دولي سمح للمجموعة دي إنها تبقى الواجهة المقبولة كحكومة سورية جديدة في مرحلة ما بعد الأسد. وإيه اللي لافت في الموضوع ده حسب الكاتب؟ اللافت هو إزاي الكاتب بيربط التطور المزعوم ده باللي حصل بعد كده في مناطق تانية زي السويدة والمناطق الساحلية. وبيربطها إزاي؟ بيعتبر هابون إن الأحداث دي جزء من مخطط أكبر لتقسيم الكيان السوري ورسم خرائط نفوذ جديدة على الأرض. الخطة دي من وجهة نظره بتتنفذ عن طريق خلط الأوراق وتأجيج الصراعات الإقليمية واستخدام أطراف سورية كأدوات ووقود بشري لتنفيذ أجندات خارجية. يعني السوريين هم وقود الصراع ده؟ للأسف ده اللي التحليل بيقوله. بيأكد على عمق العلاقة المزعومة بين تركيا واللي بيسميها حكومة الشرع النصرة سابقاً، وبيشوف إن الارتباط الوثيق ده معناه استمرار فضايع وبيثير مخاوف حقيقية من إن تحصل سيناريوهات حرب أهلية في مناطق مختلفة. والمصدر بيضيف عنصر تاني للمعادلة المعقدة دي، وهو الضربات الجوية الإسرائيلية. أيوة، هابون مش بيغفل دور الضربات الإسرائيلية المتقطعة جوه سوريا. هو مش بيشوفها مجرد ردود فعل على تهديدات مباشرة وبس. بيشوفها إيه إذن؟ أو الميليشيات الموالية لإيران إنه يتجاوز خطوط حمراء معينة مرسومة إقليمياً ودولياً، أو إنه ياخد تفوق استراتيجي ممكن يخل بالتوازنات الموجودة. مرة تانية، ده تفسير المصدر لدور الضربات دي. حسناً، لو حاولنا نجمع كل الخيوط دي اللي عرضها تحليل هابون، إيه الصورة الكلية اللي بتتكون عندنا؟
يبدو إن الرسالة الأساسية هي إن اللي بنشوفه من توترات جوه سوريا بالذات بين الإدارة الذاتية وحكومة الشرع ده مش مجرد خلاف سوري. هو ده بالظبط الاستنتاج المحوري اللي تحليل هبون بيوصلنا ليه. الصورة اللي بيرسمها هي إن المشهد السوري دلوقتي مش شأن داخلي ممكن يتحل بتفاهمات بين السوريين وخلاص. لا، هو في جوهره انعكاس مباشر ويمكن يكون البؤرة نفسها لصراع أوسع وأعمق على النفوذ والهيمنة بيمتد في منطقة الشرق الأوسط كلها. سوريا هي المسرح الرئيسي ويمكن نقطة انطلاق الصراع الإقليمي والدولي ده. وده معناه إيه المستقبل سوريا كدولة موحدة؟ النقطة الأكثر تشاؤماً في تحليل هبون هي إن عملية إعادة تدوير جبهة النصرة وشرعنتها المزعومة دي ومنحها الغطاء الإقليمي والدولي ده بتكشف بوضوح من وجهة نظره هو إن سوريا مش ماشية في سكة بناء مشروع وطني جامع يضم كل مكوناته. أما الماشية في سكة إيه؟ هي بتدخل مرحلة جديدة عنوانها الأبرز هو تقسيم مناطق النفوذ بين القوى الإقليمية والدولية اللي بتصارع، حتى لو فضلت البلد موحدة اسمياً على الخريطة. ولو ربطنا ده بالجهود الدبلوماسية والمفاوضات اللي بنسمع عنها كل شوية، المصدر بيرى إن الجهود دي ناقصها إرادة دولية حقيقية عشان توجد حل جذري وشامل، وبالتالي كل جولات التفاوض والمبادرات السياسية في أحسن الأحوال بتبقى مجرد محطات مؤقتة هدفها إدارة الأزمة، يعني يمنعوا انفجارها بشكل كامل وخروجها عن السيطرة، لكن مش حلها من جذورها. وفي الوقت ده الصراع مستمر. بالظبط. وفي الوقت ده القوى الإقليمية والدولية بتفضل تستخدم الأرض السورية والسوريين نفسهم كوقود لصراعاتها بالوكالة عشان تحقق مصالحها الخاصة. وإيه هو الخطر الأكبر اللي الكاتب بيختم بيه تحليله؟ الخطر الأكبر حسب هبون مش بس في تعطيل اتفاق 10 آذار أو في استمرار الاشتباكات هنا وهناك. الخطر الحقيقي هو احتمال إن البلد تنزلق لحرب أهلية أوسع وأشرس من اللي فات، حرب خيوطها بتدار وتتمول من بره وفصولها المأساوية بتتنفذ بأيادي سورية جوه. سيناريو قاتم جدا للأسف. وفي ظل السيناريو القاتم ده اللي بيرسمه بتفضل عناصر زي الغارات الجوية الإسرائيلية الدورية والضغط التركي المستمر على الحدود الشمالية واللي هو بيسميه التواطؤ الدولي أو على الأقل غياب الإرادة الدولية الفعالة. بتفضل العناصر دي ثابتة وشغالة كأنها بتظبط إيقاع الصراع وبترسم خرائط النفوذ اللي بتتغير، وكل ده للأسف على حساب الاستقرار والتنمية اللي الشعب السوري بيحلم بيهم من سنين طويلة. تمام. كان ده استكشاف مكثف لتحليل ريبورتر هبون عن الوضع السوري المعقد. غطينا نقاط شائكة كتير: التوتر حوالين اتفاق 10 آذار بين حكومة الشرع والإدارة الذاتية، الدور التركي للمصدر بيوصفه بالمعرقل الأساسي، التنافس الإقليمي اللي بيزيد بين تركيا وإسرائيل على الأرض السورية، المخاوف المقلقة من عودة داعش تاني مستغلة الفوضى، وطبعاً التحليل الأكثر جدلاً عن إعادة تدوير جبهة النصرة كواجهة للحكومة الحالية بدعم وتواطؤ خارجي مزعوم. الصورة النهائية اللي المصدر بيقدمها هي لسوريا كأنها مختبر وساحة صراع نفوذ إقليمي ودولي مرير. بالفعل التحليل بيقدم صورة بتركز بشكل كبير جداً على دور اللاعبين الخارجيين وتأثيرهم الحاسم في رسم مسار الأحداث في سوريا، لدرجة ممكن يبان فيها إن الأطراس السورية مجرد أدوات أو بيادق. صحيح. لكن يمكن هنا تكون في فكرة أخيرة نسيبها للتأمل، فكرة مستوحاة من الواقع المرير ده بس بتحاول تبص الأبعد شوية. في وسط كل التشابك الخانق ده للتأثيرات الخارجية والاستخدام الفج ده لسوريا كساحة للصراع، هل ممكن تكون لسه في عوامل ذاتية، ديناميكيات داخلية سورية بحتة يمكن تكون كامنة تحت السطح؟ هل في إمكانية مهما كانت تبدو ضعيفة إن الديناميكيات الداخلية دي تكون قادرة إنها تخلخل المخططات الخارجية دي، أو يمكن حتى تشق مسار بديل حتى مع كل الضغوط الهائلة دي؟ أكيد ما فيش إجابة سهلة، لكنه مجرد تساؤل بيفتح الباب للتفكير. هل في فاعلية سورية داخلية مش مرئية قوي في تحليل بيركز على صراع الكبار زي ده ممكن يكون ليها دور ما في المستقبل؟ أهلا بكم معنا. اليوم سنتناول موضوعاً يمس صميم الهوية والإبداع، هو واقع المؤسسات الثقافية الكردستانية. في نقاشنا هذا سنعتمد على تحليل ورؤية قدمها الكاتب والمفكر ريبر هبون في مقال له، مقال أثار الكثير من خلينا نقول النقاش مؤخراً.
المقال بعنوان المؤسسة الثقافية الكردستانية بين الوعد والواقع، وتاريخه هو 10 أكتوبر 2025. هدفنا اليوم هو أن نستكشف وجهة نظر الكاتب بعمق أكبر، ونفهم التحديات كما يراها هو، وكذلك الأفكار اللي بيطرحها لمستقبل ربما أكثر إشراقاً للثقافة الكردستانية. حسناً، لنبدأ بتفكيك هذه الرؤية. بالفعل، هذا موضوع مهم ويستحق الوقوف عنده. الثقافة في النهاية ليست مجرد شيء كمالي، هي أساس لبناء المجتمعات، تعبير عن هويتها وروحها. والمؤسسات المفترض أنها تحتضن هذه الثقافة وتدعمها، دورها محوري جدا. ولذلك قراءة نقدية زي اللي بيقدمها الكاتب هيبون تكتسب أهمية خاصة، بتساعدنا نفهم إحنا فين دلوقتي وإيه الممكن للمستقبل. نقطة الانطلاق عند الكاتب قوية جدا ومباشرة. هو يرى إن في مشكلة جوهرية. المشكلة دي هي إن مؤسسات ثقافية كردستانية كتيرة بدل ما تكون فضاء حر للإبداع، أصبحت تشبه في ممارستها وطقوسها هياكل السلطة الحزبية. وهذا التشابه حسب كلامه مش مجرد ملاحظة شكلية، لا، ده له تأثير سلبي عميق بيعيق الإبداع الحقيقي ويحد منه. نعم، والمقارنة دي تحديداً مع الهياكل الحزبية هي يمكن لب النقد اللي بيقدمه. الكاتب هنا مش بيتكلم كلام عام، هو بيشير وإن كان بتحفظ إلى أنه بيتكلم من واقع تجربة شخصية مر بيها. هو فضل عدم ذكر أسماء مؤسسات بعينيها، ويمكن ده لتجنب تحويل النقاش لمهاترات شخصية زي ما لمح. ملاحظاته الأساسية أن هذه الهيئات خلال تعامله معها ما قدمتلوش قيمة مضافة حقيقية، لا على مستوى المضمون الأدبي أو الثقافي ولا حتى الدعم اللوجستي أو الترويجي. وفي تعبير لافت استخدمه عشان يلخص الإشكالية دي، بيقول كأن المؤسسات دي بتكتفي تقول للمبدع أنت بس محتاج تثق أكتر في ألمك، كأنها بترمي المسؤولية كلها على المبدع من غير ما تقدم له الأدوات أو البيئة اللي فعلاً تدعمه وتوصل صوته. ده بيفكرني بأهمية الدعم الفعلي مش بس المعنوي. بالظبط، الدعم المعنوي ده ممكن يكون أجوف لو مش مقترن بآليات عملية وملموسة. واللي يثير الاهتمام هنا هو كيف ربط الكاتب النقص ده في الدعم الفعلي بما وصفه بالمناخ السام داخل بعض المؤسسات دي. بيتكلم عن وجود صراعات داخلية، وحتى استخدم كلمة تنمر بين الأعضاء، كلمات قوية بتصور بيئة غير صحية تماما للإبداع. وهذه الصراعات في نظره مش قايمة على الأفكار أو الرؤى الثقافية بقدر ما هي امتداد للمنطق الحزبي، منطق المحصصة، الولاءات الضيقة، الشلالية زي ما بنقول. المحسوبية دي القائمة على ولاءات شخصية أو مناطقية أو حزبية بيعتبرها مفسدة كبيرة للعمل الثقافي. ليه؟ لأنها بتقدم الولاء على الكفاءة والإبداع. وهنا الموضوع يصبح مثيراً للاهتمام أكثر، لأنه مش مجرد وصف، ده بيستخدم تشبيه قوي من عالم السياسة عشان يقرب الصورة. بيقارن تجربة بعض المثقفين داخل المؤسسات دي بتجربة سياسيين مخضرمين. السياسيين دول إما الصراعات الداخلية في أحزابهم أرهقتهم أو انشقوا عنها أصلاً. السياسيون دول غالباً بيوصفوا إزاي الوقت والجهد بيضيعوا جوه الحزب في التنافس على المناصب والنفوذ ومحاربة الخصوم، في حين إن الهدف الأساسي للحزب بيتنسي، وبتهمش الكفاءات الحقيقية وأصحاب الرؤى. لصالح مين؟ لصالح الانتهازيين والمتسلقين. والمقارنة دي دلالتها عميقة جدا. الكاتب بيخلص منها إنه وجد زي ما قال نسخة رديئة وهجينة من الواقع الحزبي المتصدع ده داخل المؤسسات الثقافية اللي عايشها. كلمة هجينة هنا مهمة، يمكن لأنه شايفها لا هي أحزاب سياسية واضحة ولا هي مؤسسات ثقافية بمعنى الكلمة، شيء مشوه بين الاتنين. ورديئة لأنها بتاخد أسوأ ما في السياسة، الصراعات النفعية، وتطبقها في حقل المفروض يكون أكثر نقاء وموضوعية اللي هو حقل الثقافة. فالتشبيه ده في جوهره حكم قاسي على مدى ابتعاد المؤسسات دي عن دورها المفترض. إذن نقدر نقول إن الرسالة الأساسية اللي الكاتب عايز يوصلها، خصوصاً في الجزء ده من تحليله، هي زي تحذير موجه بشكل خاص لمن سماهم النخب الشابة المبدعة. بيدعوهم للحذر من الانخراط بدون وعي في المؤسسات دي أو الوقوع تحت سطوتها اللي بيوصفها أحياناً بالرقابية. هو شايف إن المؤسسات دي ممكن تحمل رواسب سلبية، يمكن يقصد بيها ترسبات الإيديولوجيا الحزبية أو الصراعات الشخصية،
ودي ممكن تلوث الرسالة الثقافية نفسها أو تحرفها. صحيح، وهو بيأكد إن التحذير ده مش نابع من موقف عدمي أو مجرد رد فعل غاضب. بيوصف اللي بيطرحه بأنه خواطر تروض الذهن وناتجة عن تجربة معمقة. هو بيسعى من خلال مشاركة التجربة والخواطر دي إنه يحقق قدر من الموضوعية، ويمكن كمان يساعد كتاب ومبدعين تانيين خصوصاً الشباب إنهم يشوفوا الواقع بوضوح أكتر ويتخذوا قراراتهم عن بصيرة. يعني هو مش بيدعو لمقاطعة تامة بالضرورة، قد ما بيدعو للوعي والحذر. بيفضل ناقص لو ما قدمش بديل أو رؤية للمستقبل. وهنا الكاتب بينتقل من التشخيص لطرح أفكار عن الممكن، وهو بيربط ده بمتغير مهم جدا في عصرنا: التكنولوجيا ووسائل التواصل الاجتماعي. بيطرح فكرة قوية بتقول إن الكاتب أو المبدع اليوم لم يعد بالضرورة أسير للمؤسسات التقليدية عشان يوصل صوته أو ينشر أعماله. نعم، ودي نقطة تحول محتملة ومهمة جدا. الكاتب بيرى إن العصر الرقمي بيمنح المبدعين إمكانية إنشاء مؤسساتهم الخاصة، إن صح التعبير، يعني من خلال منصاتهم الرقمية، صفحاتهم، مدوناتهم، قنواتهم. ده بيديهم درجة من الاستقلالية ما كانتش متاحة بنفس السهولة زمان. وهذا الطرح بيمثل تحدي مباشر للمؤسسات التقليدية اللي ممكن تكون لسه بتتعامل مع الثقافة والإبداع بمنطق شعبوي زي ما وصفه الكاتب. لكن شو القصد بكلمة شعبوي هنا؟ هل يقصد تبسيط الثقافة مثلاً؟ أم شيء ثاني؟ أعتقد هو بيستخدمها هنا بمعنى قريب من استخدامها في السياسة. يعني ممكن يكون القصد التعامل مع الثقافة كأداة للتعبئة أو لكسب الولاءات أو فرض رؤية أيديولوجية معينة، بدل ما نتعامل معها كقيمة في حد ذاتها محتاجة عمق ونقد وتنوع. الشعبوية هنا ممكن تعني كمان التركيز على الرائج أو السهل تسويقه على حساب الجودة أو الأصالة، أو حتى استخدام الثقافة كواجهة لأنشطة تانية. ده بيتعارض مع فكرة المنصات المستقلة اللي بتسمح للمبدع يقدم رؤيته الخاصة من غير ما يمر بفلاتر المؤسسة التقليدية اللي ممكن تكون حسب الكاتب مسيسة أو ليها أجندات خاصة. ده بيفتح الباب لنقاش أوسع عن دور التكنولوجيا في، خلينا نقول، ديمقراطية الثقافة أو تغيير أشكالها. وده كمان بيتصل بملاحظة تانية ذكرها الكاتب عن التركيبة الديموغرافية للمؤسسات التقليدية دي. بيلاحظ ألذ وأحياناً شبه انعدام حضور الشباب في أنشطتها، كأن في فجوة جيلية واضحة. وبالمقابل بيشوف إن الحضور غالباً مقتصر على كبار السن، أو في بعض الحالات على شخصيات سياسية صامتة أو متقاعدة لقوا في الثقافة بوابة تانية لممارسة نوع من النفوذ أو الدور العام. والملاحظة الديموغرافية دي ليها دلالات مهمة. غياب الشباب معناه غياب التجديد، ضخ دماء جديدة في شرايين المؤسسة، ومعناه كمان إن المؤسسة ممكن تكون منفصلة عن اهتمامات وهموم الجيل الجديد اللي المفروض هو حامل شعلة المستقبل الثقافي. أما هيمنة شخصيات بخلفية سياسية فده ممكن يعزز الانطباع اللي بيتكلم عنه الكاتب، إن السياسة بتتسلل للثقافة وتطغى عليها. وهنا الكاتب بيرجع يأكد على أهمية النقد ودوره الإيجابي، بيشدد إن النقد لا ينم عن كراهية بل ينم عن شعور بالمسؤولية. النقد من وجهة نظره مش هدم، هو محاولة للتصويب والتصحيح نابعة من حرص على المصلحة العامة للحركة الثقافية. وكيف ربط ده بفكرة إقصاء بعض الكتاب؟ هو بيرى إن آلية التعامل مع المبدعين داخل المؤسسات دي غالباً بتفتقر للموضوعية. يعني لما يتم إقصاء كاتب أو مبدع وتفضيل آخرين عليه من غير معايير واضحة وشفافة للاختيار، فده بيكشف حسب الكاتب عن غياب آلية موضوعية وعن هيمنة اعتبارات تانية غير القيمة الإبداعية زي الولاءات الشخصية أو الشلية اللي اتكلمنا عنها. هذا الإقصاء هو دليل إضافي على الخلل اللي بيشخصه. في المعمق ده للواقع زي ما بيشوفه الكاتب، واللي بيرسم صورة يمكن تبدو قاتمة للبعض، مهم ننتقل للجانب الآخر. إيه الحلول أو المخارج اللي بيقترحها؟ الكاتب مش بيكتفي بالنقد، وده مهم، بيقدم رؤية عملية لمحاولة تجاوز ما سماه قوقعة التلاشي والجمود. نعم، وهو بيأطر الحلول دي وهو واعي بالسياق العام. يعني بيذكر أنه مسؤولية تنمية الحركة الثقافية الكردستانية في ظل غياب دولة قومية جامعة بتقع بدرجة كبيرة على عاتق الأفراد والمجموعات اللي عندها الإمكانيات والمبادرة.
وبيعترف إنه أي عمل تأسيسي في الظروف هذه ممكن ما يخلاش من بعض الفوضى أو قلة الخبرة أو حتى محاولات احتكار المشهد من البعض، لكنه بيرفض الاستسلام للواقع ده وبيقدم زي خارطة طريق للخروج منه. طيب، خلينا نتناول الحلول المقترحة دي بشيء من التفصيل. إيه الخطوة الأولى اللي بيشدد عليها؟ الخطوة الأولى والأساسية في نظره هي مد الجسور مع الشباب والتحاور معهم. دي مش مجرد دعوة شكلية لإشراك الشباب، لا، دي دعوة أعمق لفهم عقليتهم، نفسيتهم، طموحاتهم، وإعطائهم دور حقيقي وفعال في رسم ملامح المشهد الثقافي المستقبلي. الكاتب بيستخدم عبارة جميلة هنا: وفاق الأجيال لا صراع الأجيال. يعني العلاقة لازم تكون تكاملية، قائمة على الحوار والاحترام المتبادل، مش صراع أو إقصاء. وده بيتطلب من الجيل الأكبر سناً إنه ينفتح ويستمع، ومن الجيل الشاب إنه يكون مستعد للتعلم والمشاركة البناءة. والنقطة الثانية، كيف لازم نتعامل مع النقد اللي الكاتب بيعتبره مهم؟ النقطة الثانية هي تغيير النظرة للنقد نفسه. الكاتب بيدعو لاعتبار النقد بمثابة تقويم، تصحيح وتأطير للعمل الثقافي، بمعنى إن النقد البناء مش هجوم شخصي أو محاولة لتقويض المؤسسة، لا، هو أداة ضرورية للتطوير وإزالة العوائق وتحسين الأداء. الهدف من تبني النظرة دي هو خلق بيئة عمل ثقافي أكثر مرونة وانفتاح واستدامة، بيئة ما تخافش من الآراء المختلفة بل تستفيد منها لتصحيح مسارها وتطوير أدواتها. وده بيتطلب شجاعة من القائمين على المؤسسات للاعتراف بالأخطاء والاستعداد للتغيير. وده بيقودنا للنقطة الثالثة واللي بتبدو جذرية إلى حد ما. نعم، النقطة الثالثة هي دعوة صريحة وواضحة الكف عن ممارسات الفروض أو الطقوس الحزبية داخل المؤسسة الثقافية. هو يرى أن استمرار الممارسات دي، سواء كانت صريحة أو ضمنية، هو أكبر خطر بيهدد استمرارية المؤسسة الثقافية كهيئة ثقافية حقيقية ومستقلة. بيرى أن الفصل بين الثقافي والسياسي الحزبي ضروري لضمان مصداقية المؤسسة وقدرتها على احتضان كل المبدعين بمختلف انتماءاتهم وتوجهاتهم الفكرية. ده مش معناه معاداة السياسة، ولكن تحييد العمل الثقافي عن الصراعات الحزبية الضيقة. والنقطة الرابعة اللي بيقترحها تبدو عملية جدا الحقيقة. النقطة الرابعة هي خطوة عملية وموجهة لاستعادة الطاقات المعطلة. الكاتب بيقترح فتح قنوات التواصل بين نشطاء العمل الثقافي والمعتكفين في بيوتهم يأساً. هو مدرك إن في مبدعين وفاعلين ثقافيين كتير ممكن يكونوا انسحبوا من المشهد العام بسبب اليأس أو الإحباط أو الشعور بالتهميش نتيجة الممارسات اللي انتقدها. فبيدعو لمد اليد لهؤلاء ومحاورتهم ومحاولة إعادة تفعيل دورهم وضمهم من جديد لدائرة الفعل الثقافي. الخطوة دي مهمة لأنها بتهدف لمشل الشمل الثقافي والاستفادة من كل الطاقات المتاحة. إذن الحلول دي كلها مجتمعة بتشكل رؤية متكاملة للإصلاح زي ما بيطرحها ريبرهاب. والهدف النهائي من كل ده كما أفهمه من المقال هو محاولة إنقاذ الحالة الثقافية الكردستانية مما وصفوا بحالة الجمود والتصحر، يعني تجاوز الوضع الراهن اللي بيشوفه غير مرضي والانطلاق لمرحلة أكثر حيوية وإنتاجية. بالضبط، والأهم من ده كله هو البعد الأخلاقي اللي بيصر عليه الكاتب. بيشدد بقوة إن قيادة العمل الثقافي لا يجب أن تخضع للمزاجية الفردية أو لسياسات الإقصاء والمحسوبية، سواء كانت مبنية على اعتبارات مناطقية، عائلية، حزبية أو شلية. هو بيرى إن العمل الثقافي مش مجرد وظيفة أو منصب، لا، هو مسؤولية أخلاقية وإنسانية ووطنية في المقام الأول، وربط استدامة العمل ده ونجاحه بنهضة الأمة والمجتمع ككل بيعطيه بعد أعمق وأكثر إلزاماً. الربط ده بالنهضة الوطنية والمجتمعية مهم فعلاً، لأنه بيرفع سقف التوقعات من المؤسسات الثقافية وبيضعها في قلب المشروع المجتمعي الأوسع. بالتأكيد، فالثقافة مش مجرد نتاج، هي كمان محرك للتغيير والتطور. ولو ربطنا كل النقاط دي بالصورة الأكبر، منشوف إنه تحليل الكاتب بيسلط الضوء على توتر جوهري ومقلق. في فجوة كبيرة بين الإمكانيات الثقافية الهائلة والطموحات الكبيرة للشعب الكردي من ناحية، وبين الواقع الفعلي لبعض مؤسساته الثقافية من ناحية تانية.
المؤسسات دي بتبدو حسب تشخيص الكاتب كأنها بتستنسخ أو بتعكس بعض جوانب الخلل الوظيفي اللي موجود أحياناً في الحقل السياسي الكردستاني. وبالتالي دعوته للإصلاح مش مجرد رأي شخصي بقدر ما هي محاولة لمعالجة التوتر ده. تماماً. الدعوة للإصلاح واضحة جداً في المقال، والمسارات اللي بيقترحها بتركز بشكل كبير على قيم الانفتاح، الشفافية والموضوعية، خصوصاً الانفتاح على جيل الشباب والانفتاح على النقد البناء كأداة للتطوير مش للهدم، بالإضافة للدعوة الملحة لفصل الثقافة عن الحسابات السياسية الضيقة. أعتقد أن الدعوات دي بغض النظر عن مدى الاتفاق أو الاختلاف مع تفاصيلها بتطرح أسئلة جوهرية عن مستقبل الثقافة ودور مؤسساتها في كردستان. بالفعل، كانت هذه قراءة مستفيضة لوجهات نظر الكاتب والمفكر هيبر هابون، كما عرضها في مقاله الهام المؤسسة الثقافية الكردستانية بين الوعد والواقع، الصادر في 10 أكتوبر 2025. حاولنا نستعرض نقده للواقع ورؤيته للحلول الممكنة، ونختم هذا النقاش بفكرة نتركها عالقة في الذهن للتفكير فيها. في ظل تأكيد الكاتب على قوة المنصات البديلة والعصر الرقمي كوسيلة محتملة لتجاوز قيود المؤسسات التقليدية وإشكالياتها، كيف يمكن أن يبدو الشكل المستقبلي للتعبير الثقافي الكردي المستقل والمؤثر حقاً؟ ما هي النماذج المبتكرة التي قد تنشأ وتزدهر بعيداً عن الهياكل المؤسسية القائمة وتنجح في الوصول للجمهور بفاعلية وحرية أكبر؟ سؤال يستحق التأمل والنقاش المستمر. شكراً لمتابعتكم. أهلاً بكم. اليوم سنتناول بالتحليل النقدي موضوعاً شائكاً يتعلق بالمشهد الفكري والسياسي الكردي، وهو ما يسميه الكاتب ريبر هابون بضمور الفكر القومي. أهلاً بك وبالمستمعين. بالفعل هو موضوع يستحق النقاش المعمق. سنعتمد بشكل رئيسي في حوارنا على مقال مهم للكاتب ريبر هابون بعنوان ضمور الفكر القومي والحزبيتي الوثنية. نعم، مقال يقدم تشخيصاً جريئاً. وهدفنا اليوم هو محاولة فهم رؤية الكاتب لأسباب هذا التراجع في الفكر القومي الكردي الجامع، وظهور ما أسماه هو الحزبيتية الوثنية، وسنرى أيضاً ما هي الحلول التي يقترحها. تمام. طيب، لنبدأ مباشرة بنقطة محورية جداً في المقال. الكاتب ريبر هابون يطرح فكرة لافتة، وهي أن الانتماءات الحزبية لدى بعض الكرد أصبحت كأنها طائفية لها رموزها وطقوسها. كيف يفسر الكاتب وصول الأمور إلى هذا الحد؟ هذه بالفعل نقطة الانطلاق الأساسية في تحليله، وريبر هابون لا يطرحها كنظرية مجردة، بل يحاول أن يقدم ما يعتبره مؤشرات واقعية لهذا الضمور في الفكر القومي، يعني يبدأ من الواقع الملموس. وما هي هذه المؤشرات؟ على سبيل المثال، هو يشير إلى وجود مجموعات كردية مثل الناطقين بلهجة الزازاكية، حيث قد يعتبر بعضهم أنفسهم كهوية منفصلة نوعاً ما عن الهوية الكردية الأشمل. يرى هاب في هذا دليلاً على ضعف الرابط القومي. مفهوم. وهناك أيضاً نقطة أخرى يذكرها، وهي مسألة الإيزيدية. يتحدث عن احتمالية تفكير الحكومة العراقية ربما في اعتبارهم قومية مستقلة. هاب يربط هذا ليس فقط بسوء تعامل تاريخي تعرضوا له من أطراف كردية، ولكن أيضاً، وهذا هو الأهم في سياق مقاله، بغياب فكر قومي جامع قادر فعلاً على احتواء الجميع. ويرى أن هذا التوجه إن حدث سيخدم الشرذمية والتفتيت. نعم، هذا واضح. ثم ينتقل إلى صلب الموضوع تقريباً، وهو ما يسميه الحزبياتية الوثنية. والمقصود هنا هو تحول الولاء للحزب ورموزه إلى شيء أشبه بالتقديس، يتجاوز الانتماء السياسي العقلاني. ويرى أن تيارات حزبية رئيسية، ويسمي منها الأبوجية نسبة لعبد الله أوجيلان وحزب العمال الكردستاني، والبرزانية نسبة للحزب الديمقراطي الكردستاني وعائلة البرزاني، قد تحولت إلى ما يشبه طوائف. طوائف كيف؟ بمعنى أن لكل منها احتفالاتها الخاصة، رموزها، أعلامها، أدبياتها التي تميزها. بل ويذهب هبون إلى حد القول إن بعض هذه التيارات قد تنظر للفكرة القومية الكردية الجامعة نفسها على أنها شيء سلبي أو حتى شر يتعارض مع أيديولوجياتها الحزبية الخاصة.
مثير للاهتمام هذا الوصف. ويضيف أيضا ملاحظة حول حركة البرزاني كمثال آخر، فيرى أن دورها القومي الفعلي على الأرض يبدو محدودا بمناطق نفوذها المباشر في إقليم كردستان العراق، ويعزو هذا جزئيا على الأقل لشبكة المصالح السياسية والاقتصادية مع دول الجوار مثل تركيا وإيران وسوريا. هذه المصالح قد تحد من قدرتها أو رغبتها في تبني دور قومي أوسع يشمل كرد هذه الدول. يعني عملياً البعد القومي يبقى ضمن حدود الإقليم. حسناً، هذه مظاهر واضحة يرصدها ريبور هابون، لكن ماذا عن الأسباب؟ ما الذي أدى برأيه إلى هذا التراجع للفكر القومي الجامع وصعود هذه الحزبيتية الوثنية كما يسميها؟ ما هي الجذور التي يشير إليها؟ هو يحدد عدة عوامل أساسية. أولاً، يرى أن هناك فراغاً فكرياً في مجال التنظير القومي الكردي. يقارن الوضع بالساحة العربية مثلاً، حيث كان هناك منظرون كبار مثل ميشيل عفلق أو ساطع الحصري، وحتى نقاد للفكر القومي كجورج طرابيشي. هؤلاء ساهموا بعمق في تشكيل الفكر القومي العربي. هابون يرى أن الساحة الكردية افتقرت لمثل هذه القامات الفكرية القومية. يعني غياب منظرين كبار. بالضبط. ثانياً، وهذه هي النقطة المحورية في مقاله ضمور الفكر القومي والحزبياتية الوثنية، هي هيمنة الحزبياتية. الانتماء للحزب، الولاء شبه المطلق له ولقادته، أصبح هو الهوية الأقوى، وتجاوز الانتماء للقومية الكردية ككل. وكيف يصف هذه الحزبياتية؟ هو يتعمق في وصفها، فيشير إلى أن رموز الأحزاب وقادتها في وعي الأتباع أصبحوا أشبه بشيوخ طريقة صوفية والأنصار مثل المريدين، وهذا حسب وصفه يخلق نوعاً من النعاس الفكري، يعطل التفكير النقدي لدى القاعدة الحزبية. الولاء يصبح عاطفياً أعمى تقريباً. هذا يقودنا لنقطة مهمة أخرى أثارها ريبر هوبون، وهي مسألة تقليد تجارب خارجية. يتحدث عن تأثر الأحزاب الكردية بأيديولوجيات وحركات أخرى. كيف يرى أثر هذا التقليد؟ نعم، وهذه نقطة يركز عليها كثيراً. يرى هوبون أن الأحزاب الكردية خاصة في فترة السبعينيات والثمانينيات تأثرت بشدة وقلدت تجارب حركات أخرى، وخصوصاً الحركات اليسارية سواء العربية أو التركية، مثل حزب العمال الكردستاني مثلاً؟ بالضبط. هو يشير تحديداً للعلاقة المبكرة لحزب العمال الكردستاني PKK باليسار التركي، وكذلك الدعم الذي تلقاه من منظمات فلسطينية ومن النظام السوري في دمشق وقتها. هذه التأثيرات ساهمت في تشكيل فكره وتنظيمه. وهل يقتصر الأمر على اليسار؟ لا، هو يلاحظ أيضاً أن الهياكل التنظيمية لكثير من الأحزاب الكردية في سوريا على سبيل المثال بدت كأنها نسخة عن الأنظمة الداخلية لأحزاب عربية مثل الحزب الشيوعي أو حتى حزب البعث. ويقدم مثالاً أراه لافتاً جداً، وهو وجود فقرة في النظام الداخلي لأحد الأحزاب الكردية السورية الرئيسية يتحدث عن ضرورة عودة الجولان المحتل ودعم القضية الفلسطينية. هابون يرى أن إدراج قضايا عربية محضة كهذه في وثائق حزب كردي يعكس مدى التأثر وربما التقليد الشكلي. فعلاً، نقطة تستدعي التفكير. ويذكر أيضاً المحاولات التاريخية من بعض القوى الكردية لكسب ود قوى خارجية مثل الاتحاد السوفيتي سابقاً أو القوميين العرب أو الشيوعيين، ربما للحصول على دعم للقضية الكردية. طيب، وما هي نتائج كل هذا التقليد والتأثر الخارجي في تحليل ريبر هابون؟ هل يراها إيجابية أم سلبية؟ تحليله نقدي جداً هنا. هو يرى أن هذا التقليد الذي يصفه أحياناً بالأعمى أدى إلى استنساخ نماذج أيديولوجية مثل الماركسية وغيرها لم تكن بالضرورة مناسبة للسياق الكردي، ويرى أن النتيجة كانت ما يسميه اعتقال العقل وغسله، يعني حصر الفكر في قوالب ياهزة، وهذا أدى مباشرة إلى ترسيخ الوثنية الحزبية التي تحدثنا عنها. فهمت. ويرى هابون أيضاً أن هذه الأحزاب بالرغم من شعاراتها الحديثة لم تنجح في تجاوز العقلية القبلية المتجذرة، بل حسب رأيه قامت بتحديث هذه القبلية وإعطائها شكلاً حزبياً. يعني الولاء للشيخ تحول لولاء لزعيم الحزب الذي أصبح كحارس المعبد الجديد حسب تعبيره. وماذا عن الممارسات الداخلية لهذه الأحزاب؟ هذا المناخ كما يصفه أدى إلى تحول الاهتمام داخل الأحزاب
نحو الصراع على المناصب والمكاسب، وإلى تضخيم صورة الزعماء، وإلى تكريس الانقسامات. بل يذكر أن بعض الأحزاب استخدمت فنانين وأدباء لمهاجمة خصومها السياسية دون اهتمام بالضرر الذي يلحق بالوحدة الكردية. وهل هناك نتائج أخرى يذكرها؟ نعم، نقطة أخرى مهمة جدا هي إهمال اللغة الكردية. يلاحظ هوبون أن العديد من الأحزاب الكردية لا تزال تصدر بياناتها ومنشوراتها بلغات أخرى كالعربية أو التركية، وأن بعض قياداتها ونخبها قد لا يجيدون الكتابة أو حتى التحدث بطلاقة بالكردية الفصحى، وهذا يعتبره مؤشراً خطيراً على انفصال النخب عن قاعدتها وهويتها. إذن الصورة التي يرسمها ريبر هوبون تبدو متشائمة بعض الشيء. ما هي العواقب الأوسع لكل هذا الوضع كما يراه في مقاله ضمور الفكر القومي والحزبية الوثنية؟ بالفعل، العواقب التي يرصدها هوبون يعتبرها وخيمة على المشروع القومي الكردي. أولاً، الانشغال الدائم بالصراعات الحزبية البينية وتبادل الاتهامات، هذا يستنزف طاقة كان يجب أن توجه لبناء الوعي القومي وتوحيد الصفوف. الجهود تضيع في معارك داخلية صغيرة بدلاً من المشروع الأكبر. هذا واضح. ثم يقدم مقارنة تاريخية قد تكون مثيرة للجدل مع الدولة العثمانية. يرى أن العثمانيين ركزوا على العلوم النظرية والفقه وأهملوا العلوم التطبيقية، مما جعل الشرق بمن فيه الكرد معتمداً على الغرب في كل شيء تقريباً. يضرب مثال فرشاة الأسنان. هو يرى أن هذا يعكس عقلية تميل للاستهلاك واستيراد الحلول بدلاً من الإنتاج والابتكار. وكيف يربط هذا بالعقلية الحالية؟ هو ينطلق من ذلك لنقد ما يعتبره العقل الشرقي بشكل عام. يصفه بأنه نظري وتلقيني، منشغل بالأدب والأيديولوجيا، بينما يستورد المفاهيم والابتكارات من الغرب كالمسرح والنقد وحقوق الإنسان والديمقراطية. يرى أن هذا العقل لا يزال يعيش في التاريخ وعوائده البالية حسب تعبيره، وغير قادر على مواكبة العصر. نقد حاد فعلاً. ويصل في نقده إلى حد القول إن بعض الأحزاب الكردية تبدو كأنها تستنسخ تجربة الأحزاب القومية الأوروبية الفاشية التي ظهرت بين الحربين، من حيث تقديس الزعيم والشعارات الرنانة والإقصاء، مع تأثر باليسار الشمولي أيضاً. ويرى أنها تعيش تناقضات مستوردة، حتى أن التناقض التاريخي بين هتلر وستالين يجد صداه بشكل ما في الصراع الكردي. تحليل نقدي عميق ولاذع بالفعل. طيب، بعد كل هذا التشخيص للأزمة وأسبابها ونتائجها، هل يقدم الكاتب ريبر هوبون أي مخرج أو رؤية للمستقبل؟ هل هناك حلول مقترحة في المقال؟ سؤال مهم جداً. هوبون يلمح إلى أن صعود تيارات اليمين الشعبوي في أوروبا قد يكون حافزاً للكرد لإعادة التفكير في مشروعهم القومي، لكنه مباشرة يستدرك ويقول إن الواقع، خاصة في غربي كردستان روجافا، يبدو مختلفاً. الانشغال لا يزال بالانشقاقات الحزبية والصراع على المناصب واستمرار هجرة العقول الشابة لأوروبا. الواقع لا يبشر بذلك. هو ينتقد أيضاً ما يراه تطبيقاً لمنطق سوريا المفيدة عند بعض الأحزاب الكردية، بمعنى الاحتفاظ فقط بالموالين بشكل أعمى وتهميش أو دفع كل من يختلف أو ينتقد إلى الهجرة. لكن هل هناك جانب إيجابي أو أمل يراه؟ بالرغم من كل النقد، هو يشدد بقوة على أهمية الحفاظ على الكيان القائم في غرب كردستان روجافا. يسميه صمام القلب الكردي وعروسة كردستان الكبرى. يرى أن دعم هذا الجزء ضرورة قومية بغض النظر عن الانتقادات الموجهة للقوى المسيطرة هناك. إذن ما هي الحلول العملية التي يقترحها هوبون للخروج من هذا الوضع؟ هو يقدم مجموعة مقترحات محددة يراها ضرورية. أولاً، ضرورة التخلص من عوائد الماضي القبلي في الثقافة السياسية وفتح الباب للإصلاحيين والأفكار الجديدة. التجديد نعم. ثانياً، يرى أنه لا بد من استبعاد الرموز الحزبية التي أصبحت تمثل عائقاً أمام التجديد وتكرس الأوثان الحزبية القديمة حسب وصفه. ثالثاً، يؤكد على أهمية الوعي بمساوئ القمع الأيديولوجي. رابعاً، الدعوة لتبني الموضوعية والواقعية بدلاً من الشعارات الوهمية والهجوم على الخصوم، مصارحة الذات بالواقع.
وهذا مهم. خامساً، يركز على الحاجة الماسة للتغيير والتكيف، ويستشهد بمقولة نيتشه: الحية التي لا تستطيع أن تغير جلدها تهلك، كذلك البشر الذين لا يقدرون على أن يغيروا آرائهم لا يعودون بشراً. التغيير ضروري للبقاء. وأخيراً، يدعو هب لصياغة فهم جديد ومعاصر للقومية الكردية، فهم يتناسب مع واقع واحتياجات كل جزء من كردستان، ويكون بعيداً عما سماه نظام الوصاية الحزبي. يجب ربط الفكر القومي بحياة الناس. إذن خلاصة القول: مقال ريبر هبون ضمور الفكر القومي والحزبياتي الوثنية يقدم تشخيصاً نقدياً حاداً لتراجع المشروع القومي الكردي الجامع، ويربط هذا التراجع بشكل أساسي بهيمنة الانقسامات الحزبية العميقة التي يرى أنها نتاج تقليد نماذج خارجية غير مناسبة وفشل في التجديد والتكيف مع الواقع. هذا تلخيص دقيق جدا، ودعوته واضحة، هي دعوة لإصلاح داخلي جذري، لنبذ ما يعتبره ممارسات وثنية حزبية أو قبلية، والتحلي بالواقعية والموضوعية والقدرة على التغيير والتكيف. ويرى أن هذا ليس مجرد كلام نظري، بل ضرورة حيوية، خاصة للحفاظ على الكيانات الكردية القائمة مثل غربي كردستان. في ختام هذا الاستعراض لأفكار ريبر هبون النقدية وتأكيده على ضرورة تجاوز العقائدية الحزبية والعمل على تجديد الفكر القومي، يبقى السؤال مطروحاً للتفكير: في ظل هذا الواقع المعقد الذي وصفه المقال، ما هي الأفكار أو السرديات الجامعة والمقنعة التي يمكن أن تظهر اليوم وتجد صداً حقيقياً لدى مختلف الكرد، وتكون قادرة على تجاوز هذه الانقسامات والهياكل الحزبية التي انتقدها هبون؟ سؤال نتركه للتأمل. في رحلة جديدة من رحلات التحليل المعمق، دائماً ما يثير الفضول: كيف يمكن لمجتمع ما أن يعيد بناء هويته ويؤسس لكيان سياسي واقتصادي، لا بل ونظام تعليمي متكامل وسط بيئة تعتبر من الأكثر تعقيداً واشتعالاً على وجه الأرض؟ هذا صحيح. التحولات في هذه المناطق لا تحدث في فراغ أبداً، بل وسط تجاذبات تاريخية قاسية. بالضبط، وغوصنا اليوم يأخذنا إلى قلب هذه التساؤلات من خلال نص دسم ومثير للجدل. مصدرنا هو مقتطفات من كتاب يحمل عنوان نقد السياسة الكردية غربي كردستان أولاً. وتحديداً نحن نركز على فص يحمل عنوانا عميقاً بحد ذاته، وهو خارقة طريق نحو بناء كينونة الإنسان الرجفائي للكاتب ريبر هبون. نعم، ريبر هبون. ولكن قبل أن نخوض في تفاصيل هذا النص، هناك نقطة نظام لابد من إرسائها بوضوح تام لكل من يستمع إلينا. خطوة ضرورية جدا، تفضلي. فالسياق الذي نناقشه اليوم مليء بتقاطعات سياسية حساسة بالتأكيد. هذا النص الذي بين أيدينا يطرح آراء سياسية وتاريخية واجتماعية بالغة الحساسية. هو يتطرق إلى سوريا، الإدارة الذاتية، حزب البعث، ومختلف الفصائل والقوى الفاعلة على الأرض. ولهذا يجب التأكيد بشكل قاطع أننا لا نتبنى أي طرف سياسي مذكور في هذا النص، لا يميناً ولا يساراً. نحن لا نروج لهذه المواقف ولا ندعمها بأي شكل، بل نضعها تحت مجهر التحليل. نحن ننقل ونحلل أفكار الكاتب ريبر هون كما وردت في النص الأصلي بحيادية تامة. نعم، لفهم وجهة نظره فقط. إذن ما هي المهمة الأساسية لهذا التحليل المعمق؟ يمكننا القول إننا أمام سؤالين جوهريين. الأول يتعلق بالتحديات، صحيح؟ بالضبط. ما هي التحديات التاريخية والحديثة التي تعترض طريقة تشكيل هوية متماسكة في منطقة مزقتها الصراعات؟ والثاني، ما هي الحلول أو لنقل خارقة الطريق الاقتصادية والسياسية التي يطرحها الكاتب للنهوض بهذا المجتمع؟ تساؤلات تضعنا في صلب المعاناة اليومية تلك المنطقة. حسناً، دعونا نفكك هذا الموضوع، ولنبدأ من الأساس المطلق: الجذور التاريخية وصياغة الهوية الروجافية. الكاتب ريبر هوبون لا يبدأ من فراغ، بل يضع تعريفاً محدداً جداً. نعم، هو يعرف الإنسان الروجافائي بأنه الكردي الذي يعيش في غرب كردستان.
والذي ألحق أقليمه بسوريا عام 1916 وفق اتفاقية سايكس-بيكو، تلك الخرائط التي رسمت في الغرف المغلقة. ما يثير الاهتمام هنا هو المنهجية التي يتبعها الكاتب. هو يربط الجغرافيا بالتاريخ بشكل وثيق، يعني هو لا ينظر إلى الهوية كقالب جاهز أو جامد، بل كسيرورة. تماماً، صيرورة كفاح. الهوية لم تولد فجأة، بل تشكلت تحت ضغط هائل، خاصة أيام الجمهورية العربية المتحدة وما تلاها من أحداث، مثل الانقلاب الذي أوصل حزب البعث إلى السلطة. صحيح. الكاتب يرى أن مسيرة المطالبة بالحقوق ليست وليدة الأزمة السورية الأخيرة، بل يغوص في التاريخ ليذكرنا بنقطة ارتكاز هامة، عام 1957. هذا العام الذي شهد تأسيس أول تنظيم سياسي كردي في تلك المنطقة. نعم، الحزب الديمقراطي الكردستاني، والذي تأسس على يد المناضل عثمان صبري. الكاتب يعود إلى هذه اللحظة ليقول إن البذور الأولى قد زرعت هناك. وسط مناح شاع فيه الإقصاء، كان تأسيس هذا الحزب على يد عثمان صبري بمثابة تحد هائل، وهذا ساهم في تراكم الوعي السياسي جيلاً بعد جيل في مواجهة القمع. وهذا التراكم يقودنا مباشرة إلى الزلزال الكبير عام 2011 وما بعده النص، يشير إلى أن الهوية تبلورت واتخذت شكلها الحاسم خلال سنوات الصراع السوري. واللافت هنا هو كيف يميز الكاتب هذه الثورة الكردية. نعم، هو يصفها بالعالمية والديمقراطية ومناهضتها لمشروع الإسلام السياسي بشكل واضح. هذه المقاربة مفصلية. الكاتب يرى أن اللحظة التي شكلت هوية هذا الجيل بشكل نهائي كانت لحظة الاصطدام مع تنظيم داعش الإرهابي، التصدي الباسل لهذا التنظيم من قبل الوحدات الكردية وقوات البشبركة. الدماء التي أريقت في تلك المواجهات هي التي رسمت الحدود النفسية والسياسية. معركة وجودية وليست مجرد معركة عسكرية لحفظ الوجود والمكتسبات. هنا يصبح الأمر مثيراً للاهتمام حقاً، لأن النص لا يكتفي بالتمجيد العاطفي، بل ينتقل لمرحلة التقييم والنقد لواقع الإدارة الذاتية. ورغم دفاعه عن مكتسبات هذه الإدارة، نراه يوجه عدسة ناقدة حادة. يصف نشوء الإدارة الذاتية بأنه أحادي. يقصد أنها لم تتشكل عبر إجماع سياسي واسع، بل استندت بالأساس إلى فكر ومرافعات عبد الله أوجيلان. بالضبط، فكر عبد الله أوجيلان كان المحرك الأساسي. لكن الكاتب يحاول أن يكون موضوعياً عبر وضع الإنجازات والإخفاقات في ميزان واحد. ومن أبرز الإنجازات التي يذكرها صون اللغة الكردية. هذا إنجاز تاريخي هائل في نظره. جعل الجيل الجديد يدرس مواده بلغته الأم في المدارس الرسمية بعد عقود من التهميش. إحساس بالحرية الثقافية، لكنه سرعان ما يستدرك ليحذر من فخ خطير في هذا النظام التعليمي، فخ الأدلجة. إذا ربطنا هذا بالصورة الأكبر، نجد أن ري بالهبون يعتقد أن جميع المناهج في العالم لا تخلو من الأدلجة، كل نظام يمرر قيمه. لكنه ينتقد الأدلجة الحزبية المفرطة هنا. نعم، ويقدم مقارنة لاذعة جدا. يعود بالذاكرة إلى حقبة حزب البعث وكيف فرض أيديولوجية يعتبرها عنصرية، حيث كانت المناهج تقصي التنوع وتعتبر الجميع عرباً. ويحذر من تكرار هذا النمط الإقصائي بلون مختلف. والمثير أنه لم يتوقف عند الشأن المحلي، أشار حتى إلى دعاة العولمة. كيف ذلك؟ يرى أن دعاة العولمة أنفسهم يسعون لفرض نظام ثقافي واستهلاكي موحد يكتسح الثقافات. تحدي التحرر من الأدلجة سواء محلية أو عالمية هو تحدي ضخم. وهذا التوازن يقودنا لاستعارة ذكية استخدمها الكاتب في نصه، استعارة الكأس نصف الممتلئ ونصف الفارغ. استعارة لضبط بوصلة النقد. صحيح، هو يدعو للموضوعية، ينتقد النقد العدمي الذي يهدم كل شيء، وبنفس الوقت يهاجم الانحياز الأعمى الذي يبرر أخطاء السلطة. هذا يفتح الباب لتشريح الواقع الاقتصادي في النص. هو لا يجامل الإدارة الذاتية هنا إطلاقاً. يتحدث عن نهب الموارد والفساد، يشير إلى فئات جائعة مقابل أصحاب جيوب فضفاضة. لكن ريبر هون يقدم حلولاً عملية، لا يكتفي بالشكوى. يرى منطقة غنية بالموارد الزراعية والنفطية ويطالب باستثمارها لصالح مجتمع شمال شرقية سوريا حصراً.
ويطرح حلولاً لمشاكل الفقر والبطالة لوقف هجرة الشباب. من خلال تخفيف الضرائب عن الشركات الصغيرة. في اقتصاد الحرب، كثرة الضرائب تعني إغلاق المعامل. ويطالب أيضاً بدعم القطاع العام وتحسين أسعار المحاصيل الزراعية. نعم، لكي تتناسب مع تكاليف الإنتاج. هذا ضروري لخلق استقرار اقتصادي يبقي الشباب في أرضهم. لننتقل الآن إلى النصف الآخر من الكأس، الجانب السياسي والاجتماعي. النص يعكس مرارة واضحة تجاه فئة سلطوية تبحث عن البقاء. فئة تحتكر القرار وتتجاهل تضحيات الشعب الجسيمة من أجل البقاء. ما هي حلوله لتفكيك هذه الحالة الشمولية؟ يبدأ بالنسيج الاجتماعي. يشدد على ضرورة بناء مؤسسات ثقافية ومدنية حقيقية لردم الهوة بين مختلف مكونات. يقصد العرب، الأشوريين، السوريان والكرد. نعم، لخلق انتماء للمكان لا للسلطة. سياسياً، يطرح خطوة يعتبرها مفتاح الانفراج. إطلاق سراح السجناء الرأي، أليس كذلك؟ تماماً. إنهاء الاحتقان السياسي يبدأ بإطلاق سراح السجناء كرسالة حسن نية للجلوس على طاولة واحدة وتوحيد الصف. وخلق قنوات حوار شفافة بين المسؤولين والشعب. للتخلص من إرث الدولة القمعية والشمولية الذي تراكم لعقود. هذا ينقلنا إلى المحور الرابع في النص، البعد الإنساني والتواصل الإقليمي. الكاتب يسلط الضوء على أزمة نازحي مخيمات الشهباء الذين نزحوا بالأصل من منطقة عفرين. صحيح، النص يطرح هذا الملف كأولوية عاجلة، ضرورة احتوائهم ودعمهم مادياً ونفسياً. ومن الجانب الإنساني الداخلي، ينتقل لتواصل الكردستاني الأوسع. الكاتب يرفض الانغلاق. كيف يرى هذا التواصل عملياً؟ يدعو لمد الجسور مع إقليم كردستان في العراق كمرجعية هامة يمكن الاستفادة منها. والتواصل مع ساسة شمال كردستان أيضاً. وصولاً إلى حلمه الأكبر الذي يطرحه في النص، تأسيس جامعة كردية كبرى. مؤسسة أكاديمية؟ مؤسسة فكرية وأكاديمية تجمع العقول من كافة الأطراف والتوجهات لتكون منصة توحد الجهود المشتركة. السياسة والاقتصاد والهوية، ما هي رسالته المركزية؟ رسالته صارمة وواضحة. الرهان الحقيقي يقع على وعي الأفراد والمجتمع. وعي بأهمية العمل الجماعي الدؤوب بدلاً من مجرد المراقبة وانتظار الفشل لتوجيه الانتقاد. الكاتب يؤكد أن ديمقراطية المنطقة في نصه ليست مجرد ترف أو واجهة، بل هي ضرورة أمنية وحاجة اجتماعية. بدونها لا يمكن تحقيق الاستقرار أو السلام. تماماً. الديمقراطية هي صمام الأمان لمنع المجتمع من الانفجار من الداخل. استيعاب هذه التحولات والمفاهيم يمنح فهماً دقيقاً لكيفية بناء المجتمعات لمؤسساتها وهويتها، خاصة وسط ركام الحروب والتجاذبات الجيوسياسية المفرطة التعقيد في منطقتنا. وفي هذا السياق، وهناك فكرة للتأمل تبنى على ما قرأناه اليوم. إذا كانت هذه المجتمعات قد تشربت لسنوات طويلة ثقافة الخوف والشمولية من دول قمعية سابقة، وباتت اليوم تواجه عسكرة فرضتها ظروف الحرب، فما هو المدى الزمني الحقيقي الذي تحتاجه أي تجربة إدارة ذاتية لتطهير مؤسساتها والأهم عقول أفرادها تماماً من إرث الاستبداد الداخلي قبل أن تطالب بالاعتراف الخارجي الكامل؟ تساؤل عميق جدا ويفتح بابا للتفكير طويلا بعد انتهاء هذا النقاش. نترك هذه الأفكار لكي تعيش وتتطور في أذهان من يتابعنا. كانت هذه محاولتنا لتفكيك ما بين سطور هذا النص الثري. شكرا لاهتمامكم، وإلى لقاء قريب مع غوص جديد في مواضيع تفتح آفاقا أوسع للفهم. يا ترى كيف تتشكل هوية شعب بأكمله وهو في قلب صراع وتحولات كبرى؟ في هذا العرض رح نستعرض مع بعض رؤية الكاتب ريبر هيبون لهوية وتحديات ومستقبل الإنسان في روجافا أو ما يعرف بغرب كردستان. خلونا نتعمق في هذا الموضوع. حسناً، قبل ما ندخل في تفاصيل تحليل الكاتب لازم نبدأ من الأساس، من نقطة الانطلاق. السؤال هو: من هو الإنسان الروجافوائي اللي نتحدث عنه؟
هذا هو محور قسمنا الأول. لأول وهلة التعريف يبدو واضح ومباشر. الإنسان الرجضائي هو الكردي اللي يعيش في هذه المنطقة الجغرافية المحددة، لكن هويته في الحقيقة أعمق من كده بكثير. هي هوية تشكلت عبر كفاح طويل ومستمر لنيل الحقوق في مواجهة أنظمة قمعية متتالية، وهذا الشيء هو اللي صقل قيمته ورؤيته للعالم. وهذا الخط الزمني يأخذنا في رحلة سريعة عبر المحطات الرئيسية. البداية كانت مع اتفاقية سايكس-بيكو عام 1916 اللي رسمت الحدود الحالية، وبعدها محطة مفصلية في عام 1957 لما تأسس أول حزب سياسي كردي على يد المناضل أسامة صبري، وهذه كانت بداية المسار السياسي المنظم. ونوصل لثورة ما بعد 2011 اللي يوصفها الكاتب بالمتميزة لأنها أخذت طابع علماني وديمقراطي في وجه التطرف. كل هاي الأحداث هي اللي صنعت الوعي السياسي والهوية الحديثة في روجافا. وهذا يقودنا مباشرة إلى العصر الحديث، إلى فترة ما بعد 2011 اللي تعتبر نقطة تحول حاسمة بكل المقاييس. هذه الفترة صحيح أنها جلبت حريات جديدة، لكنها في نفس الوقت فرضت تحديات كانت هائلة جدا. وهنا نلاحظ هذه الازدواجية المثيرة للاهتمام. الكاتب ريبر هابون يشير إلى أن الإدارة الذاتية رغم أنها قامت على فكر عبد الله أوجلان إلا أنها قدرت تحقق مكسباً تاريخياً كبير، وهو الحفاظ على اللغة الكردية وتدريسها للأجيال الجديدة. لكن في المقابل هذا الجيل نفسه كبر وترعرع في ظل الحرب والعسكرة والمعاناة، يعني مكاسب تحققت بتضحيات كبيرة وتحديات لا تزال موجودة. طيب، عشان نفهم هذا الوضع المعقد بشكل أفضل، الكاتب يستخدم استعارة بليغة جداً، استعارة الكأس نصف الممتلئ. هذه الاستعارة تساعدنا نحلل الواقع السياسي والاقتصادي المزدوج في المنطقة. وهنا الصورة توضح الفكرة تماماً. النصف الفارغ من الكأس يمثل السلبيات اللي ما نقدر ننكرها: الفساد، الفقر، ووجود فئة سلطوية متمسكة بالحكم. أما النصف الممتلئ فهو يمثل الإيجابيات العظيمة: التضحيات الهائلة اللي قدمها الشعب، الصمود الأسطوري في وجه الإرهاب، والحفاظ على الهوية واللغة. النقطة الجوهرية هنا هي إننا لازم نشوف المشهد كامل بمزاياه ونواقصه. وبعد هذا التشخيص الدقيق للواقع، الكاتب ما يكتفي بوصف المشاكل، بل ينتقل للحلول. يقدم لنا ما يشبه خارطة طريق عملية وواضحة لبناء مستقبل أفضل لروجافا. على الصعيد الاقتصادي، الحلول المقترحة تركز على الاكتفاء الذاتي والعدالة. أولاً، الاستفادة من الموارد الطبيعية اللي هي ملك للشعب عشان نحارب الفقر والبطالة. ثانياً، دعم القطاعات الحيوية وتخفيف الأعباء عن المشاريع الصغيرة. ثالثاً، فتح الباب أمام الاستثمار الخاص وريادة الأعمال. وأخيراً، دعم المزارعين اللي هم عصب الاقتصاد المحلي. أما على المستوى السياسي والاجتماعي، فالحلول ترتكز بشكل أساسي على المصالحة والحوار. الكاتب يشدد على عدة نقاط محورية. أول شيء، بناء مؤسسات مجتمعية حقيقية تقوي الروابط بين كل مكونات المجتمع. ثانياً، فتح قنوات حوار صادقة بين السلطة والشعب. ويدعو أيضاً لإنهاء ملف الاعتقال السياسي كخطوة ضرورية لتعزيز الوحدة الكردية ودعم المتضررين من الحرب وبناء جسور تواصل مع الأجزاء الأخرى من كردستان. والآن نصل إلى خلاصة هذا التحليل، إلى الفكرة المحورية اللي يرتكز عليها الكاتب في رؤيته للمستقبل. إذن النقطة الجوهرية هي هذه: الرهان الحقيقي كله هو على وعي الناس أنفسهم. الكاتب يدعو إلى المشاركة الفعالة ورفض السلبية واللامبالاة، فالحفاظ على المكتسبات وتصحيح الأخطاء ما هو مسؤولية السلطة وحدها أبداً، بل هو مسؤولية جماعية تحتاج مجتمع فاعل، مجتمع يعمل ويشارك ولا يكتفي بالمراقبة. وفي النهاية يتركنا هذا التحليل العميق مع سؤال كبير ومفتوح: هل يمكن للوعي الجمعي لما يتحول إلى فعل حقيقي أن يكون هو الأساس لبناء وطن مستقر ومزدهر؟ سؤال يستحق منا كل التفكير. أهلا بكم في هذا التحليل الشامل. في مساحتنا هذا نحن دائما نأخذ نصوصا وأفكارا تبدو، دعنا نقول، شائكة ومعقدة، لنغوص في تفاصيلها ونستخرج جوهرها. اليوم لدينا مهمة تحليلية دسمة جدا.
نعم، هي بالفعل دسمة. أهلا بك. القضايا التي تمس بنية المجتمعات تتطلب دائما تفكيكا بهدوء وروية. بالضبط. المصدر الذي نعتمد عليه اليوم هو نص مقتبس من كتاب يحمل عنوان نقد السياسة الكردية غربي كردستان أولاً. هذا الكتاب من تأليف الكاتب ريبر هبون. صحيح، ريبر هبون يطرح هنا إشكالية عميقة جدا. المهمة الأساسية لنا في هذا التحليل هي تتبع هذه الإشكالية السياسية والاجتماعية. السؤال الجوهري هو: كيف يمكن لمجتمع ما أن ينتقل من حالة الانغلاق داخل ما يسميه الكاتب الحزبياتية الضيقة إلى فضاء أرحب، فضاء يمثله الخطاب القومي الشامل؟ لكن قبل الشروع في تفكيك هذا النص، من الضروري جدا التأكيد على منهجيتنا. في هذا التحليل نحن نتبنى موقفا محايدا تماما. نحن لا نصطف مع أو ضد. بالضبط. الهدف هو النقل الدقيق والأمين لوجهة نظر الكاتب ريبر هابون. نحن ندرس الأفكار المطروحة في المصدر ونحلل آليات تأثير السياسة على المجتمعات دون أن نتبنى أي موقف سياسي، لا يمين ولا يسار. نحن هنا لنفهم فقط. وهذه النقطة تقودنا لسؤال قد يتبادر لذهن أي مهتم بالسياسة أو علم الاجتماع: لماذا هذا الموضوع مهم أصلاً؟ سؤال ممتاز. الأهمية تكمن في أن ما يناقشه ريبر هابون يمس جوهر كيفية بناء الأوطان. كيف يمكن للولايات الضيقة أن تعرقل التنمية؟ هذا يعني درس يتقاطع مع تجارب شعوب كثيرة حول العالم عانت من انقسامات مشابهة. في الصميم. ولهذا السبب تحديداً التشخيص الذي يقدمه الكاتب يستحق التوقف عنده. لندخل في صلب النص إذن. ريبر هابون يبدأ بتشخيص المشكلة عبر استعارة لافتة جداً. هو يصف الحزبيات بأنها تحولت إلى حالة مذهبية، حالة تشبه الطائفية. نعم، ويذهب أبعد من ذلك. صحيح. هو يصف هذا المسار بأنه أوتوستراد منحرف يفضي في نهايته إلى جدار ملغم. هذا التشبيه يعني يحمل بعداً نفسياً واجتماعياً خطيراً. الكاتب ريبر هابون هنا لا ينتقد فكرة التنظيم السياسي بحد ذاته كأداة ديمقراطية، بل ينتقد ماذا تحديداً؟ هو يوجه النقد نحو تحول هذا الانتماء إلى حالة من الولاء الأعمى. عندما يتخذ الحزب شكل الطائفة، فإن هذا الأوتوستراد المنحرف يقود الجماهير لمصادمات حتمية. والضحية الأكبر هنا هم الشباب. بالضبط. الفئات الشابة هي الطاقة الحيوية، وبدلاً من توظيفها لخدمة الوطن، يوضح النص كيف يتم توجيه هذه الطاقات لخدمة أجندات إقليمية تحت غطاء شعارات عاطفية بحتة. شعارات تدغدغ المشاعر وتقودهم إلى ذلك الجدار الملغم الذي ذكره. نعم، الجدار الملغم هو نقطة الانهيار المجتمعي التي تنتظر أي هيكل يضع مصلحة الفصيل فوق مصلحة المجتمع. هذا يقودنا إلى المقارنة الجوهرية في النص. الكاتب يضع فكرين في مواجهة بعضهما: الفكر القومي مقابل الفكر الحزبي. هو يعرف الفكر القومي بأنه يميل للأمة بمفهومها الروحي والثقافي، وفي المقابل يفكك تركيبة الفكر الحزبي ليجعله النقيض. كيف يرى ريبر هابون هذا الفكر الحزبي إذن؟ بحسب تحليله، الفكر الحزبي هنا يرتبط بالأشخاص، بالقيادات، وليس بالمؤسسات. الأعضاء يتم تسخيرهم لحماية هؤلاء القادة وضمان ثرواتهم وسلطتهم لأطول فترة ممكنة. يعني الحزب يتحول إلى ما يشبه القبيلة؟ الكاتب يستخدم وصفاً دقيقاً: العشائر المتناحرة. هذا النمط يجعل الأحزاب تتخلى عن الرؤية الاستراتيجية لبناء الدولة وتغرق في صراع تكتيكي يومي على المناصب. إدامة الحزب تصبح هي الغاية. إذا كانت الأحزاب قد انزلقت نحو هذه الحالة العشائرية المتناحرة وفشلت أحياناً في الوقوف مع الشعب، فإن النص يرصد ظاهرة مهمة انبثقت من رحم هذه الأزمة. تقصد صعود الشخصيات المستقلة؟ تماماً، صعود المعرفي المستقل. هؤلاء الأفراد لم ينضووا تحت عباءة الأحزاب، بل أصبحوا متنفساً وصوتاً حقيقياً للشارع. والمصدر لا يكتفي بالعموميات، بل يذكر أمثلة حية. نعم، ذكر أسماء محددة. ريبر هابون أورد أسماء شخصيات أثرت بشكل عميق في الشارع الكردي في غرب كردستان، مثل الشيخ مرشد الخزناوي والباحث سربس نبي والكاتب رستم محمود، وكذلك كدار بيري وإبراهيم اليوسف.
إبراز هذه الأسماء بالذات يخدم غاية تحليلية في النص. هؤلاء يجسدون دور المعرفي المستقل الذي ينتقل من مجرد التنظير إلى الفعل الاجتماعي المباشر. لكن هذا الاستقلال له ضريبة، أليس كذلك؟ ضريبة قاسية جدا. الاستقلالية في بيئة حزبية صارمة لا تمر بسلام. الكاتب يشرح بوضوح كيف تعرضت هذه الشخصيات المعرفية لهجمات مستمرة. من كبر من أسماهم الكاتب بالعربين؟ نعم، العربون وبعض الكتاب الذين يسخرون أقلامهم لإحداث شروخ في المجتمع. النص يرى أن هدف الهجوم مزدوج. أولاً، تقسيم المجتمع خدمة لأجندات خارجية، وثانياً، محاولة هؤلاء العربين إثبات ولائهم المطلق لأحزابهم عبر مهاجمة كل صوت مستقل. هي آلية دفاعية لإسكات الأصوات المؤثرة خارج السرب، ولذلك نجد ريبرا هابون يوجه دعوة حماسية لإيقاظ العقل الكردي ليميل لصوت الضمير بعيداً عن كما اسمها زعيق المتملقين. هذه هي مرحلة التشخيص في الكتاب، وهي مرحلة تمهد للجانب العملي. وهذا ما سننتقل إليه الآن. كيف نخرج من هذا المأزق؟ النص يطرح حلاً مؤسساتياً لافتاً، تأسيس ما يسميه حالة فوق حزبية أو لوبي ضاغط. فكرة اللوبي الفوق حزبي هي حجر الزاوية هنا. هذا اللوبي ليس حزباً جديداً لينافس الأحزاب، بل هو كيان رقابي مكون من هؤلاء المعرفين المستقلين؟ بالضبط. دوره مراقبة سلوك الأحزاب، فضح التجاوزات التي تؤدي للشقاق، ونشر ثقافة المساءلة عبر تأسيس ورشات حوار جماعي. هو بمثابة صمام أمان مجتمعي. فكرة ممتازة نظرياً، لكن النص يشير إلى عقبة تواجه هذا التغيير، وهي عقلية الإقصاء. الكاتب ينتقد الأحزاب التقليدية التي يبعد كبار السن فيها الفئات الشابة عن دوائر القرار للحفاظ على تفردهم بالسلطة. ولتفكيك هذه العقلية يستحضر ريبرا هابون نموذجاً تاريخياً مهماً للقياس. نموذج ألمانيا بعد الحرب العالمية الثانية. هذا المثال كان شيقاً جداً في الكتاب. فعلاً، الكاتب يتساءل: كيف استطاعت ألمانيا أن تنفض غبار الفكر الشمولي النازي وتتحدى جدار برلين وتتوحد كدولة ديمقراطية ليبرالية تتسع للتوافق بين مفاهيم متعددة؟ الإجابة في النص كانت تتمحور حول الشباب. نعم، الإيمان بقوة الفتيات والفتيان. النهضة الألمانية نجحت لأن الأجيال الأكبر سناً سلمت الراية للشباب عن قناعة ورضا، إدراكاً منهم بأن تجديد الدماء هو ما سيبني وعياً جديداً وينهض بالأمة، أسوة بالعالم المتمدن. هذا الربط ضروري لنفهم أن التحرر الفكري لابد أن يترافق مع تمكين جيل حقيقي. هذا يقودنا بسلاسة إلى القسم الرابع، وهو خارطة الطريق التي رسمها الكاتب. لكن قبل الخطوات الملموسة هناك تفصيلة مثيرة في النص يسميها أزمة الواجهة السياسية. تقصد النقد الموجه للمسؤولين وأمناء الأحزاب؟ نعم، الكاتب يلفت الانتباه لوجود قادة لا يجيدون التحدث على المنابر، يمتلكون لغة ركيكة وشخصيات هشة. قد يبدو هذا نقداً شكلياً للوهلة الأولى، لكنه في العمق ليس كذلك أبداً. في تحليل ريبرا هابون، هذه الهشاشة واللغة الركيكة هي أعراض لمرض أكبر: غياب التثقيف، غياب الوعي السياسي. صحيح. والمشكلة الأكبر هي في الانعكاس الخارجي. المجتمع الدولي لا يمكن أن ينظر بجدية لقضية تمثلها أحزاب لا تستطيع إيصال صوتها بوضوح ورصانة دبلوماسية. عدم القدرة على التخاطب يعني العزلة. ولحل كل هذا يطرح الكاتب 5 خطوات عملية متسلسلة ضمن خريطة الطريق. لنتوقف عند الخطوة الأولى. الخطوة الأولى هي الأساس: بناء فكر قومي خال من شوائب الحزبيات، تلك الشوائب التي شبهها الكاتب بالثوب العشائري المهترئ. ثوب لا يصلح لبناء دولة حديثة. الخطوة الثانية تأتي كاستجابة لأزمة الواجهة التي ذكرناها: تدريب الكوادر وصقلهم قبل تسليمهم المناصب الحساسة، لتكون واجهات الأحزاب براقة وتنويرية وقادرة على كسب احترام الشارع والمجتمع الدولي. ممتاز. وماذا عن الخطوة الثالثة؟
هي تتعلق بأداة بالغة الخطورة. الإعلام. النص يشدد على ضرورة تطوير إعلام موجه غير شقاقي، إعلاما يجمع ولا يفرق، ويستطيع استقطاب الشباب بلغة عقلانية بعيدة عن التحريض. الخطوة الرابعة تتجه نحو المجتمع المدني، تحديث مؤسسات المجتمع المدني لاحتواء الكفاءات التي ترفض العمل الحزبي. هناك طاقات مهدورة يجب استيعابها في مساحات غير مؤدلجة. والخطوة الخامسة والأخيرة تفتح الباب نحو الخارج. عبر الندوات. نعم، عقد ندوات مستمرة لتعريف الشباب بأهمية العلاقات الدولية. فهم آليات المجتمع الدولي هو ما يضمن الحصول على الدعم، وهذا يتطلب وعياً سياسياً متقدماً. 5 خطوات ترسم مساراً واضحاً للانتقال بالمجتمع إلى مرحلة التعافي. نحن نقترب من نهاية هذا الغوص التحليلي، وكخلاصة كبرى لكتاب نقد السياسة الكردية غرب كردستان أولاً للكاتب ريبر هابون، كيف يمكننا صياغة الفكرة المركزية؟ التوليفة النهائية هي أن بروز الفكر القومي وتفعيل دور المجتمع المدني من خلال المعرفيين المستقلين هو المسار الوحيد لتوجيه البوصلة كلما انحرفت الأحزاب. اللوبي المدني هو الرقيب وصمام الأمان. والكاتب يختم بنقطة بالغة الرمزية والأهمية. هو يدعو لتحرير الشهداء والمبدعين من مفكرين وكتاب وفنانين من أغلال التبعية الأيديولوجية للأحزاب، لأنهم ثروة وطنية. بالضبط. هؤلاء ليسوا ملكاً لجهة سياسية أو فصيل معين، هم كالنجوم التي تضيء درب الأمة بأكملها نحو الحرية والاستقلال، ومكانهم في الذاكرة الجمعية الحرة. هذه الخلاصة المعرفية تقودنا إلى تساؤل أعمق، تساؤل يكمل البناء التحليلي للنص ويفتح أفقاً جديداً للتفكير. تفضلي، ما هو هذا التساؤل؟ إذا افترضنا أن مجتمعاً ما نجح فعلاً في تطبيق هذه الرؤية، قام بتفكيك أحزابه التقليدية المتجذرة واستبدلها بالكامل بلوب من المعرفيين المستقلين ومؤسسات مجتمع مدني نقية، التساؤل هو: من الذي سيملأ الفراغ السياسي المباشر في السلطة أثناء تلك المرحلة الانتقالية؟ السلطة لا تقبل الفراغ. تماماً. والسؤال الأخطر: أليس هناك خطر سوسيولوجي من أن يتحول هذا اللوبي الفوق حزبي نفسه بمرور الوقت وبفعل ممارسته للضغوط إلى السلطة الحزبية الجديدة التي كان يحاربها أساساً؟ هذا تساؤل استفزازي وعميق جدا حول دورة حياة المؤسسات وطبيعة السلطة. هل يمكن للمراقب أن يحافظ على نقائه إذا اقترب من دفة القيادة؟ سنترك هذه الفكرة المفتوحة لمستمع الكريم للتأمل فيها. شكرا لكل من رافقنا في هذا التحليل الشامل، ونلتقي في قراءات وتفكيكات معرفية قادمة. مرحباً بكم جميعاً. في تحليلنا اليوم سنتناول دعوة جريئة ومهمة جداً طرحها الكاتب ريبر هابون. السؤال هو: كيف يمكن بناء خطاب قومي موحد يتجاوز الانقسامات الحزبية اللي أثرت بشكل كبير في غرب كردستان؟ خلونا نتعمق في هذه الرؤية ونكتشف أبعادها مع بعض. كل شيء يبدأ من هنا، من هذا الاقتباس القوي. الكاتب يرى أن الحزبياتية، يعني الولاء المطلق للحزب على حساب الأمة، هي مش مجرد خلاف سياسي عابر، لا، هي عقبة أساسية وجوهرية واقفة في طريق تقدم الأمة الكردية وتحقيق طموحاتها. هذه هي المشكلة الجذرية اللي ينطلق منها كل التحليل. رحلتنا في هذا التحليل رح تتبع هذه المحاور الخمسة. رح نبدأ بتشخيص المشكلة، وبعدها نقارن بين الفكر القومي والفكر الحزبي ونسمع عن أصوات الأمل المستقلة، وبعدها نوصل لخريطة الطريق المقترحة، ونختم بالهدف الأسمى وهو تحرير الذاكرة الوطنية من أي قيود. حسناً، لنبدأ بالقسم الأول ونتعمق في طبيعة المشكلة اللي يطرحها الكاتب: هيمنة الأحزاب وتأثيرها الجذري على المجتمع. الآن خلونا نتوقف عند هذا التعريف لأنه فعلاً جوهري. الحزبياتية هنا كما يصفها الكاتب مش مجرد انتماء سياسي، لا، هي تتحول لحالة من الانغلاق تشبه المذهبية الدينية المتعصبة. الكاتب يستخدم تعبير مجازي قوي جداً، يصفها بأنها أوتوستراد منحرف، يعني طريق يبدو وكأنه سريع ويؤدي للتقدم، ولكنه في الحقيقة يقود إلى جدار ملغم إلى تدمير الذات.
والأسوأ من كل هذا أنه غالباً ما يستغل لخدمة مصالح خارجية تحت شعارات وطنية زائفة. طيب، وما هي عواقب هذه الحالة؟ النتيجة هي مجتمع ضعيف منقسم وهش. الانقسامات الحزبية العميقة تضعف النسيج الاجتماعي، الاقتصادي والسياسي، وتجعل الأمة كلها فريسة سهلة أمام أي تحد خارجي أو حتى أي صراع داخلي يستهلك طاقاتها ويعرقل تقدمها. والآن ننتقل إلى قلب النقاش الفكري، المواجهة بين مفهوم القومية الشامل ومفهوم الحزبية الضيق. وهنا تتضح الرؤية البديلة اللي يطرحها الكاتب. هذه المقارنة تلخص جوهر الفكرة بشكل واضح جداً. على اليمين الفكر القومي كيان روحي وثقافي جامع هدفه مصلحة الأمة كلها، وعلى اليسار نشوف النقيض تماماً، الفكر الحزبي اللي يقدس الأشخاص والقادة، وهنا يتحول الهدف الأسمى من خدمة الأمة إلى الحفاظ على مكاسب هؤلاء القادة، وهذا يخلق حالة انقسام وولاء أعمى تشبه الطائفية. ولكن وسط كل هذه الانقسامات هناك بصيص أمل. هذا القسم يسلط الضوء على دور المثقفين المستقلين الذين استطاعوا أن يرتفعوا فوق الخلافات الحزبية. يذكر النص بالاسم شخصيات معرفية بارزة مثل الشيخ مرشد الخزنوي والسربستنبي ورستم محمود وكادار بيري وأبراهيم اليوسف وغيرهم. النقطة الحاسمة هنا مش بس في أفكارهم، بل في استقلاليتهم التامة عن أي حزب. هذه الاستقلالية هي اللي منحتهم المصداقية ليصبحوا صوتاً حقيقياً للناس، يعبرون عن هموم الشارع بعيداً عن الحسابات والمصالح الحزبية الضيقة. دور هؤلاء المفكرين ما يقتصر على النقد من بعيد، هم يعملون بنشاط لبناء الجسور فوق الانقسامات. بتركيزهم على القضايا الجامعة اللي تهم كل فرد، يقدمون بديلاً حقيقياً للانقسامات التي تكرسها السياسة الحزبية، ويساهمون في إعادة بناء الثقة المفقودة بين فئات المجتمع. إذن كيف ممكن ننتقل من تشخيص المشكلة إلى تطبيق الحل؟ الكاتب يقدم رؤية واضحة من خلال خارطة طريق عملية نحو الوحدة. طيب، كيف يبدو هذا التغيير على أرض الواقع؟ الخطة تتكون من 6 خطوات متكاملة. أولاً، الأساس، بناء فكر قومي نقي. ثانياً، الجانب العملي، تدريب الكوادر والقادة. ثالثاً، الإعلام، تحويله إلى أداة توحيد. رابعاً، الحوار، خلق منصات تجمع ولا تفرق. خامساً، المجتمع المدني، تفعيله ليكون الحاضن الشعبية. وأخيراً، الوعي الدولي، تسليح الشباب بالمعرفة الدبلوماسية. يعني هي رؤية شاملة تبدأ من الفكر وتنتهي بالعمل على الأرض. وهنا نصل إلى القوة الدافعة الحقيقية وراء هذه الخطة كلها، الشباب والتعليم. الكاتب يؤكد أنه لا يمكن تحقيق أي نهضة حقيقية بدون تمكين جيل جديد وتزويده بتعليم عصري يبني عقولاً نقدية على أسس وطنية صلبة، ويستشهد بالتجربة الألمانية الملهمة بعد الحرب العالمية الثانية وكيف استطاعت الأمة أن تنهض من الرماد بقوة شبابها المتعلم والواعي. والآن نصل إلى الخلاصة والهدف النهائي لهذه الرؤية الوطنية. الأمر لا يتعلق فقط بالسياسة، بل بروح الأمة وذاكرتها الجماعية. هذا الاقتباس بكل صراحة يلخص الفكرة الجوهرية ببراعة. الرموز الوطنية، من شهداء ضحوا بأرواحهم إلى مفكرين أثروا الثقافة، لا يجب أن يتم احتكارهم من قبل أي حزب. هم إرث مشترك للأمة بأكملها ومصدر إلهام للجميع. إذن الدعوة الأخيرة هي دعوة للتحرير، تحرير هذه الرموز الوطنية من سجن الانتماء الحزبي الضيق وإعادتهم إلى مكانتهم الحقيقية كملكية للأمة كلها، أن يصبحوا نجوماً تضيء سماء الوطن للجميع لا لفئة دون أخرى، أن يكونوا مصدر إلهام يوحد ولا يفرق ويدفع الأمة كلها نحو هدف الحرية والتقدم. هذا التحليل يتركنا مع سؤال محوري للتفكير. في مواجهة هذا الواقع المعقد، هل يمكن لرؤية الوحدة أن تتجاوز ثقافة الانقسام؟ هل يمكن للفكرة القومية أن تنتصر على المصالح الحزبية الضيقة؟ الإجابة كما يلمح الكاتب لا تكمن في السياسة فقط، بل في إرادة المجتمع وقدرته على تبني مستقبل مختلف. شكراً لمتابعتكم.
الخرائط الخرائط لا ترسم أبداً بالمسطرة والقلم كما قد نتخيل، صحيح. يعني كما نتخيل في حصص الجغرافيا المدرسية. إنها ترسم بالتاريخ، بالنزاعات المعقدة، التحولات الكبرى التي تزلزل الأرض تحت أقدام الدول. تماماً. أهلا بكم في هذه الجولة التحليلية المعمقة. فكروا معي قليلا في هذا الطرح. هناك مناطق جغرافية قد تبدو على الخريطة مجرد بقعة صغيرة في زاوية إقليم ما. لكنها في الواقع وفي كواليس السياسة تعمل كبوصلة. بالضبط، بوصلة جيوسياسية لا توجه فقط مصير سكانها، بل قد توجه بوصلة الشرق الأوسط بأكمله. في غوصنا المعرفي اليوم بين أيدينا مادة استثنائية جدا ومليئة بالمنعطفات الحادة. وهي كذلك بالفعل. سنقوم بتفكيك وقراءة مقتطفات من كتاب للكاتب ريبر هابون، والذي يحمل عنوانا مثيرا للاهتمام، وهو نقد السياسة الكردية غربي كردستان أولا. هذا النص لا يقدم قراءة عادية، بل يضعنا أمام لوحة شديدة التعقيد لتشابكات السياسة في سوريا وتركيا والمنطقة ككل. قبل أن نغوص في تفاصيل هذه اللوحة المعقدة، هناك نقطة بالغة الأهمية بل وجوهرية يجب أن نوضحها تماماً للمستمعين. تفضلي. المادة التي سنناقشها اليوم والتي صاغها الكاتب ريبر هوبون تحتوي على وجهات نظر سياسية حادة وادعاءات عميقة جداً حول أنظمة حاكمة وتحولات جيوسياسية كبرى. تحولات تخص سوريا وتركيا وإسرائيل والقضية الكردية. بالضبط. ومن الضروري جداً أن نؤكد وبكل تجرد وموضوعية أننا في هذا التحليل لا نتبنى ولا ننحاز ولا نؤيد أي طرف سياسي، سواء كان يمينياً أو يسارياً أو غير ذلك. قطعاً لا. هدفنا الأوحد ومهمتنا الأساسية في هذا النقاش هي قراءة ونقل وتحليل أفكار الكاتب كما وردت في نصه الأصلي. لنفهم كيف يفكر. نعم، لنفهم معاً كيف يقرأ هذه الأحداث الإقليمية بالغة التعقيد من منظوره الخاص دون أي تدخل منا في توجيه الآراء. الاتفاق واضح إذن. انحيازنا الوحيد هنا هو للمعرفة ولمحاولة الفهم. حسناً، لكي نضع المستمعين في صورة ما سنفعله، مهمتنا اليوم هي استكشاف كيف يرى الكاتب دور غرب كردستان، أو ما يعرف جغرافياً بشمال شرق سوريا. ليس فقط كمنطقة جغرافية. صحيح، بل كنقطة ارتكاز وملاذ آمن في ظل زلازل سياسية هائلة ضربت المنطقة مؤخراً. نحن نتحدث عن أحداث ضخمة بحجم انهيار نظام بشار الأسد وصعود حكومة سلفية التوجه برئاسة أحمد الشرع، ناهيك عن التدخلات التركية والإسرائيلية التي تعيد تشكيل المنطقة بأسرها. دعنا نغوص مباشرة في عمق التاريخ القريب. كيف يقرأ الكاتب بداية الأحداث في سوريا؟ الرؤية التي يقدمها ريبر هوبو هنا تعتبر أن غرب كردستان كانت دائما ساحة استقطاب وغرفة عمليات لتحرير أجزاء كردستان الأخرى، وهذا برأيه منح سكانها وعياً قومياً استثنائياً. إذن كيف يفسر النص تفاعل هذا الوعي مع شرارة الأحداث السورية؟ ما يلفت الانتباه في مقاربة الكاتب هنا هو أنه يقدم قراءة مغايرة تماماً للسردية الشائعة إعلامياً. كيف ذلك؟ عندما نتحدث عن الثورة السورية التي انطلقت في 15 من آذار عام 2011، فإن ريبر هوبون لا ينظر إليها كانتفاضة شعبية جديدة ولدت من العدم، بل يراها استكمالاً لشيء آخر. بالضبط. يصفها صراحة وبشكل قاطع بأنها كانت مجرد استكمال لنزاع طائفي تاريخي وقديم جدا، صراع جذوره تمتد لعقود بين جماعة الإخوان المسلمين من جهة وعائلة بشار الأسد من جهة أخرى. يعني هو يرى أن الانفجار في تلك اللحظة لم يكن بالضرورة ثورة تغيير ديمقراطي شاملة. نعم، بل كان انفجاراً لاحتقان موروث. ومن هذا المنطلق يرى الكاتب أن الكرد في تلك المنطقة أدركوا مبكراً طبيعة هذا الصراع الثنائي، وقرروا عدم الانخراط فيه. بوعي كامل قرروا عدم الانخراط في محرقة طائفية لا تخدم قضيتهم بأي شكل. تخيلوا حجم الضغط في تلك اللحظة التاريخية. في أي نزاع شامل، أسهل شيء هو الانحياز لطرف ضد آخر أو الانجرار خلف الحشود. صحيح، الانجرار هو المسار الأسهل. لفهم ما يطرحه الكاتب، يمكننا استخدام تشبيه بسيط. تخيلوا طريقاً سريعاً بمسارين
تتصادم فيهما سيارتان ضخمتان، كل سيارة تمثل طرفاً في هذا النزاع الطائفي. وما فعله الكرد هو تجنب هذا الطريق بالكامل، وسطياً وعلماني ليعبروا من خلاله بأمان. مركزين كل جهودهم على حماية وجودهم وبناء إقليمهم. والأكثر إثارة للدهشة في النص أن الكاتب يعتبر أن الثورة الحقيقية للكرد لم تبدأ في عام 2011 أصلاً، بل يرى أن أحداث 12 من آذار عام 2004 في القامشلي هي البداية الحقيقية لثورتهم. والمفارقة التاريخية القاسية التي يذكرها النص في هذا السياق هي أن معظم قوى المعارضة السورية التي تصدرت المشهد ما بعد 2011 كانت في أحداث عام 2004 تقف صفاً واحداً مع نظام بشار الأسد ضد الكرد. يا لها من مفارقة! هذا التوصيف يعكس عمق الذاكرة السياسية التي يستند إليها الكاتب في تحليله. ويشرح لماذا اختاروا هذا الخط الثالث. وإذا ربطنا هذا بالصورة الإقليمية الأكبر التي يرسمها ريبر هون، فإن اختيار هذا الخط الثالث لم يكن مجرد طرف سياسي، بل استراتيجية بقاء. استراتيجية بقاء بحتة. الكاتب يؤكد في نصه أن القوة التي تسعى لتفتيت المنطقة استغلت هذه العداوات سواء القديمة أو المستحدثة لهدف استراتيجي أكبر بكثير، وهو تعديل جوهر اتفاقية سايكس-بيكو. بالضبط. نحن في هذا النص لا نتحدث عن مجرد تغيير أنظمة حاكمة، بل عن إعادة ترسيم خرائط ديمغرافية وسياسية بما يتوافق مع حاجات قوى دولية جديدة. لكن فكرة الخط الثالث واستراتيجية البقاء هذه لم تختبر حقاً وبأقصى درجات القسوة إلا عندما وقع الزلزال الأكبر في دمشق. السقوط المريع. نعم، النص هنا يدخل في تطورات دراماتيكية مذهلة، يطرح سيناريوهات قد تبدو للبعض وكأنها من فيلم خيالي، ولكنه يراها واقعاً يتشكل بقوة على الأرض. نحن نتحدث عن هروب بشار الأسد وسقوط نظامه بالكامل، وفتح الطريق برعاية دولية وإقليمية واضحة. أمام من؟ أمام شخصية كانت تعرف إعلامياً وأمنياً بزعيم جبهة النصرة أبو محمد الجولاني. واللافت جداً أن النص يركز على عودته لاستخدام اسمه الحقيقي أحمد الشرع ليتصدر الواجهة كرئيس انتقالي لسوريا. هذا تحول مهول. إذا توقفنا هنا، كيف يحلل الكاتب هندسة هذا التحول الجذري في بنية السلطة السورية؟ التحول هنا بالفعل جذري وصادم، ويحمل دلالات تتجاوز الداخل السوري بكثير. ما يقرأه الكاتب في هندسة صعود أحمد شرع هو دلالة قاطعة على تسارع وتيرة الترسيم الإقليمي الذي ذكرناه. انتقال شخصية من قيادة فصيل مصنف عالمياً في خانة التشدد إلى منصب رئيس انتقالي لا يمكن أن يحدث وفقاً لتحليل ريبر هيبون في فراغ. هذا التمكين يتطلب توافقات ورعاية دولية وإقليمية عميقة جداً، وهذا التحليل يفتح الباب مباشرة في صلب النص للحديث عن الدور التركي. الدور الأبرز في هذه المرحلة. نعم، الكاتب يوضح بشكل لا لبس فيه أن تركيا هيمنت على المشهد السوري بشكل شبه كامل، ويستشهد في نصه بتصريح لافت ومثير للرئيس الأمريكي دونالد ترامب. التصريح المتعلق بالهيمنة غير الودية. بالضبط. عندما وصف دونالد ترامب هذه الهيمنة التركية السريعة في سوريا بأنها تمت بشكل غير ودي، وبناء على ذلك يرى الكاتب أن تركيا باتت اليوم هي من يتحكم بمفاصل القرار السوري في هذه المرحلة الانتقالية الحساسة. لأنهم، وبحسب ما فهمت من النص، لا يعتبرون المسألة في سوريا مجرد ترتيب أوراق دولة جارة. الكاتب يشير بوضوح إلى أن الهدف التركي المباشر والأهم من هذه الهيمنة هو تدمير المكتسبات الكردية. هم يعتبرون هذا الإقليم الكردي قنبلة موقوتة. أليس كذلك؟ الأمر يتجاوز فكرة أمن الحدود التقليدي. هذا استنتاج دقيق جدا في قراءة النص. الدولة العميقة في تركيا كما يصفها الكاتب تنظر إلى بقاء هذا الإقليم الكردي في شمال شرق سوريا قويا ومتماسكا كتهديد وجودي لا يمكن التعايش معه بأي شكل. ولماذا هذا الخوف المفرط؟ لأنهم يخشون أن نجاح هذه التجربة سيمتد تأثيره ليلهم الكرد داخل تركيا، مما قد يؤدي في النهاية إلى تفكيك الخريطة التركية الحالية نفسها. إذن، تركيا لا تقرأ المشهد كمسألة حدودية، بل تقرأه كمسألة حياة أو موت لجغرافيتها الداخلية وفقاً للكاتب.
هذا القلق التركي الداخلي المفرط لا يسبح في فراغ، بل يتشابك مع خيوط إقليمية تجعل المشهد أكثر تعقيداً. وهنا نصل إلى رقعة الشطرنج الإقليمية الأوسع في الكتاب. حيث تتداخل الخطوط بطريقة مبهرة. نعم، تتداخل خطوط كل من إسرائيل وتركيا وإيران بطريقة قد لا تخطر على البال. من المثير جدا كيف يربط النص بين أحداث إقليمية تبدو للوهلة الأولى متباعدة جغرافيا وسياسيا، ويضعها في سلة تحليلية واحدة. هو يربط التطورات الحالية في سوريا بالنوايا الإسرائيلية. النوايا التي تبلورت وصعدت بعد عملية طوفان حماس. وفقا للنص، إسرائيل لم تعد تكتفي بالعمليات العسكرية لتدمير حماس وحزب الله. هناك مقترح يتحدث عنه الكاتب، وهو مقترح يثير القشعريرة السياسية صراحة. مقترح إخراج الفلسطينيين من أراضيهم؟ بالضبط، توزيعهم ديموغرافياً على دول مثل الأردن وسوريا ومصر والمملكة العربية السعودية. دعنا نهدأ قليلاً هنا، لأن المستمع قد يتساءل ما علاقة إعادة التوزيع الديموغرافي للفلسطينيين بالساحة السورية وبالكرد تحديداً؟ العلاقة هنا تكمن في نظرية تأثير أحجار الدومينو الجيوسياسية التي يعتمدها الكاتب في تحليله. لفهم الرابط يجب أن ننظر إلى تقييم إسرائيل للوضع الجديد في دمشق وفقاً للنص. كيف تنظر إسرائيل إلى صعود أحمد الشرع؟ إسرائيل بحسب ريبر هوب تنظر إلى الترتيبات الجديدة في العاصمة السورية بريبة شديدة وقلق بالغ. هي ترى أن هيمنة تركيا الكاملة على القرار السوري، وتحديداً من خلال وصول جماعة ذات خلفية جهادية واضحة إلى سدة الحكم، حتى وإن ارتدت بدلات مدنية. نعم، حتى وإن قامت بتغيير اسمائها وقياداتها مثل حكومة أحمد الشرع، فهذا يشكل خطراً استراتيجياً طويل الأمد على أمن إسرائيل. وكنتيجة مباشرة لهذا التقييم الإسرائيلي، ماذا حدث؟ يشير الكاتب إلى الخطوات الاستباقية، حيث راحت إسرائيل تعلن أن جنوب سوريا يجب أن يكون منطقة منزوعة السلاح، كإجراء دفاعي لدرء الخطر القادم من دمشق المدعومة تركياً. تماماً. لكن مهلاً، الكاتب يذهب في نصه إلى أبعد بكثير من مجرد تأمين إسرائيل لجنوب سوريا. الرؤية التي يقدمها هنا هي أن الغرب وإسرائيل يبيتان النية الحقيقية للانقضاض، ليس فقط على النفوذ الإيراني في المنطقة، بل على تركيا أيضاً. وكأننا أمام خطة كبرى لإعادة هيكلة شاملة للشرق الأوسط تتجاوز تصفية أذرع إيران لتصل إلى تقليم أظافر أنقرة. وفي وسط هذه الفوضى العارمة، يرى الكاتب أن إحدى استراتيجيات هذا التغيير هي إبراز الكرد كلاعب جديد وأساسي في المنطقة. وهذا يجعل الكرد ورقة مهمة جداً في صراع الأمم. هل هذا التحليل يفسر حالة التوتر والتخبط التي تعيشها أنقرة والتي تدفعها لقرارات حادة؟ بكل تأكيد، هذا هو جوهر القلق التركي الذي عبر عنه الكاتب. القلق هنا مزدوج ومطبق. من جهة، هناك الخوف الداخلي العميق من التجربة الكردية ومطالب الحقوق القومية، ومن جهة أخرى، هناك رعب جيوسياسي حقيقي من النوايا الإسرائيلية والغربية التي يرى الكاتب أنها قد تستهدف تحجيم النفوذ التركي جنباً إلى جنب الإيراني. هذا التوجس المزدوج يقودنا مباشرة وبشكل منطقي لفهم سلوك أنقرة السياسي والأمني في الآونة الأخيرة. وفي ذروة هذا التهديد الوجودي لتركيا كما تراه هي، يطرح النص تحليلاً لافتاً لمبادرة السلام التي أطلقتها تركيا. بالضبط، مبادرة السلام لعام 2025. الكلمة سلام دائما ما تبدو جذابة ومريحة من الخارج، ولكن عندما نغوص في العقل التحليلي لريبر هوب نكتشف صورة مختلفة تماما، صورة خالية من أي رومانسية سياسية. الكاتب يرى أن عملية السلام هذه لا تحمل أي نوايا حقيقية للحل العادل، بل هي مجرد واجهة تكتيكية لفرض الاستسلام الكامل على الكرد. هدف تركيا من هذه المبادرة بحسب ما يطرح النص هو دفع قوات سوريا الديمقراطية المتواجدة في غرب كردستان للتخلي عن سلاحها، مقابل وعود وإجراءات غامضة جداً لم تكلف تركيا نفسها عناء توضيحها. المشهد يبدو وكأن تركيا تسابق الزمن لتحييد الكرد وسحب سلاحهم لمنعهم من الانخراط كلاعب قوي وفعال في التغييرات الإقليمية القادمة التي تقودها إسرائيل والغرب.
وهذا الطرح يضعنا أمام ديناميكية معقدة وشديدة الحساسية بين الأطراف الكردية نفسها وبينها وبين تركيا. في هذا السياق، يتناول الكاتب باهتمام استجابة حزب العمال الكردستاني لنداء زعيمه التاريخي عبد الله أوجلان، الذي دعا من محبسه بضرورة عقد مؤتمر وحل الحزب ورمي السلاح. نعم، وكيف كان الرد؟ الرد لم يكن رفضاً مطلقاً ومتعنتاً، ولكنه كان كما يصفه النص بدقة ترحيباً حذراً جداً. الحزب لم يلقي سلاحه فوراً، بل طالب بتهيئة الأجواء سياسياً وقانونياً من الجانب التركي أولاً. والأهم من ذلك، اشترطوا ضرورة إخراج عبد الله أوجيلان من محبسه ليتولى هو بنفسه قيادة وتوجيه عملية الحل. هذا الشرط لا يعكس تمرداً، بل يعكس انعدام الثقة العميق والمتراكم عبر عقود. الكرد وفقاً لقراءة الكاتب يدركون اللعبة، ولا يريدون إلقاء سلاحهم الذي يمثل ضمانة وجودهم في فراغ سياسي بناء على وعود تركية غير مضمونة التطبيق. وهناك مقارنة في غاية الذكاء والأهمية يطرحها الكاتب هنا ليفسر العقلية التركية في إدارة هذه المبادرة. هو يعقد مقارنة جريئة بين ما تسعى إليه تركيا وما يفعله بنيامين نتنياهو في حربه. يقول النص أن تركيا أرادت من إطلاق مبادرة السلام هذه أن تكتسب شرعية دولية وغطاء دبلوماسيا لاجتثاث الحزب، تماما على طريقة بنيامين نتنياهو في حربه ضد حماس. الفكرة هي استخدام غطاء مكافحة الإرهاب أو رفض السلام كذريعة لتصفية الحسابات السياسية والعسكرية. ويضيف الكاتب نقطة ارتدادية قوية: إذا استمرت تركيا في هذا التعنت واستمرت في التعامل مع المبادرة بمنظور أمني استخباراتي بحت دون الاعتراف بجوهر الحقوق في القضية الكردية، فإنها ستخسر هذه اللعبة. ستظهر أمام المجتمع الدولي بأسره الذي رحب بنداء عبد الله أوجلان للسلام كطرف مخرب ومعرقل لأي استقرار في المنطقة. هذا التحليل للساحة الإقليمية والمناورات السياسية يقودنا إلى نقطة التحول الأساسية والجوهرية في النص. الكاتب يأخذنا الآن من هذه الساحة الإقليمية المشتعلة والمليئة بالمؤامرات ليعيدنا إلى الداخل السوري، وتحديداً إلى غربي كردستان. هو يصف حالة استثنائية من اليقظة والحراك القومي تعيشها المنطقة في هذا التوقيت المفصلي. هو لا يتحدث عن مجرد إدارة مدنية، بل يشدد على أن تراص الصف الكردي وتوحيد جبهتهم الداخلية تنظيمياً وسياسياً لم يعد مجرد طرف سياسي يمكن تأجيله، بل هو الشرط الأول والأساسي والوحيد لتحقيق السلام ولفرض وجودهم. وما لفت انتباهي بشدة والذي أعتبره من أقوى الأفكار في هذا المحور هو أن التوحد الكردي ومتانة تنظيمهم وفقاً لقراءة الكاتب لم يعد مصلحة كردية خالصة ومنغلقة على نفسها، بل تحول ليصبح مصلحة عليا واستراتيجية للمكونات الأخرى المتواجدة في المنطقة. الكاتب يذكر بصراحة أن أقليات مثل المسيحيين والدروز والعلويين باتوا يعلقون آمالهم في البقاء على هذا الوفاق الكردي. لكم أن تتصوروا حجم التحول. ولماذا يعلقون أمالهم؟ لأن هذه الأقليات بحسب تحليل النص تجد نفسها اليوم بعد سقوط النظام في مواجهة مباشرة مع خطر الإبادة، أو في أحسن الأحوال التهميش المطلق من قبل حكومة أحمد الشارع في دمشق، التي تتبنى توجهاً سلفياً واضحاً. لذا هم ينظرون إلى هذا الإقليم الكردي المتماسك والمسلح كمظلة حماية وحيدة متاحة لهم. وهذا بالذات يمثل تحليلاً اجتماعياً وسياسياً بالغ الأهمية ويغير النظرة التقليدية للصراع. النص الذي بين أيدينا لا يصور شمال شرق سوريا كجزيرة كردية معزولة أو مشروعاً انفصالي إثني ضيق، بل يقدمه كملاذ آمن حقيقي، مظلة عابرة للقوميات والأديان. يضيف الكاتب أن حتى الأطراف العربية العلمانية والمعتدلة التي ترفض التطرف باتت تنظر إلى شمال شرقي سوريا كمنطقة آمنة ومستقرة يمكن اللجوء إليها. الخطر الوحيد الماحق الذي يهدد هذه الواحة المتعددة من وجهة نظر النص لا يأتي من الداخل، بل من التدخلات التركية المستمرة وإصرار عنقرة الممنهج على ضرب وتدمير هذه التجربة الديمقراطية والتعددية، دائما تحت ذريعة محاربة عناصر لحزب العمال الكردستاني،
إذن، أمام كل هذه التهديدات الوجودية من دمشق وأنقرة، ما هو المخرج الذي يطرحه ريبر هابون؟ الكاتب يؤكد في نصه أن تحرر إقليم غرب كردستان وشمال شرق سوريا من أي وصاية أو إملاءات خارجية تفرض عليه هو التحدي الأكبر لتأمين هذا الملاذ. سواء كانت إملاءات من داخل سوريا عبر أطراف المعارضة الأخرى أو من خارجها عبر دول الجوار. ويختم فكرته بطرح عملي: حرية هذا القرار المستقل والتكاتف الداخلي هي الأدوات التي ستسمح للإقليم بمد قنوات دبلوماسية قوية وفعالة نحو العالم. الهدف هو الحصول على شرعية دولية قانونية تثبت مكتسباته على الأرض وتحميه من التهديدات. وكما عبر الكاتب بكلمات بليغة جدا تستحق الوقوف عندها: ذلك لن يتحقق إلا بالمرور فوق جسر من التعب والتحديات المتعددة. يا له من تعبير يختزل مسيرة طويلة من المعاناة، ويدرك تماماً أن طريق الشرعية الدولية ليس مفروشاً بالورود. بالفعل، عبارة مكثفة وتلخص الكثير. إذا أردنا أن نخرج بخلاصة مركزة تضع كل هذه القطع المتناثرة في صورة واحدة للمستمع، يمكننا القول إن النص الذي حللناه اليوم يقدم غرب كردستان بطريقة تتجاوز الجغرافيا. هو لا يقدمه كبقعة على الخريطة السورية، بل كحجر زاوية جيوسياسي تعتمد عليه أطياف واسعة جدا من المكونات والأقليات التي تبحث يائسة عن طوق نجاة في بحر من التطرف الديني والقومي. كما أن هذا الإقليم بحسب الكاتب يعمل كمؤشر دقيق وحساس يعكس التحولات العميقة التي تتشابك فيها مصالح دول كبرى. نحن نتحدث عن الولايات المتحدة الأمريكية، تركيا، إسرائيل، وصولاً إلى الحركات المسلحة والتغيرات الجذرية في هويات الأنظمة الحاكمة في المنطقة. وهذا يفسر تماماً لماذا يعتبر فهم هذا النص وتفكيك أفكاره أمراً حيوياً لأي شخص يتابعنا ويسعى ليكون ملماً بخفايا السياسة اليومية في الشرق الأوسط. ما قرأناه وناقشناه اليوم لا يقدم لنا نشرة أخبار، بل يقدم لنا منظاراً من الداخل، منظاراً يمثل رؤية قومية كردية لكيفية قراءة وتفكيك الأحداث الإقليمية المعقدة. يرينا بوضوح كيف يرتبط أصغر تفصيل محلي في مدينة حدودية بأكبر قرار دولي يتخذ في العواصم الكبرى، وكيف تبذل الجهود لبناء شرعية دبلوماسية وكيان سياسي وسط بيئة إقليمية تعتبر شديدة العداء. وهذا التحليل العميق يدفعنا في النهاية لطرح فكرة استفزازية للتأمل، فكرة تبني على ما قدمه الكاتب في نصه، ولكنها توسع الأفق الزمني والسياسي قليلاً. ما هي هذه الفكرة؟ إذا كان نجاح واستمرار التجربة في شمال شرق سوريا كما يطرح ريبر هابون يعتمد بشكل كبير وأساسي على قدرة هذا الكيان على توفير مظلة حماية عابرة للقوميات والأديان، تحمل أقليات كالمسيحيين والدروز والعلويين والعرب العلمانيين هرباً من صراعات وأنظمة المركز التي تتجه نحو السلفية أو الاستبداد. سؤال نحولي فعلاً. فهل نحن نشهد اليوم في الشرق الأوسط البداية الفعلية لنهاية مفهوم الدولة الوطنية التقليدية، تلك الدولة بحدودها الصارمة التي رسمت قبل قرن من الزمان؟ هل من الممكن أن نكون الآن أمام حقبة تاريخية جديدة تماماً تبنى فيها التحالفات والكيانات السياسية ليس على أساس الحدود التي رسمتها اتفاقية سايكس بيكو، بل على أساس الحاجة للحماية المشتركة والمصالحة الإثنية والمدنية التي تعبر وتتجاوز هذه الحدود القديمة؟ هذا هو السؤال المفتوح الذي يتركه لنا هذا النص. سؤال ضخم فعلاً يفتح الباب أمام نقاشات جيوسياسية لا تنتهي، ويترك العقل في حالة عصف ذهني مستمر لفهم ما يجري حولنا. المعرفة رحلة لا تتوقف، والخرائط كما بدأنا حديثنا في هذه الجولة تتغير وتتبدل ولا تثبت أبداً. نتمنى أن نكون قد قدمنا لكم في هذا الغوص المعرفي مادة غنية تضيء زوايا قد تكون معتمة في مشهد شديد التعقيد والتداخل. شكراً لمرافقتكم لنا في هذه الجولة التحليلية المعمقة، ونترككم الآن لمواصلة التفكير والتأمل في هذه الخرائط المتغيرة وفي هذا المستقبل الذي يتشكل ويعاد رسمه أمام أعيننا يوماً بعد يوم.
في ظل التغيرات الكبيرة اللي بتمر فيها منطقة الشرق الأوسط، في سؤال مهم جداً بيطرح نفسه: شو هو مستقبل القضية الكردية؟ في تحليلنا اليوم رح نتعمق في كتاب السيد ريبر هابون نقد السياسة الكردية غربي كردستان أولاً، ورح نكتشف مع بعض ليش الكاتب بيشوف إن مفتاح الحل كله موجود في مكان واحد بالتحديد، وهو غربي كردستان. عشان نفهم وجهة نظر الكاتب ريبر هون بشكل كامل، رح نمشي في تحليله خطوة بخطوة من خلال 5 محاور رئيسية، يعني رح تكون هاي خارطة الطريق لنا. رح نبدأ بأهمية غرب كردستان، وبعدها رح نحكي عن التهديد التركي ودور القوى الدولية، وطبعاً أهمية الوحدة الكردية، وفي النهاية كيف ممكن يوصلوا للشرعية الدولية. الكاتب بينطلق من فرضية أساسية وهي حجر الزاوية في كل تحليله. الفرضية بتقول إنه مصير القضية الكردية كلها من أولها لآخرها مرتبط بشكل مباشر باللي بيصير في غرب كردستان أو روج آفا. هاي المنطقة بالنسبة له هي البوصلة اللي بتحدد الاتجاه. طيب ليش كل هالأهمية لغربي كردستان بالذات؟ في هذا القسم رح نستعرض كيف بيشوف الكاتب إن الموقع التاريخي والسياسي الفريد لهاي المنطقة خلاها تكون مركز الثقل في الصراع كله. وهون في نقطة جداً مثيرة للاهتمام. المصدر بيقدم لنا رؤية مختلفة لبداية الأحداث في سوريا. الكاتب بيقول إنه الحراك الكردي ما بدأ في 2011، لا، هو بدأ قبل هيك بسنوات، تحديداً في 12 آذار 2004، وهذا بيعني إنه كان حراك مستقل ومنفصل عن الصراع اللي صار بعدين بين الإخوان المسلمين ونظام الأسد. يعني اللي صار هو إنه الكرد اتبعوا استراتيجية ذكية جداً حسب المصدر. استغلوا الصراع الكبير اللي كان داير عشان يقووا حكمهم الذاتي، ومشوا في طريق وسطي، طريق علمانية معتدل، ركزوا فيه على حماية منطقتهم عشان ما تنجر للصراع الطائفي. لكن الطريق أكيد ما كان سهل، وهون مننتقل للتحدي الأكبر اللي واجههم واللي بيحددوا الكاتب بكلمتين: التهديد التركي المباشر. وهون الكاتب بيكشف عن مفارقة كبيرة جداً. شوفوا الفرق بين الكلام المعلن والهدف الحقيقي. تركيا بتحكي عن عملية سلام مع حزب العمال الكردستاني، لكن الكاتب بيشوف إنه الهدف الحقيقي اللي مش معلن هو فرض الاستسلام وتدمير كل المكاسب اللي حققها الكرد وإجبار قوات سوريا الديمقراطية على إلقاء السلاح. طيب ليش تركيا بتعمل كل هاد؟ الكاتب بيقول إنه الموضوع أعمق من مجرد سياسة. دوافع تركيا بتيجي من مخاوف وجودية عميقة. هي خايفة إنه نجاح التجربة الكردية في سوريا يكون شرارة ممكن تؤدي لتفكك تركيا نفسها، وعشان هيك هي بتسعى بكل قوتها لتدمير هاي التجربة، وطبعاً تحت غطاء وشعار محاربة الإرهاب. المشهد طبعاً مش بس لاعبين إقليميين، الوضع بصير أعقد وأعقد لما تدخل القوى الدولية على الخط، واللي بيشوف المصدر إنها حالياً عم بتعيد رسم خريطة الشرق الأوسط من جديد. ومع كل هالتغييرات منشوف وجوه جديدة بتظهر على الساحة السورية. الكاتب بيركز بشكل خاص على عودة السيد أبو محمد الجولاني، وبيشير لنقطة مهمة، وهي أنه رجع يستخدم اسمه الحقيقي أحمد الشرع، وكأنها إشارة لبداية مرحلة جديدة بالكامل. هون بتوضح الصورة الأكبر للعبة الجيوسياسية. القصة فيها مصالح دولية متشابكة، القوى العالمية وخصوصاً الغرب وإسرائيل قلقانين من النفوذ التركي اللي بيستخدم الجماعات الجهادية، وبيلمح الكاتب إنه تركيا وإيران ممكن يكونوا هما الأهداف التالية للاحتواء. وفي وسط كل هاد ممكن يتم استخدام الكرد كلاعب جديد في المعادلة، كقوة توازن استراتيجية في المنطقة. طيب، مع كل هالضغوطات الخارجية الهائلة، شو الحل؟ الكاتب يقترح أنه الحل لازم يجي من الداخل، والحل هو الوحدة الكردية. وهي نقطة مهمة جدا في تحليل الكاتب. هو بيقول إن الوحدة الكردية مش بس للكرد، لا، هي مصلحة للجميع. هي بمثابة درع حماية لكل الأقليات التانية في المنطقة، مثل المسيحيين والدروز والعلويين اللي خايفين من وصول حكومة متشددة للحكم. الفكرة هون إنه وجود إدارة كردية قوية ومنظمة مش بس بيوفر حماية، لا، هو بيقدم نموذج للاستقرار. وهذا النموذج صار يجذب المجتمعات الثانية المهددة، يعني حتى العرب العلمانيين والمعتدلين صاروا يشوفوا شمال شرق سوريا كملاذ آمن بعيد عن التطرف. طيب ممتاز، صار في واقع على الأرض، بس كيف ممكن هالواقع يتحول لاعتراف دولي رسمي؟ القسم الأخير من التحليل بيشرع الاستراتيجية اللي بيقترحها الكاتب لتحقيق هالهدف. الكاتب برسم خارطة طريق واضحة ومكونة من خطوات. العملية مش عشوائية، هي مسار مدروس.
بتبدأ أولاً بالتحرر من أي هيمنة أو إملاءات خارجية. بعدها الخطوة الثانية هي بناء قنوات دبلوماسية مباشرة مع دول العالم، والهدف النهائي هو الوصول للشرعية الدولية اللي بتضمن وبتثبت كل المكاسب اللي تحققت على الأرض. وبنوصل هون للسؤال الأخير اللي بيتركه معه الكاتب، سؤال مفتوح ومصيري. في وقت إعادة رسم خرائط المنطقة بالكامل، هل التجربة الكردية رح تقدر تثبت حالها وتفرض وجودها؟ الجواب طبعاً رح يضل في علم المستقبل. أهلاً بكل من ينضم إلينا في هذه القراءة المتعمقة الجديدة. الخريطة السياسية للشرق الأوسط لطالما كانت أشبه برقعة شطرنج معقدة جداً. معقدة للغاية، وتتغير ملامحها باستمرار. بالضبط. ولكن عندما نقترب بالعدسة نحو الجغرافيا السورية وتحديداً المناطق الشمالية، نجد أنفسنا أمام رقعة شطرنج داخل رقعة أخرى، تتداخل فيها البيادق مع القلاع بطريقة تجعل المشهد الشديد ضبابية. هو تداخل يحتاج إلى تفكيك دقيق لفهم محركاته الفعلية. وهذا ما سنحاول القيام به اليوم. قراءتنا تنطلق من مقتطفات بالغة الدسامة من كتاب يحمل عنوان، دعونا نقرأه بدقة، نقد السياسة الكردية غربي كردستان أولاً، وهو للكاتب ريبر هيبون. كتاب ريبر هابون يطرح إشكاليات جريئة جدا في هذا السياق. صحيح. ومهمتنا في هذا النقاش هي الغوص في تفاصيل هذا النص لتفكيك التشابك العميق بين المشاريع السياسية المحلية من جهة والتدخلات الدولية والأقليمية التي تلقي بظلالها الثقيلة على المنطقة من جهة أخرى. سؤال الجوهري هنا والذي يبرز بقوة في المصدر هو كيف يمكن لحركات سياسية تدعي الانتماء لقضية واحدة أن تعيش حالة من الصراع المستمر؟ ومن الذي يمسك بخيوط اللعبة فعلياً؟ وقبل أن نبدأ بتشريح هذه الأفكار، من الضروري جداً أن نضع قاعدة أساسية لهذه القراءة. نحن هنا نلعب دور الناقل والمحلل المحايد تماماً لما خطه الكاتب ريبر هون. حياد تام، نعم، لا نتبنى أي مواقف سياسية. بالتأكيد، سواء كانت تميل لليمين أو لليسار، ولا نصطف مع أي طرف. غايتنا الوحيدة هي الفهم المجرد واستكشاف زوايا الرؤية التي يقدمها المصدر بكل تجرد وموضوعية. وهذا التجرد هو المفتاح الحقيقي لقراءة أي نص سياسي نقدي. ما يقدمه الكاتب ريبر هون في هذا الكتاب ليس مجرد سرد للأحداث اليومية، بل هو محاولة لتشريح البنية الفكرية والسياسية التي تحرك تلك الأحداث. البنية الفكرية العميقة، نعم. لفهم هذا الصراع، لا بد من العودة إلى الجذور الفكرية للمشاريع المطروحة على الساحة، وهي نقطة الانطلاق في تحليل الكاتب للواقع في سوريا، أو كما يسميها في نصه غربي كردستان. وهذا يقودنا مباشرة إلى صلب التناقض الأول. الكاتب يضع مشروعين محليين في كفة الميزان: مشروع الإدارة الذاتية ومشروع المجلس الوطني الكردي. لمن يراقب المشهد من بعيد قد يبدو الخلاف محصوراً في التنافس على السلطة أو الإدارة المحلية، لكن النص يأخذنا لزاوية أعمق بكثير. يجادل بأن الصدام هو صدام مفهومي وتأسيسي. لنبدأ بمشروع الإدارة الذاتية. الكاتب يربط هذا المشروع بمرجعية أيديولوجية محددة جداً، وهي كتابات ومرافعات عبد الله أوغيلان التي صاغها من داخل زنزانته. المفهوم المركزي هنا كما يورده النص هو الأمة الديمقراطية. لنبسط هذا المفهوم المعقد لمن يتابعنا، هل يعني هذا التخلي عن فكرة الدولة القومية التقليدية لصالح نموذج مختلف تماماً؟ القراءة التحليلية للنص توضح أن مفهوم الأمة الديمقراطية يمثل ابتعاداً جذرياً عن فكرة الدولة القومية الكلاسيكية. الكاتب يشرح أن هذا المشروع لا يسعى لحل القضية بمعزل عن محيطها، بل يربطها ربطاً عضوياً بما يسميه دمقرة المجتمع ككل. بالضبط. الفكرة تدور حول خلق نظام لا مركزي مجتمعي وشامل يتيح إدارة المنطقة من خلال مجالس محلية تتجاوز الانتماءات القومية الصارمة. وفي هذا السياق
يعني يوضح ريبر هيبن بشفافية أن هذا التوجه الفكري يحمل بصمة واضحة لحزب معين. نعم، هيمنة فعلية لحزب العمال الكردستاني الذي يعتبر هذه الفلسفة جوهر مشروعه السياسي والاجتماعي. إذن نحن أمام مدرسة فلسفية تسعى لإعادة هندسة المجتمع بأسره وفق لامركزية شاملة. وفي الضفة المقابلة يقدم النص مشروع المجلس الوطني الكردي كرؤية تنطلق من منطلقات تكاد تكون معاكسة. الكاتب يشير إلى أن هذا المجلس يتبنى فكرة النظام الفيدرالي كحل أساسي. وما يلفت الانتباه في النص هو الإشارة الصريحة إلى أن هذا المشروع ليس معزولاً عن الجوار، بل هو متأثر حد التطابق بتجربة إقليم كردستان العراق. ويعتبر سياسات الحزب الديمقراطي الكردستاني هناك بمثابة النموذج المرجعي والقدوة. هذا التباين هو لب المعضلة. نحن لا نتحدث عن فصيلين يختلفان على توزيع الموارد، بل عن عقل إقليميتين مختلفتين تماماً. إحداهما تدفع باتجاه لامركزية مجتمعية تتجاوز الحدود القومية، والأخرى تطمح لبناء مؤسسات فيدرالية ذات طابع إقليمي وقومي واضح مستلهمة من نجاح التجربة في العراق. الكاتب يرى أن هذا التناقض في المرجعيات يجعل من أي محاولة للتقارب المحلي عملية في غاية التعقيد. الأسس التي يقف عليها كل طرف مصممة بطريقة تجعلها تتنافر مع الأخرى. هذا يعيدنا إلى التشبيه الذي يمكن أن نطلقه على هذه الحالة. الأمر يشبه إلى حد كبير نظام الامتيازات التجارية. الواجهة التي يراها الناس هي واجهة محلية تعمل على الأرض السورية. لكن الإدارة المركزية والقرارات الاستراتيجية والمرجعيات الفكرية تقع فعلياً خارج الحدود، سواء في جبال قنديل أو في أربيل. وهذا الاستنتاج يفتح الباب أمام النقطة الأكثر إثارة للجدل في كتاب ريبر هيب، وهي مسألة وهم القرار المستقل. تماماً. الكاتب يجادل بوضوح بأن الأطراف السورية المحلية في كلا المشروعين لا تمتلك زمام المبادرة الحقيقية. النص صريح جدا في هذه المسألة. إربرهون يقرر أن هناك هيمنة تامة للحزبين الكبيرين، حزب العمال الكردستاني والحزب الديمقراطي الكردستاني، على مفاصل القرار لدى الإدارة الذاتية والمجلس الوطني تباعاً. المعنى المباشر لهذا التحليل هو أن أي حوار بين الأطراف السورية لا يبدأ من القامشلي أو الحسكة، بل يشترط توافقاً مسبقاً بين المرجعيات الكبرى. إذا اتفقت هذه المرجعيات يمكن للبيادق أن تتحرك، وإذا اختلفت يتوقف كل شيء. الإرادة المحلية بحسب هذا الطرح مسلوبة ومقيدة بحسابات إقليمية تتجاوز الجغرافيا السورية. وما يزيد الطين بلة هو دخول أطراف دولية ثقيلة الوزن إلى هذه المعادلة المعقدة أصلاً. النص يشير إلى مساع ومحاولات حثيثة من قبل الولايات المتحدة الأمريكية وفرنسا لجمع هذه الأطراف ودفعها للتوحد. الهدف كما ينقله الكاتب هو تشكيل جبهة موحدة أو وفد واحد، وفد يمتلك رؤية مشتركة ليكون قادراً على الذهاب إلى دمشق والتفاوض من مركز قوة. لكن هذه المساعي الغربية ليست في نزهة، فهي تصطدم مباشرة بجدار سميك من التدخلات الأقليمية المضادة، وتحديداً من تركيا وإيران، اللتين توظفان نفوذها لعرقلة أي تقارب من هذا النوع. التجاذبات الدولية هنا ليست مجرد ردود أفعال، بل هي سياسات استباقية. وهنا يورد الكاتب تفصيلة زمنية وسياسية في غاية الأهمية تتعلق ببدايات عام 2025. النص يحلل دوافع إطلاق تركيا لعملية سلام في تلك الفترة، ويربطها مباشرة بخوف استراتيجي تركي من مخططات غربية أمريكية وإسرائيلية، مخططات تهدف إلى إحداث تغيير جذري في خارطة الشرق الأوسط. تركيا استشعرت أن هذا التغيير قد يمهد الطريق لدخول لاعب كردي جديد وقوي على الساحة، مما دفعها للتحرك سريعاً لترتيب أوراقها الداخلية والإقليمية قبل أن تفرض عليها وقائع جديدة. هذه النقطة بالذات يقدم فيها الكاتب تفاصيل مذهلة عن كواليس السياسة. هو يشير إلى أن تركيا بدافع من هذا القلق الاستراتيجي فتحت قنوات تواصل مباشرة مع عبد الله أوجلان في معتقله ومع قيادات حزب العمال الكردستاني. اللافت هنا هو قصة الخطاب المصور
الذي كان من المفترض أن يوجهه أوجلان في 15 من شباط من ذلك العام. بحسب الكتاب، هذا الخطاب كان مرتقباً بشدة، لكنه ألغي في اللحظات الأخيرة لأسباب غامضة. ريبر هابون يفسر هذا الإلغاء المفاجئ بأنه انعكاس لصراع عنيف خلف الكواليس داخل أروقة الحكم في تركيا. صراع بين حكومة إردوغان التي تسعى لمقاربة معينة وبين ما يعرف بالدولة العميقة التي تعارض أي حل قد ينظر إليه على أنه مساس بسيادة أو جغرافيا تركيا. هذا المستوى من التحليل الذي يقدمه النص يثبت كيف أن حدثاً محلياً أو مجرد خطاب هو في الواقع انعكاس لزلازل سياسية تحدث في عواصم أخرى. الأطراف المحلية تجد نفسها تنتظر قرارات تصنع في أقبية المؤسسات الأمنية والسياسية لدول الجوار أو القوى العظمى. وفي محاولة لتجسيد هذه الحالة المأساوية من التبعية وفقدان البوصلة المستقلة، يستخدم الكاتب تشبيهاً بليغاً جداً. يصف هذه الأطراف الكردية في ظل غياب أي مظلة أو توافق دولي بأنها كالخيمة الممزقة التي تلوقها الرياح من كل صوب وحد. الخيمة الممزقة تعبير يحمل دلالات قاسية جداً. خيمة بلا أوتاد ثابتة، كل عاصفة إقليمية قادرة على العبث بها. هذا التشبيه ينقلنا بسلاسة للحديث عن التكلفة البشرية والاجتماعية لهذه السياسات. عندما تنظر القيادات إلى الخارج، ماذا يحدث للشارع في الداخل؟ الكاتب يخصص مساحة لنقد الحالة النفسية للقاعدة الشعبية والمناخ العام الذي يغلف يوميات المناصرين لكلا المشروعين. الصورة التي يرسمها ريبر هابون للشارع هي صورة لمجتمع يعيش حالة استقطاب حادة. النص يوضح أن الجماهير وبدل من إدراك حجم التأثير الخارجي تقع فريسة سهلة في فخ التخوين المتبادل وإلقاء اللوم. مناصرو الإدارة الذاتية يتهمون أنصار المجلس الوطني، والعكس صحيح، في صراع استنزافي يومي. الكاتب يرى أن هذا العراك الداخلي يعمي الأبصار عن الحقيقة الأكبر، وهي أن استمرار هذا الانقسام ليس نابعاً من اختلاف الآراء في المقاهي أو الساحات، بل هو مفروض بقوة من خلال الضغوط العسكرية والاقتصادية التي تمارسها الدول الكبرى والإقليمية، والتي تمثل صخوراً تتحطم عليها أي إرادة شعبية عفوية للتوحد. بمعنى آخر، الشارع يغلي ويتصارع حول قضايا بينما الريموت كنترول بيد أطراف أخرى تماماً. ولتأكيد فكرة أن التوافق لا يحدث إلا بأوامر عليا، يستحضر الكتاب مثالاً تاريخياً يضع النقاط على الحروف. دعونا نستذكر ما حدث في العراق عام 2003 بعد سقوط نظام صدام حسين. الكاتب يذكرنا كيف أن الولايات المتحدة والقوى الغربية وبمجرد أن اقتضت مصالحها الاستراتيجية ذلك تدخلت بقوة، وأجبرت كلاً من الاتحاد الوطني الكردستاني والحزب الديمقراطي الكردستاني على طي صفحة الخلافات العميقة والدموية بينهما في لمح البصر. تم إجبارهما على التوحد وتشكيل وفد مشترك للذهاب إلى بغداد وترتيب شكل الدولة الجديدة. هذا المثال يطرحه الكاتب ليؤكد قاعدة صارمة: التوافقات في هذه المنطقة لا تصنع بنوايا حسنة، بل تفرض عندما تتقاطع مع مصالح القوى العظمى. هذا الاستدعاء التاريخي يخدم فكرة الكاتب المركزية في نقد الهياكل الحزبية ذاتها. إذا كانت هذه الأحزاب مجرد أدوات، فكيف تقيم تجربتها؟ ريبر هابون لا يهادن في نقده، ويقسم هذه الأحزاب إلى صنفين رئيسيين يعاني كلاهما من خلل بنيوي. الصنف الأول يطلق عليه صفة الأحزاب الهزيلة والمنعزلة. النص يصف هذه الكيانات بأنها فقدت أي صلة حقيقية بنبض الشارع ومعاناة الناس. تحولت قياداتها إلى مجرد شخصيات تبحث عن الحضور البروتوكولي، التقاط الصور في العواصم الأجنبية، والمطالبة بالحصص والمناصب، معتقدة أن الشرعية تستمد حصراً من رضا الخارج، متجاهلة تماماً أن قوتها يجب أن تنبع من الداخل. لكن المفارقة الأكبر تتجلى في تشريحه للصنف الثاني، والذي يسميه الكاتب بالأحزاب الشعبوية. على السطح قد تبدو هذه الأحزاب ناجحة، فقد استثمرت في الجماهير، خلقت آلة إعلامية مؤثرة جداً وجندت آلاف. لكن الكاتب يوجه ضربة نقدية موجعة هنا.
الاستنتاج الذي يمكننا الخروج به من النص هو أن هذا النجاح الجماهيري تحول إلى نقبة وليس إلى نعمة للمشروع المحلي. فكلما زادت قدرة هذه الأحزاب على الحشد والتأثير العاطفي على الشارع، زادت قيمتها كأداة مطيعة في أيدي القوى الخفية والمؤثرة بحسب تعبير الكاتب. التحليل الدقيق للنص هنا يظهر تراجيديا سياسية حقيقية. الأحزاب الشعبوية بامتلاكها لمفاتيح الشارع تصبح السلعة الأكثر طلباً في سوق المصالح الدولية. الدول الكبرى لا تحتاج إلى أحزاب منعزلة لا تأثير لها، بل تحتاج إلى أحزاب قادرة على توجيه الجماهير يميناً ويساراً بناءً على الإشارات الخارجية. وهكذا يتبخر الهدف الديمقراطي والتحرري، وتصبح الحاضنة الشعبية مجرد وقود لتنفيذ أجندات لا تخدم بالضرورة مصلحة المنطقة. هذا تشخيص مؤلم يضعنا أمام سؤال حتمي: هل من مخرج؟ هل يكتفي الكاتب بلعب دور الطبيب الذي يشخص المرض المستعصي ويغادر، أم أنه يطرح وصفة للعلاج؟ النص ينتقل بنا إلى مساحة أكثر عملية، مقدما ما يمكن اعتباره خارطة طريق أو مشروعا لإنقاذ ما يمكن إنقاذه. الكاتب يرى أن الحل النظري المبدئي يكمن في ضرورة تجاوز العناد الأيديولوجي ودمج مشروعي الإدارة الذاتية والمجلس الوطني في مشروع كردستاني واحد. لكنه يدرك أن التنظير لا يكفي، فينتقل إلى المتطلب الأهم والأكثر تعقيداً، وهو الهيكل العسكري. الجانب الأمني والعسكري هو حجر الزاوية في أي حل يطرحه النص. ريبر همبون يشدد على أنه لا يمكن الحديث عن مشروع سياسي موحد بوجود قوى عسكرية مشتتة أو تابعة لمرجعيات مختلفة. لذلك يطرح خيارين عمليين: إما دمج ما يعرف ببيشماركا روجافا ضمن صفوف قوات سوريا الديمقراطية، أو التوجه نحو خيار أكثر جذرية، وهو حل الهياكل الحالية وبناء جسم عسكري جديد كلياً. الشرط الأساسي الذي يضعه الكاتب لنجاح هذا الجسم العسكري هو حصوله على شرعية دولية وإقليمية واضحة، ليكون كما يصفه النص حرفياً نواة للحل السوري ككل، وليس فقط للمنطقة الشمالية. لنقف لحظة هنا لتوضيح هذه التسميات. بيشماركا روجافا وقوات سوريا الديمقراطية يمثلان حالياً الأجنحة العسكرية التي تميل كل منها لأحد المشاريع السياسية التي ذكرناها سابقاً، وهما يعملان في جغرافيا متقاربة لكن بعقائد عسكرية وتحالفات مختلفة. الكاتب يرى أن بقاء هذا الانقسام العسكري هو دعوة مفتوحة للتدخل الخارجي وللانهيار الميداني. ولحماية هذا المشروع العسكري والسياسي الموحد في حال قيامه، يعود الكاتب للتعويل على دور دولي محدد، وهو الدور الفرنسي. النص يذكر القارئ بالدور المحوري الذي لعبته فرنسا إلى جانب أمريكا وبريطانيا في فترة التسعينيات، عندما ساهمت في فرض الحظر الجوي لحماية إقليم كردستان العراق من هجمات نظام صدام حسين. الكاتب يناشد أو يستشرف دورا فرنسيا مشابها اليوم لتوفير غطاء دبلوماسي وأمني يحمي وحدة الأطراف السورية. استحضار الدور الفرنسي التاريخي ليس من باب الحنين للماضي، بل هو قراءة براغماتية لضرورة وجود ضامن دولي موثوق. الكاتب يدرك حجم التهديدات الوجودية التي تحيط بالمنطقة، ويسمي الأشياء بمسمياتها. النص يوجه أصابع الاتهام صراحة إلى سياسة إقصاء ممنهجة تقودها أطراف محلية مدعومة إقليمياً، وتحديداً ما يسميه الكاتب بحكومة الجولاني المتشددة. يجادل النص بأن هذه الحكومة تعقد مؤتمرات يصفها بالوهمية بهدف وحيد، وهو تهميش وإقصاء المكون الكردي تماماً من أي معادلة سياسية مستقبلية. والأخطر من ذلك أن الكاتب لا يرى أفعال حكومة الجولاني كاجتهادات محلية، بل يربطها ربطاً وثيقاً بأوامر تركية مباشرة. الهدف التركي كما يحلله ريبر بابون هو بذل كل جهد ممكن لمنع تكرار سيناريو العراق في سوريا. تركيا بحسب النص تستميت لمنع قيام أي شكل من أشكال الحكم الذاتي أو الإقليم الفيدرالي في الشمال السوري، وتستخدم أدواتها المحلية
لتحقيق هذه الغاية. كل هذا التفكيك لهذه التعقيدات يطرح تساؤلاً جوهرياً لكل من يتابعنا: لماذا يجب أن نهتم بكل هذه التفاصيل؟ قد يبدو الصراع محلياً، لكن الكاتب يقدم لنا درساً عميقاً في علم السياسة يتجاوز الجغرافيا السورية. القيمة الحقيقية لهذا النص تكمن في تحذيره الصارخ من ظاهرة يسميها الكاتب الحزبياتية. هذا المفهوم يصف اللحظة التي تنحرف فيها الأحزاب السياسية عن مسارها، بدلاً من أن تكون وسيلة للنضال من أجل قضايا كبرى كالديمقراطية أو حقوق الإنسان أو تحرير الأوطان، تتحول إلى غاية بحد ذاتها. يصبح هم الحزب الأول والأخير هو الحفاظ على هيكله ومكاسبه وعلاقاته الخارجية، حتى لو كان ذلك على حساب القضية التي تأسس من أجلها. عندما تتفشى الحزبياتية، تتحول قضايا الشعوب إلى مجرد أوراق مقايضة رخيصة ترمى على طاولة المفاوضات الدولية وتباع وتشترى حسب اتجاه الرياح الإقليمية. نحن أمام قراءة تشخص واقعاً مؤلماً تتصادم فيه النظريات الفلسفية البراقة كالأمة الديمقراطية والمؤسسات الفيدرالية مع جدران جيوسياسية صلبة تبنيها مصالح الدول الكبرى. رأينا كيف أن الإرادة المحلية تكاد تكون مغيبة، والشارع منقسم في معارك وهمية، بينما الأحزاب تتأرجح بين عزلة تبحث عن التقاط الصور أو شعبوية تضع رقبتها طواعية في يد الخارج. الكاتب طرح خارطة طريق تتطلب توحيداً فكرياً ودمجاً عسكرياً برعاية دولية، لكنه ربط كل ذلك بشروط تبدو أشبه بتسلق جبل شديد الانحدار. وفي ختام هذه القراءة المتعمقة لكتاب نقد السياسة الكردية غربي كردستان أولاً للكاتب ريبر هبون، لنتخيل معاً سيناريو يبني على كل ما سبق ولكنه يذهب إلى أقصى النهايات. سيناريو جذري، دعنا نقول. نعم، طالما أن هذا الاعتماد الكلي على العامل الخارجي هو السمة السائدة، ماذا لو استيقظنا غداً على زلزال جيوسياسي غير مسبوق؟ ماذا لو قررت الولايات المتحدة، فرنسا، تركيا وإيران سحب كل أشكال التدخل، الدعم والتمويل؟ وترك هذه المنطقة تواجه مصيرها بنفسها في لحظة واحدة. هل ستنهار هذه الهياكل الحزبية التي أدمنت الوصاية وتتلاشى كأنها لم تكن؟ أم أن هذا الفراغ المفاجئ والمخيف سيكون وربما للمرة الأولى هو الصدمة الكافية والفرصة التاريخية الوحيدة لولادة مشروع ديمقراطي حقيقي ومستقل؟ مشروع ينبع من الإرادة الخالصة للشارع، بعيداً عن أي إملاءات خارجية أو حسابات لبورصة المصالح الدولية. تساؤل مفتوح نتركه برسم التأمل لكل من يتابعنا. نشكر لكم مرافقتنا في هذه الرحلة التحليلية، وإلى اللقاء في قراءات متعمقة قادمة نغوص فيها أكثر في أعماق الأفكار التي تشكل عالمنا. في قلب المشهد السوري المعقد توجد قصة غالباً ما تظل في الظل: الانقسام العميق داخل الحركة السياسية الكردية نفسها. في تحليلنا اليوم سنتعمق في رؤية الكاتب ريبر هبون لنكشف عن جذور هذا الصراع المحتدم بين مشروعين سياسيين كبيرين يتنافسان على أرض واحدة ومستقبل واحد. حسناً، هذا هو السؤال المحوري: كيف يمكن لقوتين ترفعان الشعار نفسه وهو الحكم الذاتي أن تصبح عملياً أكبر عائق أمام بعضهما البعض؟ المسألة ليست مجرد لغز سياسي، بل لها تداعيات حقيقية ومؤلمة على حياة الناس هناك. دعونا نبدأ بتفكيك هذه المعادلة. لفهم الانقسام يجب أن ندرك أنه يدور حول مشروعين رئيسيين يتواجهان على الأرض. الأول هو مشروع الإدارة الذاتية، وهي القوة المسيطرة فعلياً على مناطق واسعة. والثاني هو المجلس الوطني الكردي، الذي يمثل تياراً سياسياً تاريخياً له رؤية مختلفة تماماً. لكن ما الذي يفرقهما في الجوهر حقاً؟ ما نشهده هنا يتجاوز كونه خلافاً سياسياً عابراً، إنه صدام وجودي، صراع بين رؤيتين مختلفتين تماماً لمستقبل المنطقة. يمكننا القول إن هناك روايتين مختلفتين تتنافسان على كتابة الفصل القادم من تاريخ الأكراد في سوريا. والآن
لكي نفهم هذا الصدام بعمق، يجب أن نغوص في جذوره الأيديولوجية، فهنا يكمن الاختلاف الأساسي الذي يوجه مسار كل طرف ويجعل من التقائهما في منتصف الطريق مهمة شبه مستحيلة. هنا يتضح كل شيء. من جهة لدينا الإدارة الذاتية التي تستلهم فكرها من كتابات عبد الله أوجيلان، هي تراهن على بناء مجتمع ديمقراطي من القاعدة، وتعتبر أن الأولوية هي لتغيير المجتمع وإشراك كل مكوناته حتى قبل تحقيق كيان سياسي رسمي. ومن جهة أخرى ينظر المجلس الوطني الكردي إلى تجربة إقليم كردستان العراق ويحلم بتطبيق النموذج الفيدرالي هناك، معتبراً أن بناء مؤسسات الدولة والإقليم المعترف به هو الهدف الأسمى. إنه باختصار صراع بين منطق ثورة المجتمع ومنطق دبلوماسية الدولة. لكن القصة لا تنتهي عند هذا الحد، فالانقسام الأيديولوجي ليس اللاعب الوحيد على الساحة. هناك خيوط خارجية مؤثرة، قوى إقليمية ودولية تجد في هذا الانقسام مصلحة مباشرة لها وتحركه من وراء الكواليس. لفهم سبب فشل الطرفين في التوصل إلى اتفاق، يجب أن نرفع أنظارنا ونرى الأيادي التي تحرك المشهد من الخارج. فكل قرار يتخذ في القامشلي لا يعكس فقط الإرادة الكردية المحلية، بل يعكس أيضاً توازنات ومصالح معقدة لأطراف في أنقرة وطهران وواشنطن. هنا تتضح لنا شبكة التأثيرات المعقدة. حزب العمال الكردستاني ليس مجرد حليف للإدارة الذاتية، بل هو المحرك الأيديولوجي والعمود الفقري لها. وبالمثل، الحزب الديمقراطي الكردستاني في العراق ليس مجرد داعم للمجلس الوطني، بل هو من يضع خطوطه السياسية العريضة. وفي خضم هذا الصراع بالوكالة، تحاول قوى مثل الولايات المتحدة وفرنسا أن تلعب دور الوسيط، لكن بوصلتها دائما ما تشير نحو مصالحها الخاصة. بينما تقف تركيا وإيران كقوى تعمل بنشاط على عرقلة أي تقارب كردي حقيقي قد يهدد نفوذهما في المنطقة. هذه الكلمات للكاتب ريبر هوبن تلخص جوهر المشكلة بدقة. هو يرى أن الانقسام الكردي ليس مجرد فشل داخلي، بل هو نتيجة مباشرة لسياسة خارجية متعمدة هدفها إبقاء الأكراد منقسمين ليظلوا أوراقاً يسهل استخدامها في الصراعات الإقليمية الأوسع. والتاريخ نفسه يقدم لنا الدليل الأقوى على ذلك. في العراق كانت الأحزاب الكردية متناحرة بشدة، ولم تتوحد إلا عندما فرضت الولايات المتحدة ذلك لمصلحتها في مواجهة نظام صدام حسين. وهذا يطرح سؤالاً مقلقاً: هل الوحدة الكردية ممكنة فقط عندما تخدم مصالح قوة عظمى؟ إذن، بعد تشريح هذا الانقسام المعقد، ما هي العواقب الحقيقية على الأرض؟ والأهم من ذلك، هل هناك أي طريق للخروج من هذا النفق المظلم؟ الضحية الأكبر لهذا الانقسام هو الشارع الكردي نفسه، الذي يعيش في حالة من الاستقطاب الحاد. الخطاب السائد بين الطرفين هو تبادل الاتهامات بالخيانة والتبعية لجهات خارجية، وهذه حلقة مفرغة تخفي الحقيقة الأكبر، وهي أن اللاعبين الرئيسيين غالباً ما يكونون خارج الحدود السورية. في مواجهة هذا الواقع المعقد، يقدم ريبر هوبن حلاً قد يبدو بسيطاً في ظاهره، لكنه في الحقيقة جذري في جوهره: تجاوز الانقسام من خلال مشروع كردستاني واحد وموحد. رؤية الكاتب هنا تتجاوز مجرد المصافحات السياسية. هو يدعو إلى خطوات عملية وجريئة: دمج القوات العسكرية تحت قيادة مشتركة، وتشكيل جبهة دبلوماسية واحدة تتحدث بصوت واحد إلى العالم. الهدف ليس فقط إنهاء الصراع الداخلي، بل خلق كيان قوي يستطيع أن يفرض نفسه كلاعب حقيقي على الساحة، بدلاً من أن يظل مجرد أداة في أيدي الآخرين. وفي نهاية المطاف، الدعوة هنا هي لثورة في الوعي السياسي، الانتقال من الولاء الضيق للحزب أو الأيديولوجيا إلى الانتماء الواسع لمشروع وطني جامع. وهذا يتطلب من القادة والقواعد على حد سواء التفكير بما هو أبعد من مصالحهم المباشرة، والنظر إلى الصورة الأكبر، إلى مستقبل الشعب الكردي بأكمله. وهكذا نصل إلى السؤال الجوهري الذي يواجه الأكراد في سوريا اليوم: هل سيستمرون في لعب الدور المرسوم لهم في لعبة الأمم الكبرى، أم سيتمكنون من تمزيق هذا السيناريو وكتابة قصتهم الخاصة بأيديهم؟ الإجابة على هذا السؤال لن تحدد مصيرهم فحسب، بل قد تعيد تشكيل خريطة المنطقة بأكملها.
أهلاً بكل من ينضم إلى هذه الرحلة الفكرية الجديدة في غوصنا المعرفي. هنالك تساؤل يفرض نفسه دائماً عندما نتأمل في التاريخ البشري. تساؤل جوهري ومحوري وربما قاسي بعض الشيء. هو قاسي جدا في الواقع. بالضبط. ماذا يحدث عندما يقرر الكاتب أو الفنان، ذلك الكيان الذي يفترض به أن يكون حراً ومحلقاً خارج السرب، أن يبيع إبداعه لسلطة سياسية؟ نعم. ماذا يتبقى من جوهر الفن عندما يتحول من مساحة للتعبير الإنساني المطلق إلى، دعنا نقول، مجرد بوق يردد صدى الإيديولوجيات؟ هذا التحول بحد ذاته مأساة. في غوصنا المعرفي اليوم لدينا مادة دسمة واستثنائية تجيب عن هذه التساؤلات بشفافية تامة، وربما بصراحة قد تكون موجعة للبعض. نعتمد اليوم على مقال عميق جدا للكاتب ريبر هابون. المقال يحمل عنوانا لافتا، وهو آفة المبدع المرتهن لأحد طرفي النزاع الكرديين. عنوان جريء جدا. وهذا المقال مأخوذ من كتاب مهم يحمل عنوان نقد السياسة الكردية غرب كردستان أولاً. مهمتنا في هذه الجولة التحليلية هي استكشاف وتفكيك تلك الديناميكية المعقدة والشائكة بين النخب الثقافية والكيانات السياسية. وكيف يمكن للإبداع أن ينحرف عن مساره التنويري ليصبح مجرد أداة تخدم مصالح ضيقة؟ صحيح. ولكن قبل أن نغوص في التفاصيل، عذراً على المقاطعة، ولكن قبل أن نبدأ في تفكيك هذه الأفكار والغوص في تفاصيلها النفسية والاجتماعية، من الضروري جداً، بل ومن الواجب المهني، أن نوضح نقطة بالغة الأهمية لمن يتابع هذا التحليل. تفضل، هذه نقطة لا بد منها. هذا النقاش معمق يطلح بحيادية تامة ومطلقة. الغاية هنا ليست على الإطلاق تبني أي موقف سياسي ولا اصطفافاً مع أو ضد أي طرف من الأطراف المذكورة في النص الأصلي. تماماً. نحن ننقل الأفكار فقط. بالضبط. نحن هنا لنقوم بنقل أمين، موضوعي وتحليلي للأفكار والرؤى التي طرحها الكاتب ريبر هابون حول المشهد السياسي والثقافي. دورنا هو قراءة ما بين السطور وفهم الظاهرة الثقافية والاجتماعية التي يصفها الكاتب دون أدنى انحياز لأي توجه سياسي أو أيديولوجي. المعرفة تقتضي التجرد التام. وهذا ما نلتزم به في هذه القراءة، للوقوف على مسافة واحدة من الجميع وتسليط الضوء على جوهر الفكرة فقط. حسناً، دعونا نفكك هذا الموضوع من بدايته. الفكرة المركزية التي يطرحها ريبر هوبون صادمة بعض الشيء، لكنها منطقية جداً عند التأمل. الكاتب يرى أن ارتهان المبدع للسلطة لا يأتي بالضرورة من إيمان حقيقي وعميق بصوابية تلك المنظومة السياسية. هذه هي النقطة المحورية. الأمر ليس دائما مسألة قناعات فكرية راسخة يدافع عنها الفنان بدمه. هو في كثير من الأحيان سعي براغماتي بحت وراء مجموعة من المنافع والامتيازات. المبدع يجد نفسه يصطف وراء منظومة معينة ليحصد ثمار هذا الاصطفاف. هذا الطرح يزيل الهالة الرومانسية عن بعض المثقفين، ويضعنا أمام تساؤل عملي حول البيئة القاسية التي تدفع المبدع لهذا الخيار. ما يلفت النظر هنا، وإذا بحثنا في السبب الجذري لهذه الظاهرة كما يطرحها النص، سنجد أن المشكلة تكمن في الفراغ، أو ما يمكن أن نطلق عليه اليتم الثقافي. اليتم الثقافي تعبير دقيق. نعم، غياب المؤسسات الثقافية المستقلة التي ترعى الثقافة وتحتضن الإبداع يخلق حالة من الجوع المؤسسي، عندما لا يجد الكاتب أو الفنان منصة مستقلة تدعمه وتقدر فنه وتوفر له الحد الأدنى من الأمان المادي والمعنوي، فإنه سيبحث عن بديل. بالضبط. ثلة من هؤلاء المبدعين يجدون أنفسهم ربما مضطرين أو مدفوعين في موقف يتطلب منهم امتداح سلطة معينة. يمكن تشبيه الأمر بنبتة تبحث عن ضوء الشمس لتنمو. وإذا كانت الشمس محجوبة؟ إذا كانت الشمس، والتي تمثل هنا المؤسسات المستقلة، محجوبة تماماً، فإن هذه النبتة ستميل مرغمة نحو أي مصدر ضوء اصطناعي، حتى لو كان مصباحاً سياسياً بحتاً.
وإذا ربطنا هذا بالصورة الكبرى وبالعودة إلى التاريخ وتجارب الأمم السابقة، سنجد أن سعي النخب لتقاسم هبات السلطة ليس وليد اللحظة. هي ظاهرة تاريخية إذن. نعم، إنها ظاهرة قديمة قدم العلاقات ذاتها بين النخب الثقافية والسلطات السياسية، سواء كانت تلك السلطات إمبراطوريات عظيمة أو مجرد أحزاب محلية ذات نفوذ. هذه النقطة تأخذنا إلى مفارقة أجدها من أكثر النقاط إثارة للدهشة في تحليل الكاتب ريبر هوبون. نحن نتحدث الآن عن فكرة ضريبة الحياد. ضريبة الحياد القاسية. المرء قد يعتقد بالمنطق البسيط أن المبدع الذي يقرر الاعتكاف، الذي يرفض محاربة السلطة وفي نفس الوقت يرفض تأييدها بشراسة، بل يتخذ موقفاً هادئاً ليركز حصرياً على فنه وأدواته، سيسلم من الأذى. المنطق يقول إنه خارج اللعبة، وبالتالي لن تطاله نيرانها. لكن النصر يفاجئنا بأن هذا المبدع المعتكف يتلقى الضربات وبقسوة من كلا الطرفين. كيف يعقل أن يكون الحياد أو التركيز الصرف على الإبداع موقفاً يجلب العداء المزدوج؟ هذا التناقض يشرحه الكاتب ببراعة، وهو مبني على طبيعة السلطات الشمولية أو الإقصائية. السلطة الحاكمة تعادي هذا المبدع المعتكف لسبب بسيط جدا، هو لا يمتدحها ولا يكيل لها الثناء. صحيح. في عرف هذه السلطات عدم المديح هو بحد ذاته تمرد خفي. من ليس معي فهو ضدي، أو على أقل تقدير هو عنصر غير مفيد ولا يستحق الوجود في دائرة الضوء. وماذا عن المعارضة؟ لماذا تهاجمه هي الأخرى؟ لأن سلطة المعارضة تهاجمه وتنتقده بشراسة أيضاً، لأنها في جوهرها تابعة لسلطة أخرى تطمح للجلوس في مكان السلطة الحاكمة. هي لا تبحث عن مفكرين أحراراً ينظرون للأمور بموضوعية، بل تبحث عن ولاء أعمى. ولاء أعمى وخطاب تعبوي عالي النبرة يخدم أجندتها في الإطاحة بالخصم والوصول إلى الكرسي. بالتالي المبدع الذي يقف على الحياد يجد نفسه محاصراً، فلا هو يسلم من إقصاء السلطة القائمة ولا من تخوين السلطة المعارضة. هذا يبدو مألوفاً جداً، أليس كذلك؟ يمكن للمرء أن يرى هذا النمط حتى في حياته اليومية البسيطة. في أي نزاع تقريباً. لنتخيل معاً بيئة عمل أو حتى نزاعاً عائلياً. عندما ينقسم قسمان في صراع حاد، ويقرر شخص ما أن يبقى محايداً ويقول: أنا هنا فقط لأقوم بعملي ولن أنحاز لأحد، فجأة يجد أن كل الطرفين يحملان ضغينة ضده. الطرف الأول يراه متخاذلاً، والطرف الثاني يراه غير متعاون. إنه نفس المبدأ النفسي، لكنه مطبق على مستوى سياسي وثقافي أوسع وأكثر خطورة. المبدع المعرفي الحقيقي هنا لا يبحث عن تسجيل نقاط، بل يهتم بإخراج عمله الإبداعي بأبهى صورة ليخدم وعي المجتمع. تماماً. المبدع الحقيقي لا يجد نفسه في مواقف النفاق والتودد، وحتى عندما يمارس النقد فإن انتقاده ينطلق من منظور إصلاحي صرف هدفه تحقيق النفع للمجتمع، وليس تدمير طرف لصالح طرف آخر. وهذا يقودنا إلى الغوص أعمق في السيكولوجية التي تدفع البعض للتخلي عن هذا النبل والارتماء في أحضان التبعية. الكاتب ريبر هوبون لم يكتف بوصف الظاهرة، بل قدم تشريحاً دقيقاً عبر 5 دوافع تشرح لماذا ينشق المبدع عن منظومة ليرتمي في حضن منظومة أخرى. الدوافع هنا متداخلة بين ما هو وهمي وما هو شخصي وما هو نفسي عميق. إذن لنستعرض هذه الدوافع بتمعن، لأنها تمثل جوهر التحليل. الدافع الأول الذي يطرحه الكاتب يبدو وكأنه أزمة هوية أو قناعة وهمية تسيطر على ذهن المبدع، فكرة أن الإبداع لا يكفي وحده لإثبات الوجود، بل يجب أن يغلف بغطاء تنظيمي. نعم، الدافع الأول يتمحور حول فكرة متجذرة وربما موروثة بأن الكائن الإبداعي يجب ألا يبقى خارج الحقل السياسي ليكون مؤثراً. هناك قناعة وهمية تسيطر على بعض المبدعين بأنه لكي يكون فاعلاً وذا قيمة في مجتمعه يجب أن ينضوي تحت لواء جماعة سياسية منظمة. هو يعتقد أن إطاره الحزبي هو الجناح الذي سيحلق به نحو البروز الاجتماعي. نعم، يظن أن الفن المجرد مهما كان عظيماً هو صوت خافت يحتاج إلى مكبر صوت سياسي ليصل إلى الجماهير.
هذه القناعة تجعله يقبل التنازل عن حريته مقابل الحصول على هذا الاعتراف المؤسساتي الذي يوهمه بأنه أصبح جزءاً من حركة التاريخ. ومن هنا ننتقل بسلاسة إلى الدافع الثاني، والذي يركز على سلوك المنظومة السياسية نفسها أكثر من المبدع. المنظومة الجديدة لا تستقبل هذا المبدع المنشق لأنها تقدر قصائده أو لوحاته، بل تستقبل غضبه. الكاتب يسمي هذا استغلال الخلافات الفكرية المتراكمة. المنظومة الجديدة تستخدم حنق هذا الكاتب كأداة. بالضبط. عندما يخرج المبدع من حزبه الأول أو منظومته السابقة، غالباً ما يكون مثقلاً بالخيبات ومحارباً، وبالتالي يكون محملاً بآراء مناهضة ومشاعر غضب تتخذ طابعاً متشنجاً وفي كثير من الأحيان مغالياً جداً. والمنظومة الجديدة تراقب هذا بذكاء براغماتي شديد. هي لا تبحث عن فنه، بل تتلقفه لتستفيد من حالة الحنق الكامنة لديه. هي تعيد توجيه غضبه وتجعل منه رأس حربة إعلامية وثقافية ضد خصومها، وهذا يخدم صورتها أمام جمهورها. وما دون أن يدرك بالكامل إلى مجرد أداة إثبات في صراع لا علاقة له بالفن. هذا يأخذنا للدافع الثالث، وهو دافع يكاد يكون كوميدياً لولا مرارته، لأنه بعيد كل البعد عن المبادئ الفكرية العميقة التي يفترض أن تحرك المثقفين. الكاتب ريبر هوبون يشير إلى الخصومات الشخصية. الخصومات الشخصية، نعم، مستوى آخر من التدني. بعض الانشقاقات والارتماء في أحضان الطرف الآخر لا علاقة لها باختلاف في الرؤى الفلسفية أو السياسية، بل بنزاعات شخصية بحتة، قضايا فردية، أو ربما عدم الحصول على منصب معين. صحيح. بصراحة، هذا يذكرني بموسم الانتقالات في كرة القدم. لاعب لم يحصل على شارة القيادة في الفريق الأول أو اختلف مع المدرب، فيقوم بتوقيع عقد خيالي مع الفريق الخصم ليغيظهم. المبدأ يبدو مشابها جدا هنا. التشبيه دقيق جدا ويعكس واقع الحال. هذا الدافع يكشف عن هشاشة مرعبة لدى بعض النخب عندما تغلب المصلحة الشخصية والضغينة وتصفية الحسابات على أي مشروع إبداعي أو فكري، فإننا نكون أمام تدهور في معنى الثقافة بحد ذاته. المبدع يخرج من عباءة إلى عباءة أخرى بحثاً عن الشهرة، بحثاً عن مكاسب تتعلق بالبروز أو مكاسب مادية وسلطوية مباشرة يعتقد أن الطرف المنافس سيوفرها له نكاية بالطرف الأول. الفن هنا يصبح مجرد عملة للمقايضة في سوق الخصومات الشخصية. وماذا عن الدافع الرابع؟ يبدو أنه يلعب على وتر الخوف البشري الفطري. الكاتب يتحدث عن الخوف من التهميش، فكرة أن يظل المبدع في عداد المغمورين. هذا رعب حقيقي لأي شخص يقدم عملاً إبداعياً، فهو يريد أن يرى ويسمع. بالتأكيد هناك قناعة، وللأسف أيدتها الكثير من الوقائع في المجتمعات التي تفتقر للمؤسسات المستقلة، بأن المبدع الذي يظل خارج فلك التنازع السياسي والذي يرفض الانخراط في هذه المنظومات سيبقى على الهامش. لن يسلط عليه الضوء. لن تطبع كتبه على نطاق واسع، ولن تعرض أعماله في المهرجانات الكبرى. هذا الخوف من النسيان، الخوف من أن يفني عمره في إنتاج إبداع لا يراه أحد، يبدو محركاً طاغياً جداً. هو يختار التنازل عن استقلاليته كنوع من دفع الضرائب لضمان بقائه تحت الأضواء. لكن وأعتقد أننا نتفق هنا، الدافع الخامس هو ما يضرب في العمق السيكولوجي الدقيق. هو يلامس الجرح الحقيقي. الكاتب يتحدث عن ضعف التقدير للذات. هذا ليس مجرد خوف من التهميش الخارجي، بل هو شك داخلي عميق في قيمة العمل الإبداعي ذاته. هذا هو مربط الفرس والدافع الأهم على الإطلاق في هذا التشريح. الكاتب ريبر هوبون يغوص في العمق النفسي للمبدع المرتهن، مشيراً بوضوح إلى أن بعض هؤلاء يعانون من ضعف حقيقي في تقدير الذات الإبداعية. شك باطني؟ نعم، هناك شك باطني وربما وعي خفي لدى هذا الشخص بأن منتوجه الفني ليس بالقدر الكافي من القوة أو الجودة ليفرض نفسه منفرداً. هذا النقص أو الهشاشة الإبداعية تخلق لديه حاجة ماسة للتمويه. كيف يموه؟ ذلك يشعر بحاجة يائسة لتلك الآلة التسويقية الضخمة التي تمتلكها السلطة أو الحزب. هو يحتمي بالأقلية الإعلامية التابعة للحزب الذي يصطدل بفيئه،
ليغطي على هشاشة إبداعه بضجيج الدعاية. عندما يكون النص ضعيفاً، فإن الميكروفون العالي للحزب هو ما يجعله مسموعاً. بالضبط، هذا التحليل يفسر الكثير من التنازلات، ويفسر لماذا نرى أحياناً أعمالاً سطحية تتصدر المشهد لمجرد أنها مدعومة بآلة إعلامية حزبية. هنا يصبح الأمر مثيراً للاهتمام حقاً، لأن النص لا يكتفي بتشخيص المرض ورسم صورة قاتمة للمشهد، بل ينتقل ليقدم لنا الأمثلة الخالدة، النماذج المضيئة والمبدعين الذين كسروا هذه القاعدة القاسية ورفضوا اللعبة برمتها. أمثلة تستحق الوقوف عندها. نحن نتحدث عن شخصيات حققت طفرات مهمة عبر التنقل الجغرافي والاحتكاك المعرفي، واشتغلوا على ذواتهم دون أن يرتهنوا لأي مؤسسة ثقافية ذات توجه حزبي. الكاتب يذكر أسماء لامعة يجب أن نقف عندها وننطقها بوضوح. تفضلي. الفنان الراحل رشيد صوفي، الذي اختار طريقاً مذهلاً، حيث اعتكف بصمت تام على آلة العود واعتزل ما سواها من صراعات. والشاعر الكبير جاكر خوين، والفنان محمد شيخو، هؤلاء لم يذعنوا للسلطات المتعاقبة، بل بقوا مرابطين في خنادقهم المعرفية. هؤلاء يمثلون النقيض التام لنموذج المبدع المرتهن الذي كنا نشرح سيكولوجيته قبل قليل. ما يميز هؤلاء كما يطلح الكاتب ريبر هابون هو الإخلاص المطلق للحقل المعرفي والإبداعي. كان الفن والفن وحده هو بوابتهم للتواصل مع الآخرين. الكاتب يستخدم تعبيراً بالغ الدلالة هنا، وهو التخنق المعرفي. لفهم هذا المصطلح ببساطة يمكن تخيل أن العالم يعج بتبادل إطلاق النار السياسي، وبدلا من أن يحمل هؤلاء المبدعون السلاح مع هذا الطرف أو ذاك، قاموا بحفر خندق عميق. ليس للاختباء، لا، بل لحماية أدواتهم الفنية وموسيقاهم وقصائدهم، وعملوا بصمت وإصرار داخل هذا الخندق المعرفي الخالص. لكن المفارقة المؤلمة التي يطرحها النص هي كيف تعامل معهم محيطهم في حياتهم مقابل ما حدث بعد رحيلهم. في حياتهم لم يتم الاحتفاء بهم بالشكل اللائق، بل لم يسلموا من الانتقاد اللاذع وحتى من محاولات تصغير جهودهم وتحجيم تأثيرهم. ببساطة لأنهم رفضوا الانخراط في اللعبة السياسية وتخندقوا في إبداعهم، فدفعوا تلك الضريبة المزدوجة التي تحدثنا عنها سابقاً. لكن النص يؤكد بعبارة بليغة جداً أن الموت الجسدي لهؤلاء المعرفيين كان بمثابة إذن بولادة إبداعية متجددة وخالدة. ولادة إبداعية متجددة، هذا التعبير يبعث على الكثير من التأمل. نعم، لأن الجيل اللاحق الذي جاء بعد انقشاع غبار تلك المعارك السياسية الآنية هو من بدأ عملية التنقيب الحقيقي عن آثارهم. بعد رحيلهم تحررت أعمالهم من أحكام عصرهم السياسية الضيقة، ولم يعودوا مدانين بكونهم على قيد الحياة ويرفضون التبعية. باتت أعمالهم تقيم لجوهرها الفني الخالص والمجرد. تماماً. صوفي على سبيل المثال ترك رسائل موسيقية تكتشف اليوم وتصنع فنانين محترفين يبنون على إرثه. الشاعر جاكر خوين والفنان محمد شيخو أصبح رموزاً باقية وعلامات فارقة في الوجدان العام، لأن إبداعهم كان حقيقياً ونابعاً من تجربة إنسانية صادقة، متجاوزاً لزمن الاستقطاب الحزبي الضيق. هذا الاستعراض التاريخي يثبت أن الخلود الحقيقي في عالم المعرفة والفن لا تمنحه السلطة ولا تصنعه الآلات الدعائية مهما كانت ضخمة، بل يمنحه الإخلاص المطلق للعمل الإبداعي ذاته. إذن بعد هذا التشخيص العميق للأسباب التي تدفع للارتهان، من الخوف من التهميش إلى ضعف تقدير الذات، وبعد استعراض أمثلة المبدعين الذين اختاروا الطريق الصعب، طريق الاستقلالية والتخندق المعرفي، نصل بطبيعة الحال إلى سؤال محوري يفرضه علينا هذا النقاش المعمق: ما هو المخرج من هذه الدوامة؟ سؤال لا بد منه. في ظل غياب دولة أو مؤسسات رسمية تمتلك بنية حقيقية لرعاية الثقافة بمعزل عن الأيديولوجية، كيف يمكن بناء مناخ تنويري يحمي المبدع ويصون قلمه أو ريشته من الارتهان؟ الكاتب يضع المسؤولية هنا وبشكل مباشر وقاطع على عاتق المتنورين المعرفيين. في غياب المؤسسات الرسمية أو تقاعسها،
يصبح أخذ زمام المبادرة واجباً حتمياً على هؤلاء المثقفين المستقلين، حتى وإن كانوا هم أنفسهم يعانون من التهميش أو الإهمال المادي. الحل لا يكمن في انتظار مخلص خارجي. بل يبدأ من الداخل، من خلال التكاتف وتبادل المعرفة والتضامن الفكري. الرؤية التي يطرحها النص تتلخص في ضرورة أن يولى هؤلاء المتنورون العناية التامة بأصحاب المواهب والإدراك في المجتمع، يجب البحث عنهم. جمعهم، تنمية مهاراتهم، تدريبهم، والأهم من ذلك كله إغراق السبل والأبواب بقوة في وجه ثقافة الارتهان والتكسب داخل الهرم الحزبي والسلطوي. إنها أشبه بعملية بناء موازية تهدف إلى خلق بيئة حاضنة بديلة توفر الدعم المعنوي والفكري الذي يغني المبدع الجديد عن بيع صوته. هذا المجهود يبدو كحرب ثقافية حقيقية طويلة الأمد لبناء الوعي وتوسيع إدراك المجتمع لمعنى الجمال والفن المستقل، وهي أيضاً حرب ضد ما يسميه الكاتب الكتابة الارتزاقية. الكتابة الارتزاقية مصطلح قوي جدا. ولتبسيط هذا المصطلح القوي، الكتابة الارتزاقية تعني باختصار أن يعامل الكاتب قلمه وكأنه سيف معروض للإيجار يقاتل به في صفوف من يدفع أكثر بغض النظر عن عدالة القضية أو حقيقتها. هؤلاء الذين يطوعون أقلامهم وإبداعهم حسب الأيديولوجية السياسية هم في الحقيقة بيادق تعمل بمقولة فرق تسد. صحيح، هم يساهمون بقصد أو بغير قصد في تفتيت المجتمع ثقافياً ومعرفياً، وينجحون في تحقيق ما قد تعجز الأحزاب الشمولية عن تحقيقه بشكل مباشر. لذلك خلق هذا المناخ التنويري البديل هو السبيل الوحيد لإعطاء المبدع مناعة فكرية تحميه وتضمن استمرار جهده في بناء آفاق المجتمع، بعيداً عن صنوف الولاء للأيديولوجيات المتخشبة التي تقيد الفكر الإنساني. لقد قمت بتلخيص الفكرة ببراعة. الجهد المطلوب هو تأسيس وعي جمعي يرفض استهلاك الفن الموجه ويقدر قيمة الاستقلالية. لقد كانت هذه الجولة التحليلية مليئة بالتبصرات التي تجبر المرء على إعادة النظر في الكثير مما يقرأه ويشاهده يومياً. في النهاية، الخلاصة الأساسية التي يمكن استخلاصها من مقال ريبر هابون هي بمثابة رسالة طمأنينة وأمل لكل مبدع حقيقي يصارع العزلة. رسالة للتاريخ. التاريخ والواقع يثبتان بشكل قاطع أن النصر الحقيقي والأبدي ليس أبداً لأشباه الكتاب، ولا لكتاب البلاط الذين يعيشون على فتات هبات السلطة، ولا لأصحاب الفن الزائف الذي سرعان ما يتبخر وينسى بمجرد زوال السلطة التي كانت تدعمه وتنفخ فيه. النصر الحقيقي والبقاء هو للإبداع الصادق المجرد، هو للكلمة التي تخرج من القلب معتمدة على قيمتها الذاتية دون حسابات سياسية أو تسويقية، لتستقر في القلب مباشرة. هذا هو الفن الذي يعيش طويلاً ويوجه البوصلة الإنسانية نحو الرقي. وفي ختام هذا النقاش المليء بالتفاصيل والتحليلات النفسية والتاريخية، هناك تساؤل جديد ومختلف يفرض نفسه ويستحق أن نتوقف عنده لنتأمله في صمت ونحن نربط الماضي بحاضرنا المعاصر. ما هو هذا التساؤل؟ إذا كانت الأحزاب السياسية والسلطات الشمولية هي الآلات التسويقية الكبرى في الماضي التي باعت النخب الثقافية استقلاليتها لها هربا من التهميش، ألا يضع هذا المرء أمام تساؤل مقلق حول طبيعة الآلات التسويقية اليوم؟ تقصد وسائل التواصل؟ نعم، هل أصبحت خوارزميات وسائل التواصل الاجتماعي هي السلطة الجديدة؟ وهل نشهد اليوم جيلاً جديداً من المبدعين الذين يبيعون إبداعهم ليس لإيديولوجيا سياسية بل لما تطلبه الخوارزمية، متخلين عن عمقهم الفني فقط ليحصدوا الانتشار ويتجنبوا ذات العزلة والتهميش الذي خافه من سبقهم؟ هل تحول الارتهان من الانقياد لحزب إلى الانقياد لترند يصنعه كود برمجي؟ يا لها من زاوية رؤية حديثة وعميقة جداً للظاهرة. هذا التفكير يترك المرء أمام تحد حقيقي في يومياته، ويفرض مسؤولية كبيرة تجاه ما يستهلكه الفرد من ثقافة ومعرفة. التحدي هو الوعي بما نستهلك. التحدي هو أن يبحث بوعي عن تلك الأصوات الصادقة، سواء في رفوف المكتبات أو في زوايا العالم الرقمي المزدحم،
وأن يميز بين الإبداع الحقيقي وبين الضجيج المدعوم بالآلات التسويقية، سواء كانت سياسية أو خوارزمية. شكراً لمرافقتكم لنا في هذا الغوص المعرفي. في عالم الفن والإبداع في دايماً مفترق طرق صعب بيواجه أي فنان، يا إما يكون الولاء للإبداع وبس، يا إما يختار يصطف ورا قوة سياسية معينة. في حلقتنا النهاردة هنستكشف مع بعض أزمة المبدع المرتهن زي ما بيطرحها الكاتب ريبر هون، وهنغوص في الأسباب والنتائج وكمان الحلول الممكنة للمعضلة العميقة دي. طيب، يعني إيه بالضبط كلمة ارتهان دي؟ الكاتب بيوضح إن الموضوع مش إيمان حقيقي بفكرة أو عقيدة، لا، هو أشبه بصفقة، علاقة فيها أخذ وعطاء. المبدع بياخد فيها منافع وامتيازات مقابل إنه يوجه فنه عشان يخدم أجندة معينة. يعني القصة هنا مش قناعة قد ما هي منفعة. لكن السؤال هو، إيه اللي ممكن يخلي مبدع موهوب يمشي في الطريق ده؟ الكاتب شايف إنه السبب الرئيسي هو غياب المؤسسات الثقافية المستقلة اللي ممكن ترعى المواهب دي. الفراغ الكبير ده غالباً تيجي القوى السياسية تملأه وتقدم نفسها على إنها الحاضنة الوحيدة المتاحة للإبداع. المثير في الموضوع إن التحول ده مش قرار مفاجئ. الكاتب بيشوفه على إنه رحلة من 5 خطوات، خلونا نمشي معاها واحدة واحدة. الخطوة الأولى بتبدأ بفكرة بسيطة جداً، علشان صوتك يتسمع لازم تكون تبع حد. وبعدين تيجي الخطوة التانية والتالتة لما الخلافات الفكرية أو حتى المشاكل الشخصية بتدفع المبدع إنه يسيب معسكر ويروح للمعسكر المنافس. ضيف على كده في الخطوة الرابعة الخوف من إنه يتهمش أو يتنسي لو فضل لوحده. وأخيراً، وده يمكن أعمق سبب فيهم، في الخطوة الخامسة ضعف الثقة بالنفس. الشك الداخلي ده بيخليه يدور على قوة خارجية تسوق لشغله وتديله الشرعية اللي هو حاسس إنها ناقصاه. وده بيوصلنا لنقطة مفصلية بيوصفها المصدر: في مسارين بس قدام المبدع، مفيش تالت ليهم. خلونا نستكشف مع بعض الطريقين دول اللي هم عكس بعض تماماً. وهنا الانقسام بيبان بوضوح شديد. من ناحية عندنا مبدع السلطة، كل همه الشهرة والنفوذ، بيستخدم فنه كأداة وممكن يلجأ للمدح والتملق. تأثيره مؤقت مرتبط باللحظة اللي هو فيها وبيروح أول ما السلطة اللي بيخدمها تروح. لكن على الناحية التانية خالص عندنا المبدع المستقل، هدفه الوحيد هو إنه يوصل بفنه للكمال، ولاقوا مش لسلطة ولا الحزب، ولاقوا للمعرفة والفن نفسه. بيفضل في خنادق المعرفة زي ما الكاتب يوصفه عشان في النهاية يترك إرث حقيقي، إرث يتجاوز الزمن. وعلشان يأكد على الفكرة دي، الكاتب بيجيب لنا أمثلة لأسماء فضلت خالدة في الذاكرة، فنانين زي الرسام رشيد صوفي والشاعر جاك رخوان والمطرب محمد شيخو. هو شايف إن المبدعين دول لأنهم فضلوا مخلصين لفنهم وبس، تقديرهم الحقيقي ما جاش إلا بعد ما رحلوا، وكأن موتهم الجسدي كان إعلان عن ولادتهم الإبداعية المتجددة والخالدة. طيب، بعد ما شخصنا المشكلة وعرضنا النموذج المثالي للمبدع المستقل، الكاتب مش بيسيبنا كده في حيرة، بالعكس بينتقل عشان يقترح مبادرة عملية، خطة للخروج من المأزق ده ورسم طريق جديد للإبداع الحر. وهنا بيطرح الكاتب السؤال الجوهري: في ظل غياب دولة راعية أو مؤسسات ثقافية حقيقية، يا ترى إيه الحل؟ إزاي ممكن نحمي الإبداع من سيطرة السياسة؟ الإجابة حسب رأي الكاتب موجودة في مبادرة يقودها المثقفين والمهمشين نفسهم. الفكرة مش مجرد تجمع وخلاص، دي دعوة عشان نجمع المواهب، نطورها وندربها، والأهم من كل ده نخلق مناخ تنويري جديد، مناخ يبني حصانة ومناعة ضد الاستقطاب الحزبي ويسمح للإبداع الحقيقي إنه يكبر ويزدهر عشان يفيد المجتمع كله. والهدف الأسمى في النهاية هو إنه نوسع مدارك المجتمع وتقديره للجمال والفن. ودلوقتي بنوصل لخلاصة التحليل ده كله، الفكرة الأساسية اللي بيؤمن بيها الكاتب عن إيه اللي بيفضل وإيه اللي بينتهي في عالم الفن والفكر. الرسالة واضحة جداً وحاسمة: كتاب البلاط أو اللي بيكتبوا عشان يرضوا السلطة مستحيل ينتصروا على اللي بيشيلوا راية الإبداع الحقيقي بعيد عن أي نفاق أو تملق. يمكن يحققوا نجاح وقتي، لكن في النهاية التاريخ له كلمة تانية خالص. وفي النهاية بيلخص الكاتب كل حاجة في جملة واحدة قوية جداً: النصر الحقيقي هو للإبداع الحقيقي، وللكلمة التي تخرج من القلب لتدخل القلب مباشرة. ده هو جوهر الفن اللي بيعيش، الفن اللي بيتجاوز كل أشكال الارتهان والمصالح المؤقتة. والتحليل ده بيسيبنا مع سؤال مهم جدا نفكر فيه:
في مجتمعاتنا النهاردة بكل الاستقطاب والضغوط اللي فيها، يا ترى إيه هو الدور الحقيقي للمبدع؟ وإزاي يقدر يحافظ على استقلاليته عشان يعمل فن يخدم الحقيقة والجمال أولاً وأخيراً؟ ماذا يحدث عندما تتحول المعارضة السياسية، أعني تلك التي ترفع شعارات التحرر والانعتاق، إلى نسخة طبق الأصل من النظام القمعي الذي تحاربه؟ هذا تساؤل مخيف بصراحة. بالضبط، هو ليس مجرد افتراض فلسفي، بل واقع مرير تعيشه الكثير من الحركات السياسية. وفي هذا الغوص التحليلي اليوم نحن أمام مادة استثنائية تفكك هذا الجرح المفتوح. مادة تغوص عميقاً في الجذور النفسية والسياسية للتبعية. صحيح، نحن نعتمد اليوم على مقتطفات من كتاب يحمل عنوان نقد السياسة الكردية غربي كردستان أولاً، وهو للكاتب ريبر هابون. الكتاب لا يكتفي أبداً بوصف السطح، بل يشرح كيف تدمر المجتمعات نفسها من الداخل. ومهمتنا هنا هي تتبع هذه الخيوط التي يطرحها الكاتب ريبر هابون. نريد أن نفهم كيف تتحول الخصومات الحزبية من مجرد، دعنا نقول، اختلاف طبيعي في الرؤى إلى آلة لتمزيق النسيج الاجتماعي، مع التركيز طبعاً على الحالة في غربي كردستان أو روجافا. وقبل أن نتعمق في هذا التحليل، من الضروري جداً توضيح نقطة محورية. نحن هنا نرتدي قبعات المحللين فقط. هدفنا هو تفكيك وقراءة الأفكار كما وردت نصاً في كتاب الكاتب ريبر هابون. تماماً، دون أي تبن أو تأييد أو حتى معارضة لأي موقف سياسي مذكور في النص. بالضبط، سواء كان الموقف يمينياً أو يسارياً. نحن ننقل الفكرة لنفهمها ونضعها تحت مجهر النقاش بكل حيادية وتجرد، لأن المعرفة تتطلب الوقوف على مسافة واحدة من الجميع. الحياد هو نافذتنا الوحيدة لرؤية الصورة الكاملة. وإذا بدأنا بالصورة التي يرسمها الكاتب ريبر هابون، سنجد أنه يذهب مباشرة إلى الجذور. هو يربط بين التبعية السياسية وما يسميه الفقر الذهني والمعيشي. هذه نقطة لافتة جدا. التبعية هنا ليست مجرد تحالف تكتيكي. لا أبداً، هي انعكاس لحالة من الإفلاس الفكري. عندما يعجز أي كيان عن إنتاج رؤية مستقلة، يصبح تابعاً تلقائياً. وهذا يوصلنا إلى فكرة مرعبة طرحها الكاتب، وهي الاستنساخ التلقائي. يعني العادة جرت أن نفترض أن المعارضة التي تولد من رحم القمع ستكون نقيضة، أليس كذلك؟ هذا هو المنطق السطحي، نعم. لكن الكاتب ريبر هابون يجادل بالعكس تماماً. هو يرى أن النظم المستبدة بسبب مناخ الخوف والرعب الذي تزرعه تخلق بتلقائية معارضات تشبهها في كل شيء. وهذه لحظة اكتشاف حقيقية في النص. المعارضة تتبنى نفس الهيكلية الصارمة ونفس عقلية الإقصاء. الذهنية تصبح خاضعة ومغلقة، لأن الفرد داخل هذا التنظيم يعتاد على انتظار التعليمات من قيادته، تماماً كما كان ينتظر أوامر السلطة القمعية. فيسلب التنظيم إرادته الحرة، وتجير هذه الإرادة لصالح الجهة التي سببت النشوء. التبعية تصبح نظاماً روحياً واجتماعياً متكاملاً. وهنا يسقط الكاتب ريبر هابون هذا التحليل على الواقع في غربي كردستان بشكل مباشر. هو يطرح أمثلة قاسية عن ارتحال الحركات الكردية لجهات خارجية. نعم، ويسمي بوضوح مراكز نفوذ مثل هولير وقنديل، وهي ليست مجرد جغرافيا، بل مراكز استقطاب تدير حرباً بالوكالة. الكاتب يرى أن هذه الحركات أصبحت مسلوبة الإرادة لدرجة الشلل، والمثال الصارخ هنا هو جهود التوحيد. محاولات توحيد البيت الداخلي الكردي. النص يذكر التدخلات الدولية، وتحديداً المحاولات الأمريكية والفرنسية لتقريب وجهات النظر. ومع ذلك، رغم تشارك الجغرافيا والمصير، عجزت هذه الأطراف عن التقدم خطوة واحدة. متى حدث التقارب؟ فقط عندما جاء الإذن. الضوء الأخضر. بالضبط، الضوء الأخضر من رعاة هذه الأحزاب في الخارج ومن الدول الإقليمية المهيمنة. الأطراف المحلية تحولت إلى بيادق بلا إرادة فعلية.
وهذا يغير طبيعة العمل الحزبي كلياً. الكاتب ريبر هايبون يستخدم مصطلحاً مدهشاً هنا، وهو الوثنية الحزبية. مصطلح عميق جدا. التحزب في أصله أداة، وسيلة لتحقيق التحرر. لكنه يتحول إلى غاية، يصبح دعنا نقول ديناً سياسياً أو وثنياً لا يسمح بمساءلتها. في هذا المناخ السام تتشوه منظومة القيم. النص يشرح كيف يقيم الفرد. الفرد الجيد والمخلص هو ذلك المشحون بالغل الذي يكرس وقته لمهاجمة الحزب الخصم وتخوينه. يا لها من مفارقة! والفرد السيء؟ الفرد السيء والمغضوب عليه هو من يتجرأ على الدعوة للوحدة أو يذكر الناس بالخطاب القومي الجامع. هذا العمل الاستراتيجي أدى إلى نتيجة كارثية أشار إليها النص. الانشغال الهستيري بشيطنة الخصم الداخلي جعلهم يتجاهلون المخاطر الوجودية الحقيقية من الأنظمة المحيطة. تركيا، إيران، دمشق وبغداد. نعم، النص يذكرها بالاسم. هذه القوة تخرج من دائرة الاستهداف الخطابي وتتفرغ الأحزاب لتدمير بعضها البعض. ولتوضيح هذا التدمير الذاتي يقدم الكاتب ريبر هابون مجازاً عبقرياً وقاسياً جداً. تقصد قصة الجردان في البرميل؟ هذا التشبيه يعلق بالذاكرة بشكل غريب. فعلاً، هو يصف أمماً ضعيفة تنوب عن أعدائها في تدمير نفسها، كأنها مجموعة جرذان محتجزة في برميل مغلق. ومع اشتداد الجوع تأكل بعضها بشراسة، والناجي الوحيد يخرج وهو يحتضر أصلاً. هذا المجاز يفكك مبدأ فرق تسد بطريقة مرعبة. المستفيد ليس أياً من الجرذان، بل من وضعها في البرميل. القوى الكبرى لم تعد بحاجة للتدخل المباشر، لأن الأطراف الداخلية تتطوع للقيام بالمهمة بأقل تكلفة. إذن نحن أمام مشهد استنزاف كامل. وما هي النتيجة المباشرة التي يطرحها الكاتب ريبر هابون لكل هذا؟ النتيجة يختزلها في مصطلح الأمية القومية. وطبعاً هو لا يقصد الجهل بالقراءة والكتابة. لا إطلاقاً، هو يتحدث عن قطيعة معرفية ووجدانية. الجماهير تشحن أيديولوجياً لدرجة فقدان القدرة على التمييز بين مصلحة الحزب الضيقة والمصلحة القومية العليا. اندثار للوعي القومي المعتدل بسبب نجاح البروباغندا الحزبية. ويصبح النقاش متمحوراً حول انتصارات وهمية على الخصم الداخلي، في حين أن الإقليم بأكمله في خطر. وهذا ينقلنا إلى الخطر الوجودي. النص يشدد على أن غرب كردستان منطقة غنية عرقياً وإثنياً واقتصادياً. غياب الروح القومية يجعل هذا الإقليم لقمة سائغة لتركيا وغيرها من القوى المتربصة. الكاتب يرجع هذا الصراع على النفوذ إلى عقلية قبلية متجذرة، لكن هناك فئة تلعب دوراً تخريبياً رئيسياً هنا، وهم من يسميهم النص أنصاف المثقفين والسياسيين. هؤلاء يمنحون الغطاء التنظيري لهذا الانقسام، إما بأجر وتمويل سياسي أو طواعاً نتيجة غسيل الأدمغة. يدافعون عن سياسات أحزابهم بشكل أعمى، وبدلاً من أن يكون المثقف جرس أنذار يصبح صدى للإرادة الحزبية المريضة. ولكن، وهذا هو المهم، النص لا يكتفي بالتشخيص المظلم. الكاتب ريبر هابون يطرح خارطة طريق للتعافي. نعم، انتقال ضروري نحو الحلول العملية لتجاوز هذا الواقع، وهو يطرح منهجية من 4 نقاط. لنفكك هذه النقاط، النقطة الأولى تتعلق بالإعلام المستقل وتأسيس قنوات إعلامية خارج السرب الحزبي. الهدف هو تشكيل رأي عام جماهيري ولوبيات تضغط على الأحزاب لإجبارها على الوحدة. وهذا الرأي العام يحتاج إلى حقائق، وهي النقطة الثانية، كشف الحقائق. فضح التعاقدان المريب بين أنصاف المثقفين والساسة. تعرية هذه العلاقة أمام الجمهور خطوة أساسية لمد جسور الثقة مع المثقفين الحقيقيين المستقلين. النقطة الثالثة تنتقل إلى الجانب الإداري، إنشاء إدارة وطنية جامعة، ليست حزباً جديداً، بل جهة رقابية، مظلة تجبر الأحزاب على تأجيل خلافاتها، خاصة في الفترات الطارئة والحساسة. مصلحة غرب كردستان يجب أن تعلو فوق كل شيء. والنقطة الرابعة والأخيرة والتي تبدو الأهم على المدى الطويل هي بناء العقل النقدي. التركيز على الجيل الشاب
بناء عقل يؤمن بالمحاسبة ولا يقدس الأشخاص أو الكيانات. هو الوحيد القادر على تفكيك البروباغندا وسؤال نفسه دائما: من المستفيد الحقيقي من هذا الانقسام؟ كخلاصة سريعة لكل هذا الغوص التحليلي، التحرر الحقيقي كما يعرضه نص الكاتب ريبر هيبون يبدأ من العقل، الانعتاق من الوثنية الحزبية ومن التبعية للخارج هو الأساس لبناء شخصية رجفائية كردستانية تقبل التعددية وتنبذ الإقصاء. النص يحذر من التاريخ، تجارب الإقصاء مآلها الاندثار، ويضرب مثالاً بحزب البعث الذي اندثر لأنه اعتمد عقلية الصوت الواحد. وهذا ربط يجعل من النص درساً أعم. الاستقطاب الحزبي والتعصب الأعمى فخ يمكن لأي مجتمع الوقوع فيه. التفكير النقدي هو الدرع الوحيد ضد التحول إلى مجرد أداة في صراعات الآخرين. وفي ختام نقاشنا، هناك فكرة استفزازية وعميقة تبنى على هذا النص وتستحق التأمل طويلاً. ما هي؟ إذا كانت الحركات المعارضة تستنسخ بتلقائية عقلية النظم المستبدة التي تقمعها، وذلك بسبب الخوف وانعدام الثقة، فهذا يجعل المرء يتساءل: هل إسقاط أي نظام قمعي هو في الواقع الجزء الأسهل من المعركة؟ سؤال ثقيل. بينما التحدي الحقيقي والمرعب هو كيفية استئصال ذلك المستبد الصغير الذي زرعه النظام داخل عقل كل فرد من أفراد المعارضة نفسها. تساؤل مفتوح نتركه للتفكير. شكراً لمرافقتنا في هذا الغوص التحليلي. مرحباً بالجميع. اليوم سنتناول بالتحليل نصاً نقدياً مهماً للكاتب ريبر هيبون يبحث فيه بعمق في مفهوم التبعية السياسية وكيف تتجلى في واقع غرب كردستان أو روجافا. هذا التحليل مأخوذ من كتابه نقد السياسة الكردية غرب كردستان أولاً، وهو يقدم تشخيصاً صريحاً ومثيراً للتفكير لأزمة يعتبرها متجذرة في العقلية السياسية والاجتماعية هناك. لنبدأ معاً في استكشاف هذه الأفكار. يفتتح ريبر هيبون نصه بهذه العبارة القوية التي هي في الحقيقة تلخيص مأساوي لجوهر المشكلة. إنها صورة قاتمة لمجتمعات أنهكها الصراع الداخلي لدرجة أنها أصبحت وبشكل لا واعي تنفذ أجندة أعدائها. هذه الفكرة تحديدا هي المحور الذي سيدور حوله كل التحليل القادم. كيف تصل الحركات السياسية إلى مرحلة من التدمير الذاتي تخدم في النهاية خصومها الخارجيين؟ حسناً، لفهم هذه الظاهرة المعقدة من الضروري أن نعود إلى جذورها. الكاتب ريبر هيبون يخصص الجزء الأول من تحليله لتعريف مفهوم التبعية السياسية وشرح الظروف التي تؤدي إلى نشأتها. إذن ما هي التبعية السياسية من وجهة نظر ريبر هيبون؟ هي ليست مجرد قرار أو موقف سياسي، بل هي أعمق من ذلك بكثير. إنها حالة نفسية ومجتمعية شاملة. هو يصفها بأنها فقر ذهني ومعيشي يولد من رحم بيئة قائمة على القمع والخوف وانعدام الثقة. والنقطة الأكثر إثارة للانتباه هنا هي فكرة أن الأنظمة المستبدة بحسب الكاتب لا تنتج معارضات حقيقية، بل تستنسخ معارضات تشبهها في بنيتها العقلية وأساليبها، وهذا ما يخلق حلقة مفرغة يصعب كسرها. وهذه الحالة تتجلى في عدة خصائص واضحة. أولاً، الولاء المطلق للجهة الخارجية التي دعمت أو ساهمت في إنشاء هذا التنظيم أو ذاك. ثانياً، وهو نتيجة طبيعية للنقطة الأولى، شلل تام في عملية اتخاذ القرار، فلا يمكن اتخاذ أي خطوة استراتيجية دون الحصول على ضوء أخضر من القوة المهيمنة. والنتيجة النهائية والأخطر هي أن هذه العقلية الخاضعة يتم استنساخها وتعميمها على المجتمع ككل، مما يضمن استمرارية التبعية عبر الأجيال. والآن دعونا ننتقل لنرى كيف يطبق الكاتب ريبر هيبون هذا الإطار النظري على الواقع الكردي بشكل خاص، وكيف يفسر من خلاله حالة الانقسام العميق الذي نراه اليوم. هنا يطرح ريبر هيبون نقطة جريئة ومباشرة. هو يرى أن الحركات الكردية على اختلاف توجهاتها، وبدلاً من أن تكون أداة للتوحيد، ساهمت بشكل مباشر في ترسيخ التفتت وفي تشويه الخطاب القومي الذي من المفترض أن يجمع الكل. ويقدم دليلاً على ذلك فشل كل محاولات التقريب الدولية، ليس بسبب عائق خارجي، بل بسبب عجز هذه الأطراف عن اتخاذ خطوة واحدة تجاه بعضها البعض دون إذن من داعميها. وهذا الجدول يوضح ببراعة الفرق الشاسع بين الخطابين.
من جهة لدينا الخطاب القومي الذي من المفترض أن يوحد الصفوف لمواجهة عدو خارجي، ومن جهة أخرى لدينا الواقع المرير الذي يصفه الكاتب، خطاب ثأري لا يركز إلا على تشويه الخصم الكردي الداخلي وتغذية الصراع بين الإخوة. ويستخدم الكاتب هذا المثل الشعبي المعروف بذكاء شديد ليصف حالة النفاق السياسية السائدة. كل طرف يتهم الآخر بالتبعية والارتهان، بينما هم جميعا من وجهة نظره يقفون في بيت من زجاج. هذه الاتهامات المتبادلة هي مجرد غطاء ومبررات لإخفاء حالة التبعية التي في الحقيقة يعاني منها الجميع. حسناً، هذا الصراع الداخلي ليس مجرد سجال سياسي عابر، لا، بل له تكلفة باهظة جداً يدفع ثمنها المجتمع الكردي وقضية الوطنية بأكملها. العواقب كما يرصدها الكاتب كانت وخيمة. أولاً، انتشار ما يسميه الأمية القومية، أي جهل الجماهير بالمفاهيم الأساسية لقضيتهم. ثانياً، تحولت الحزبية من وسيلة تنظيمية إلى ما يشبه ديناً سياسياً جديداً، حيث أصبح الولاء المطلق للحزب هو الهدف الأسمى، وهذا كله أدى إلى خلق فجوة هائلة بين الناس وبين الخطاب الوطني الحقيقي. والأسوأ من ذلك أنه وجه بوصلة العداء نحو الداخل، نحو الخصم الكردي، بدلاً من توجيهها نحو المحتل. ولتوضيح مدى فذاحتها للصراع، يستخدم ريبر هاب تشبيها صادما ومزعجا للغاية. يشبه الوضع بمجموعة من الجرذان المحبوسة في برميل، والتي تبدأ بأكل بعضها بعضا للبقاء على قيد الحياة. في النهاية، حتى من ينجو منها يخرج وهو في حالة احتضار. هذا التشبيه المؤلم يوضح أنه لا يوجد منتصر حقيقي في هذا الصراع، فالكل خاسر في النهاية. وهذا كله يقودنا إلى السؤال الجوهري والمحوري الذي يطرحه الكاتب بصوت عال. في نهاية المطاف، كل هذا الانقسام وهذه الخصومة، من هو المستفيد الحقيقي منها؟ الإجابة التي يلمح إليها واضحة، بالتأكيد ليس الشعب الكردي ولا قضيته. لكن الكاتب لا يكتفي بالنقد والتشخيص، وهذا هو الجزء الأهم. هو يقدم أيضا ما يعتبره وصفة عملية ومجموعة خطوات يمكن أن تساهم في الخروج من هذه الحلقة المفرغة. خارطة الطريق التي يقترحها ريبر هوبون تتكون من 4 خطوات رئيسية. تبدأ بإعلام حر ومستقل يكون قادراً على خلق رأي عام ضاغط يعيد الأحزاب إلى المصلحة الوطنية. الخطوة الثانية، فضح ما يسميه التعاقد غير الصحي بين مثقفي الأحزاب وسياسييها، وبالمقابل مد جسور التواصل بين المثقفين الوطنيين الحقيقيين. ثالثاً، إنشاء إدارة وطنية جامعة تكون مظلة للجميع وتراقب أداء الأحزاب. وأخيراً، وربما هي الأهم، الاستثمار في جيل شاب يمتلك عقلاً نقدياً يؤمن بالمحاسبة ويرفض الانصياع للدعاية الحزبية العمياء. في النهاية، كل هذه الخطوات ليست غاية بحد ذاتها، بل هي وسيلة لتحقيق هدف أسمى وأكبر، بناء إنسان جديد ومجتمع متحرر بالفعل. الهدف النهائي لكل هذا المشروع الفكري كما يوضحه الكاتب هو إنقاذ الأجيال الشابة من دوامة اليأس والإحباط. الهدف هو بناء شخصية روجافوائية كردستانية جديدة، شخصية متحررة بالكامل من عقدة التبعية، سواء كانت لهولير أو لقنديل أو لأي جهة أخرى، شخصية تنظر إلى المستقبل بأمل وثقة. وهذا المستقبل الواعد لا يبنى من فراغ، فالكاتب يرى أن هناك ركائز قوية وموجودة بالفعل يمكن البناء عليها، مثل فهم وقبول التعددية في المنطقة، وصياغة خطاب وطني يجمع ولا يقصي، والاستفادة من التنوع الغني للمجتمع وموارده الاقتصادية لبناء مستقبل أفضل. ونختتم بهذا السؤال الفلسفي العميق الذي يتركه النص يتردد في الأذهان: هل يمكن حقاً تحقيق التحرر على الأرض قبل أن يتحقق التحرر في العقول من ثقافة التبعية والانقسام؟ إنه سؤال يلخص جوهر أطروحة ريبر هوبون، ويتركنا نتفكر في العلاقة المصيرية بين حرية الفكر وحرية الأوطان. أهلا بكل من يرافقنا اليوم في هذه القراءة التحليلية المعمقة. لدينا اليوم رحلة فكرية وتاريخية وسياسية شديدة التعقيد، ولكنها في الوقت ذاته تمس جوهر ما يعنيه أن ينتمي الإنسان إلى بقعة جغرافية معينة. أهلا بك وبكل من يتابعنا. هي بالفعل رحلة شائكة. تماما. حتى لو لم يكن المتابع خبيرا في تفاصيل السياسة السورية أو الكردية، فإن ما سنقوم بتشريحه اليوم هو بمنزلة نموذج عالمي، خريطة طريق توضح كيف يتم طمس الهويات السياسية لمجتمعات كاملة عبر عقود من التهميش.
وكيف يمكن لتلك الهويات أن تصارع من أجل الولادة مجدداً من تحت ركام الأزمات والتهديدات الوجودية أيضاً؟ بالضبط، المادة الأساسية التي سنغوص فيها اليوم تستند إلى مقتطفات بالغة الجرأة للكاتب ريدر هوبون، وتحديداً من نص يحمل عنوان غياب الشخصية الروجافيوية. وهو جزء من كتابه النقد السياسة الكردية غرب كردستان أولاً. صحيح، هذا النص يضعنا أمام مرآة تاريخية لا تعكس فقط صراعات الماضي، بل تشرح التشابكات الحالية والانقسامات الداخلية والتدخلات الإقليمية. ولكن قبل أن نبدأ بتفكيك هذه السردية التاريخية، من المهم جداً أن نضع إطاراً واضحاً لمنهجيتنا في هذه القراءة. تفضل، هذه نقطة محورية. النص الذي بين أيدينا للكاتب ريبر هابون يتناول قضايا حساسة ومفصلية ومحملة بوجهات نظر وقراءات لأحداث سياسية قد تكون موضع جدل أو اختلاف كبير. نحن هنا لا نتبنى أي موقف سياسي ولا ننحاز لأي طرف أبداً. بالضبط، سواء كان يمينياً أو يسارياً. الهدف هو استعراض أفكار الكاتب كما وردت في نصه الأصلي، وفهم كيف يقرأ هو تاريخ وحاضر السياسة الكردية في سوريا. سنقوم بتحليل طروحاته بموضوعية تامة لتقديم هذه المادة المعرفية بوضوح وترك مساحة التفكير والتقييم مفتوحة أمام العقل النقدي للمستمع. وهذا هو دورنا الأساسي اليوم. وهذا يضعنا أمام السؤال الجوهري الذي يشكل خارطة الطريق لهذه الجلسة: كيف أدت التراكمات التاريخية القاسية إلى غياب هذه الهوية المستقلة؟ وكيف أصبحت الأزمات الحالية بكل دمويتها محفزاً لعودتها؟ لنبدأ من الجذور. عند الحديث عن غياب الهوية السياسية في سوريا قد يقفز الذهن فوراً إلى سنوات الحرب الأخيرة أو ربما إلى عقود حكم حزب البعث. لكن عند النظر في ملاحظات الكاتب ريبر هابون نجده يعود بنا إلى نقطة زمنية مختلفة تماماً. نقطة مفاجئة في الحقيقة. هو يربط بداية هذا التراجع بفترة إعلان الجمهورية العربية المتحدة، أي الوحدة بين سوريا ومصر بين عامي 1958 و 1961. ما الذي حدث في تلك الفترة بالتحديد ليجعلها نقطة الانهيار الأولى؟ الكاتب يرى أن تلك المرحلة لم تكن مجرد اندماج سياسي أو إداري بين دولتين، بل كانت بداية لتطبيق سياسات أحدثت صدمة عميقة ومبكرة في الوجدان الكردي السوري. صدمة استهدفت الوجود السياسي. تماماً. ريبر هابون يورد تفاصيل قاسية ليوثق هذه الفكرة، حيث تم تضييق الخناق بشكل ممنهج وغير مسبوق على النشطاء السياسيين. الأمر لم يقتصر على المراقبة، بل وصل إلى حد إصدار أوامر بمحاكمة وإعدام قيادي الحزب الديمقراطي الكردستاني في سوريا. النص يحرص على توثيق الأسماء الكاملة لهؤلاء القادة لتسليط الضوء على فداحة الحدث. نعم، فيذكر نور الدين زازا وأثمان صبري ورشيد حامو. وهذه الحملة لم تستهدف النخبة السياسية فقط، بل اتسعت لتشمل القاعدة الشعبية بأكملها. صحيح، حيث يشير النص إلى زج 5000 شخص في السجون. هذا العنف الذي ترافق مع تغيير اسم الجمهورية السورية وإضافة كلمة العربية إليها شكل إعلانا رسميا ببدء مرحلة جديدة من الإقصاء. إقصاء يسبق زمنيا كل ما عرف لاحقا في سوريا. الحديث عن اعتقال 5000 شخص في تلك الحقبة الزمنية يعكس حجما هائلا من القمع. لكن هذا يقودنا إلى المحطة التالية التي تبدو أكثر قسوة. من الناحية الإنسانية والنفسية هي الأكثر إيلاما بلا شك. نحن نتحدث عن الإحصاء الاستثنائي لعام 1962 وما عرف بالقرار 93. دعنا نتوقف هنا قليلا ونتأمل المشهد. أن ينام الإنسان وهو مواطن في بلده ويستيقظ ليجد نفسه مجردا من جنسيته ومصنفا كمهاجر غير شرعي. هذا ليس مجرد إجراء إداري، هو بتر كامن لجذور الإنسان. كيف يعيش المرء حياته اليومية وهو لا يستطيع تسجيل زواجه أو امتلاك منزل أو حتى الحصول على شهادة مدرسية رسمية؟ التجريد من الهوية الورقية هو في صميمه إعدام مدني ومحو للكينونة.
التأمل في هذا الأثر النفسي هو المفتاح الحقيقي لفهم مصطلح الغياب الذي استخدمه الكاتب في عنوان نصه. الحرمان من الجنسية خلق أجيالاً تعيش في حالة من الاغتراب الوجودي، والخوف المستمر والعجز التام أمام أبسط متطلبات الحياة. وما يوضحه النص هو أن هذا الإجراء لم يكن وليد صدفة إدارية، بل استند إلى مرجعية فكرية واضحة وموثقة. المانيفستو التأسيسي لهذا الإقصاء. بالضبط. الكاتب يحلل كيف تم اعتماد كتاب ألفه ضابط الأمن السياسي آنذاك محمد طلب هلال ليكون بمنزلة هذا البيان التأسيسي. ولتوضيح مدى خطورة الأفكار الواردة في ذلك الكتاب، يستحضر ريبر هابون اقتباساً شديد الأهمية للمناضل عصمت شريف وانلي. نعم، عصمت شريف وانلي ذهب إلى حد تشبيه كتاب محمد طلب هلال بكتاب كفاحي لأدولف هتلر. تشبيه مرعب يختزل حجم النية المبيتة للمحو الثقافي والوجودي، والذي توجج في تلك الفترة بقرارات صارمة تحظر التحدث باللغة الكردية في مؤسسات الدولة نهائياً. عندما يتم حظر لغة بأكملها وتجريد الآلاف من هويتهم بناء على مرجعيات فكرية إقصائية، فإننا نصل إلى المحور الثاني في النص، التصدع الداخلي، وهو نتيجة حتمية لهذا الضغط. دعنا نستخدم تشبيهاً هنا لتبسيط الفكرة للمتابع. إذا كان لدينا بناء هندسي ضخم وتعرض هذا البناء لضغط خارجي هائل ومستمر من كل الاتجاهات لسنوات طويلة، فإن النتيجة ليست تماسك، بل الجدران الداخلية ستبدأ حتماً بالتصدع والانهيار. هذا التشبيه ينطبق تماماً على ما يصفه الكاتب بالنسبة للحالة الكردية في سوريا. هذا الضغط التاريخي أدى إلى تشوه في البنية الداخلية، حيث باتت الشخصية السياسية هناك ترى نفسها مجرد ملحق أو امتداد للآخرين، وليست كياناً مستقلاً يمتلك قضية متمايزة. كيف يشرح الكاتب هذا التصدع الداخلي بلغة السياسة؟ النص يقدم تشخيصاً دقيقاً لهذا التصدع عبر ما يسميه بالاستقطاب الثنائي الحاد. وقبل الغوص في التفاصيل، يجب أن نوضح مصطلح الروجافية الذي استخدمه الكاتب في العنوان. نعم، من المهم توضيح مصطلح للمستمع. الكلمة مشتقة من روجافا، والتي تعني باللغة الكردية الغرب، وتشير جغرافياً إلى المناطق ذات الغالبية الكردية في شمال وشرق سوريا أو ما يعرف بغربي كردستان. واضح الفكرة. الكاتب يوضح أن الحركة السياسية في هذه المنطقة فقدت بوصلتها المحلية وأصبحت تدور في فلك أحد قطبين كبيرين خارج الحدود السورية، إما الحزب الديمقراطي الكردستاني أو حزب العمال الكردستاني. وفقاً للنص، لا توجد أحزاب كردية سورية تعمل خارج دائرتي الولاء لأحد هذين القطبين. هذا الارتهان يرسخ حالة من التبعية العمياء، حيث يصبح الفاعل السياسي المحلي مجرد منفذ لأجندات خارجية، وقد لا تتطابق هذه الأجندات بالضرورة مع مصلحة بيئته أو مجتمعه المباشر. وهنا نصل إلى نقطة مثيرة جدا للاهتمام في النص، وهي المتعلقة بالأسباب النفسية وراء هذه الانقسامات. الكاتب يطرح تفسيرا صادما بعض الشيء. فعلا، عادة عندما نقرأ عن انشقاق حزب سياسي نفترض وجود خلافات أيديولوجية عميقة أو تبايناً في البرامج الاقتصادية والسياسية، لكن ريبر هابون لا يعزو هذه الانشقاقات الدائمة وتفريخ الأحزاب الصغيرة إلى خلافات فكرية، بل يضع إصبعه على تشخيص نفسي يسميه عقدة النقص وحب الترأس. هو يصور حالة من اللهاف وراء المناصب والألقاب، حيث يفضل السياسي تهميش مصلحة المجتمع الكبرى وتأسيس حزب جديد لا وزن له، فقط ليحمل لقب رئيس حزب نكاية بالأحزاب التي استبعدته. والكاتب يدعم هذا التحليل النفسي بمثال عملي وحديث نسبياً. ماذا حدث في هذا المثال؟ هو يحلل ما تمخض عنه المؤتمر الأخير للحزب الديمقراطي الكردستاني في سوريا. الفكرة الأساسية كانت محاولة توحيد 4 أحزاب تحت مظلة واحدة، خطوة تبدو إيجابية في ظاهرها، لكن بمجرد إعلان هذا التوحد سرعان ما بدأت التصدعات، وانسحبت بعض التشكيلات لتؤسس كيانا جديدا سمي بحركة البناء الديمقراطي. انشقاق سريع بعد التوحد مباشرة. قراءة ريبر هابون لهذا الحدث لا تتناول اختلافات في الرؤية السياسية لسوريا المستقبل، بل تعتبره دليلاً قاطعاً على هشاشة هذه التحالفات.
لأنها تبنى في الأساس على النزعات المناطقية وشبكات المحسوبية. تماماً. عندما يشعر شخص ما أنه فقد منصبه السابق كأمين حزب بعد التوحد، أو عندما تشعر منطقة معينة أن تمثيلها قل لصالح منطقة أخرى، يحدث الانشقاق فوراً. النص يعتبر هذا دليلاً على غياب الكفاءة المعرفية والعلمية واستبدالها بالولاءات الضيقة التي تمنع أي فرصة حقيقية للنقد الذاتي أو التطوير. وهذا المشهد الداخلي يقودنا مباشرة إلى المحور الثالث، وهو المحور الذي يكشف حجم المأساة السياسية التي نتجت عن هذا التشتت. إذا كانت الأحزاب منقسمة على نفسها وتبحث عن ألقاب وهمية، فكيف ستدير حواراً مع العالم أو مع الحكومة في دمشق؟ النص يطرح مفارقة عجيبة هنا. يتبين أن الأطراف الكردية السورية من أجل الجلوس معاً وتشكيل وفد تفاوضي واحد احتاجت إلى تدخل دولي، وساطات من وفود فرنسية وأمريكية. لتبسيط الصورة للمستمع، الأمر يشبه جيران في الحي نفسه يختلفون على حدود سور الحديقة، ولا يستطيعون الجلوس للحديث إلا إذا تدخلت الأمم المتحدة كوسيط. التشبيه يوضح العبثية في المشهد بشكل ممتاز. كيف وصلنا إلى مرحلة أصبح فيها القرار المستقل غائباً إلى هذا الحد؟ الكاتب يشرح هذا العجز من خلال تفكيك آليات صنع القرار، أو ما يمكن تسميته بالسياسة بالوكالة. النص يرى أن المجلس الوطني الكردي في سوريا لا يمتلك أي قدرة على اتخاذ قرار سياسي أو التحرك قيد أنملة دون تلقي ضوء أخضر أو أوامر مباشرة. أوامر من أين تحديداً؟ من قيادة الحزب الديمقراطي الكردستاني المتمركز في العاصمة هولير في إقليم كردستان العراق. وفي المقابل الآخر، نجد أن حزب الاتحاد الديمقراطي في سوريا يعيش الحالة ذاتها تقريباً، إذ يرى الكاتب أن قراره مرتبط بتوجيهات قيادة حزب العمال الكردستاني المتمركز في جباء قنديل. النتيجة المأساوية التي يصولها النص هي أن الشعب في شمال وشرق سوريا يقف عاجزاً، منتظراً أن تتفق العواصم والقيادات الخارجية أولاً ليتمكن ممثلوه المحليون من اتخاذ خطوة واحدة إلى الأمام. وسط كل هذا العجز والارتهان للخارج، هل يرى الكاتب أي بصيص أمل؟ نعم، النص يتوقف عند لحظة معينة أعتبرها نقطة ضوء نادرة ومتنفساً حقيقياً. الحدث هو الزيارة العلنية التي قام بها الجنرال مظلوم عبدي، القائد العام لقوات سوريا الديمقراطية، للقاء رئيس الحزب الديمقراطي الكردستاني في إقليم كردستان مسعود البارزاني. الكاتب يصف كيف أن هذا اللقاء جعل الشارع يتنفس الصعداء، وكأن هناك أملاً حقيقياً في تجاوز الخلافات بين قطبي هولير وقنديل وتأثيراتهما على الساحة السورية، وبالتالي توحيد الصف لضمان حقوق ومستقبل المنطقة. تلك الزيارة حملت رمزية كبيرة، لأنها أظهرت أن كسر الجليد ممكن عندما تتخذ خطوات مباشرة. لكن النص سرعان ما ينقلنا من هذا التفاؤل الحذر إلى المحور الرابع، الواقع الجيوسياسي والعسكري والمتفجر الذي يحيط بتلك المنطقة. الكاتب يضعنا أمام لوحة معقدة للغاية للتحديات الراهنة. المشهد يتمثل في مرحلة ما بعد سقوط نظام الأسد، حيث تقوم هيئة تحرير الشام بتشكيل حكومة انتقالية في دمشق. وكل هذا يحدث في ظل تسارع زمني محموم وتغييرات دولية كبرى تسبق تولي دونالد ترامب ولايته الثانية في رئاسة الولايات المتحدة الأمريكية. الفراغ الذي أحدثه سقوط النظام والتغيرات في الإدارة الأمريكية جعلت المنطقة ساحة مفتوحة لتصفية الحسابات والتحركات العسكرية السريعة. وهذا يفسر التصعيد العسكري التركي المباشر الذي يفصله النص بوضوح. الكاتب يشرح كيف تسعى تركيا جاهدة لاستغلال هذا الفراغ والتحول السياسي عبر توجيه فصائل تابعة لها من مرتزقة الجيش الوطني السوري. الأهداف ليست عشوائية أبداً. الهدف الاستراتيجي المباشر هو السيطرة على سد تشرين، وهو منشأة حيوية هامة، ليكون نقطة انطلاق للهجوم على مدن تحمل رمزية تاريخية وجغرافية كبرى مثل كوباني والرقة. ولنضع هذه التحركات في سياقها الجغرافي للمتابع، الغاية التركية كما يشير النص هي ربط مناطق نفوذها ببعضها البعض، أي إيجاد حزام جغرافي متصل يربط بين مناطق عملياتها السابقة
المسمات درع الفرات وغصن الزيتون وفجر الحرية. كل هذا يهدف إلى خلق واقع ميداني جديد وقوي يمكن استخدامه لاحقاً كأوراق ضغط وتفاوض مع الحكومة الجديدة في دمشق. لكن التحليل الاستراتيجي لا يطغى على التكلفة الإنسانية الباهظة في نص ريبر هابون. الكاتب يحرص على توثيق الدماء التي تسفك نتيجة هذه التحركات. يوثق النص الاستهداف المباشر بالطيران التركي للمدنيين في محيط سد التشرين. ولعل التفصيل الأكثر إيلاماً والذي أورده الكاتب هو المجزرة التي وقعت في قرية برخبتان التابعة لمدينة كوباني. مجزرة راح ضحيتها 89 مدنياً، جميعهم من عائلة واحدة، وكان من بينهم نساء وأطفال. الكاتب يستخدم هذه الوقائع الدموية ليفكك الرواية التركية حول ما يسمى بعملية السلام. من وجهة نظره هذه العملية ليست سوى مناورة استخبارية ومراوغة تهدف إلى تخدير الرأي العام ونسف أي استقرار محتمل في شمال وشرق سوريا. كيف يمكن الحديث عن سلام في وقت يتم فيه دعم الفصائل المسلحة وتفعيل الخلايا النائمة لضرب الاستقرار الداخلي والاستمرار في قصف قواعد حزب العمال الكردستاني ومناطق سيطرة قوات سوريا الديمقراطية؟ هذا التناقض هو ما يجعل الكاتب يرفض أي رهان على تلك المساعي. وسط هذا الضغط العسكري الهائل والتهديدات الوجودية التي تحيط بالمنطقة من كل جانب، نصل إلى الذروة في تحليل النص. الكاتب لا يقدم قراءة استسلامية أبداً، بل يرى في هذه المواجهات لحظة ولادة جديدة. دفاع قوات سوريا الديمقراطية والقاعدة الجماهيرية المؤيدة لها عن منشآت حيوية مثل سد تشرين لا يقرأ في النص كمعركة عسكرية تكتيكية فقط، بل كإعلان عن بروز قوي وميداني ومستقل لما يسميه الشخصية الروجافافية. هذه الشخصية التي تعرضت لمحاولات الطمس منذ عام 1958 والتي تشوه لاحقاً بسبب ارتهان أحزابها للخارج وللقيادات في هولير وقنديل، تبدو اليوم وكأنها تدرك حقيقة واحدة: التخلص من التبعية هو الشرط الأول للبقاء والدفاع عن الوجود. الكاتب يرى أن الصمود في وجه هذه الآلة العسكرية المتطورة بمعزل عن أي حماية خارجية مضمونة هو بداية حقيقية لزوال التبعية ورسم معالم كيان محلي يمتلك زمام مبادرته. وفي ختام نصه لا يكتفي ريبر هابون بتوصيف المشهد، بل يقدم رؤية واضحة للحل. هو يعتقد أن الحل الوحيد القابل للحياة والذي سينهي عقوداً طويلة من التهميش والإقصاء والتلاعب الإقليمي هو إرساء نظام سياسي لا مركزي. اللامركزية بالنسبة للكاتب ليست مجرد مصطلح سياسي، بل هي الركيزة الأساسية التي ستسمح لمجتمعات شمال وشرق سوريا بإدارة شؤونها وتحقيق التنمية والإنعاش الاقتصادي وضمان الاستقرار، بعيداً عن انتظار الأوامر من العواصم الخارجية أو الوقوع ضحية للتجاذبات الدولية. تماماً. يا لها من قراءة مكثفة وعميقة لتاريخ ومستقبل منطقة تقف دائماً على صفيح ساخن. إذا أردنا تلخيص هذه الرحلة المعرفية للمتابع، يمكننا القول إننا تتبعنا مسار هوية سياسية تعرضت لكل أنواع الضغوط، بدءاً من القمع والمحاكمات وتجريد الآلاف من جنسياتهم في الإحصاء الاستثنائي، مروراً بمرحلة مؤلمة من التشظي الداخلي، حيث لعبت عقدة النقص وحب المناصب دوراً في ارتهان القرار المحلي لقيادات خارج الحدود. لكن هذه الهوية وبرغم كل هذا الإرث الثقيل تجد نفسها اليوم أمام فرصة تاريخية لا تعوض، فرصة تولد من رحم صمود ميداني في وجه تهديدات عسكرية بالغة التعقيد والخطورة. الرسالة الأساسية التي يمكن الخروج بها من طروحات ريبر هابون هي دعوته الصريحة والمباشرة للتحرر، التحرر الداخلي أولاً وقبل كل شيء، التخلص من التبعية والارتهان لأي جهة خارجية مهما كان مسماها، والعمل بجدية لبناء كفاءات علمية ومعرفية وإدارية قادرة على تجاوز أمراض المناطقية والمحسوبية.
تأسيس هذه المرحلة الجديدة يتطلب بناء شخصية مستقلة تماماً. شخصية تملك من الوعي ما يؤهلها للجلوس على طاولة التفاوض بندية كاملة مع دمشق لإرساء نظام لا مركزي يضمن حقوق واستقرار كافة المكونات. هذا هو جوهر ما يطرحه الكاتب لمستقبل المنطقة. ختاماً لهذه القراءة التحليلية المعمقة، وبعد تتبع كل هذه الانكسارات ومحاولات النهوض، هناك فكرة أو تساؤل عميق يفرض نفسه بقوة ونود أن نتركه للتأمل المستمر. سؤال يستحق التفكير بالفعل. إذا تمكنت هذه الشخصية المحكومة بالظروف القاسية من تجاوز تبعيتها التاريخية حقاً، ونجحت في إرساء هذا النموذج اللامركزي القائم على الإدارة الذاتية والتنمية والاستقرار في مناطقها، فهل يمكن لهذا النموذج المحلي الذي ولد من رحم أشد المعاناة وأنواع الإقصاء أن يمتد ليصبح خريطة الطريق الوحيدة لإنقاذ عموم سوريا من الانقسام والتشظي وإعادة بنائها مجدداً؟ نشكر كل من رافقنا في هذا الغوص المعرفي. أهلا بكم. اليوم رح نتناول فكرة صادمة شوي. فكرة بتقول إنه ممكن هوية سياسية تكون غائبة، مش بس ضعيفة أو مهمشة، لا، غايبة تماماً. هذا هو الطرح الأساسي للكاتب ريبر هابون في كتابه نقد السياسة الكردية غربي كردستان أولاً، وخلال الدقائق الجاية رح نتعمق في هالفكرة لنفهم أزمة الهوية والسياسة في هذيك المنطقة. سؤالنا الرئيسي اليوم بسيط في ظاهرة، لكنه بيفتح أبواب لإجابات معقدة جداً. شو هي بالضبط الشخصية الرجفائية؟ والأهم من هيك، ليش الكاتب مصر على وصفها بأنها غائبة؟ الفكرة الأساسية هون حسب رأيه طبعاً هي إنه هذه الهوية اللي كان المفروض تكون مستقلة وصاحبة قراراتها صارت مع الوقت مجرد صدى لولاءات سياسية ثانية. طيب، كيف رح نفهم هالموضوع؟ رحلتنا اليوم بتمر ب5 محطات رئيسية. رح نبدأ بتعريف الشخصية الغائبة هاي، بعدين رح نرجع بالزمن شوي لنشوف الجذور التاريخية للمشكلة، بعدها رح نحلل كيف الانقسام والتبعية السياسية زادوا الطين بلة، وقبل ما نختم رح نشوف بوادر الأمل اللي بيتكلم عنها الكاتب ونلقي نظرة على المستقبل اللي بيقترحه، وهو مستقبل قائم على اللامركزية. يلا نبدأ بالمحطة الأولى اللي هي فعلياً حجر الأساس في تحليل الكاتب كله، وهي فهم طبيعة هاي الشخصية اللي بيوصفها بأنها غائبة. إذن لما الكاتب بيستخدم مصطلح الشخصية الرجوافية، هو ما عم يحكي عن الثقافة أو اللغة الكردية، لا، هو بيقصد كيان سياسي مستقل قراره بإيده. لكن اللي صار حسب تحليله هو إنه هاي الهوية السياسية تحديداً تآكلت شوي شوي وصارت مجرد تابع لتيانات سياسية أكبر موجودة خارج حدودها. طيب، كيف وصلنا لهون؟ الكاتب بيوضح إنه هذا الغياب ما صار بين يوم وليلة، هو نتيجة مسار طويل جدا من القمع الممنهج اللي بدأ من عشرات السنين. خلونا نرجع للجذور التاريخية اللي سببت هذا الوضع. هذا الرقم 5000 وهو مش مجرد رقم أبداً، هو بيمثل عدد المعتقلين السياسيين الكرد اللي كانوا في سجون الجمهورية العربية المتحدة. رقم بيعطينا فكرة عن حجم الحملة الأمنية الشرسة اللي بحسب الكاتب كانت هي بداية النهاية للشخصية السياسية الكردية المستقلة في سوريا. هيدي السنوات القليلة كانت محورية جداً. القصة بدأت سنة 1958 مع قيام الجمهورية العربية المتحدة، وهون صار التضييق سياسة دولة. الموضوع تصاعد بشكل خطير سنة 1961 بمحاكمات شكلية لقيادات كردية معروفة زي نور الدين زازا وعثمان صبري ورشيد حمو. لكن الضربة اللي كانت قاصمة فعلا اجت سنة 1962 لما آلاف الكرد تم تجريدهم من جنسيتهم السورية وصاروا فجأة غرباء في بلدهم. وهون في اقتباس قوي جدا بيوضح خطورة الوضع. الكاتب بيستشهد بقول المناضل عصمت شريف وانلي للتأكيد على أن سياسة الدولة وقتها اللي كانت مبنية على دراسة لمحمد طلب هلال ما كانت مجرد إجراء إداري، لا، كانت عقيدة إقصائية لدرجة أنه تم تشبيهها بكتاب هتلر كفاحي. تخيلوا. لكن هل كانت كل الضغوطات من الخارج بس؟ الكاتب بيقول إنه القصة أعقد من هيك، وإنه العوامل الداخلية زي الانقسامات والتبعية السياسية كان إلها دور كبير جداً في منع ولادة شخصية كردية مستقلة. النص بيوصف لنا مشهد سياسي مفتت جداً. الأحزاب الصغيرة صارت تتكاثر بسبب اللي سماه الكاتب عقدة النقص وحب الترأس، وهذا التشتت بالنهاية أضعف الكل، والنتيجة النخبة الشابة فقدت الأمل في بناء مشروع سياسي محلي حقيقي، فتوجهت إلى الجبال كرمز للانضمام لحلقات كردية أكبر خارج حدود سوريا.
وهون تتوضح مشكلة التبعية بكل بساطة. حسب النص، المشهد السياسي الكردي في سوريا صار مقسوم بين قطبين أساسيين. الأول اللي هو المجلس الوطني الكردي بياخد قراراته من قيادة الحزب الديمقراطي الكردستاني في هولير، والثاني اللي هو حزب الاتحاد الديمقراطي بياخد توجيهاته من قيادة حزب العمال الكردستاني في قنديل. وهون بتكمن العقدة كلها. هاي التبعية المزدوجة شلت قدرة أي طرف على اتخاذ قرار سياسي محلي حقيقي. يعني لما القرارات الكبيرة بتيجي من برا سواء من هولير أو قنديل بصير شبه مستحيل تبني هوية سياسية إلها خصوصيتها نابعة من واقع المنطقة نفسها. لكن القصة ما بتنتهي عند هذا التشخيص السلبي. الكاتب بيشوف بالأحداث الأخيرة بصيص أمل، وبيشوف إنه في بوادر لولادة جديدة لهوية مستقلة. الكاتب بيحدد 3 مؤشرات بتعطي أمل. أولاً، تحركات دولية من أمريكا وفرنسا لجمع الكرد على طاولة واحدة. ثانياً، اللقاء التاريخي بين الجنرال مظلوم عبدي ومسعود البرزاني، وهو لقاء كان الكثير بيعتبره مستحيل. وأخيراً، الصمود القوي في معركة سد تشرين اللي أثبت قدرة المجتمع المحلي على الدفاع عن وجوده. هاللقاء تحديداً ما كان مجرد حدث عادي، الكاتب بيعتبره لحظة فارقة جداً أطلقت موجة كبيرة من التفاؤل بين الناس. كان مثل تنفس الصعداء وإشارة واضحة على أنه الشعب كان متعطش جداً أنه يشوف قياداته بتتجاوز الخلافات القديمة وبتشتغل لهدف واحد. ونفس الشيء بالنسبة لمعركة سد تشرين اللي بيعتبرها الكاتب حدث محوري. ما كانت مجرد انتصار عسكري، لا، كانت من وجهة نظره لحظة شكلت فيها هوية مجتمعية جديدة لكل شمال وشرق سوريا، هوية مبنية على الاعتماد على الذات ورفض فكرة إنها تكون مجرد أداة في صراعات غيرها. طيب كيف ممكن يترجم كل هاي البوادر الإيجابية لرؤية للمستقبل؟ خلونا نشوف الحل اللي بيطرحه الكاتب للخروج من أزمة الهوية والتبعية هاي. وهون بتظهر الأهمية الاستراتيجية للموضوع. الكاتب ما بيشوف إنه وجود شخصية رجوائية قوية هو مجرد ضرورة محلية للكرد في سوريا أبداً، هو بيعتبرها عامل استقرار لكل المنطقة الكردية، يعني في تركيا والعراق وإيران كمان، وهذا الشيء ممكن يغير المعادلات الجيوسياسية كلها. النص بيعطينا شبه خارطة طريق عملية لتحويل هاي الهوية الناشئة لواقع سياسي حقيقي. الخطوات بتبدأ بتوحيد الجهود السياسية وترك الخلافات، بعديها تشكيل وفد مشترك واحد يمثل الكل ويتفاوض مع دمشق، والهدف النهائي هو رسم معالم مستقبل لا مركزي بيضمن الحقوق وبيأسس لاستقرار دائم. وهيك منوصل لنهاية تحليلنا بسؤال مهم جدا، سؤال بيتجاوز حدود منطقة واحدة وبيسأل: هل ممكن مشروع اللامركزية هاد اللي انولد من رحم أزمة هوية يكون هو الحل مش بس لشمال شرق سوريا بل نموذج لسوريا كلها بالمستقبل؟ سؤال بيتركه الكاتب مفتوح وبيستاهل منا كلنا نفكر فيه. شكرا لمتابعتكم. أهلا ومرحبا بكم. الانقسام السياسي هو مش مجرد عناوين نقرأها في الأخبار، لا، بل هو واقع يومي يؤثر بشكل مباشر على حياة الملايين. في هاي الحلقة رح نتعمق معا في طبيعة الخطاب الحزبي في غرب كردستان عشان نفهم كيف هذا الخطاب تحديدا قاعد يشكل مستقبل المنطقة، والأهم من كل هذا كيف يمكن إيجاد مخرج حقيقي من هذه الأزمة. طيب، خلونا نبدأ بسؤال جوهري. ما هي التكلفة الحقيقية للانقسام السياسي؟ يعني لما الأحزاب تنشغل بصراعاتها الداخلية، مين اللي يدفع الثمن في النهاية؟ اليوم رح نكتشف مع بعض إنه الفاتورة أكبر بكثير من مجرد خلافات سياسية. الفاتورة هذه تصل إلى صميم حياة كل فرد هناك في غرب كردستان. في قلب الأزمة يحدد المصدر مشكلة أساسية بيسميها الخطاب المنغلق على نفسه. يعني تخيلوا معي، الأداة اللي المفروض إنها تنظم المجتمع وتحل مشاكله اللي هي السياسة تتحول هي نفسها إلى دائرة مغلقة من العداوات، دائرة ما تخدم أي أحد إلا الانقسام بحد ذاته. وهذا هو بالضبط ما سنبحثه الآن. حسناً، خلونا نفهم هذا المفهوم أكثر. هذا الخطاب مثل ما يوصفه المصدر هو خطاب يحافظ على طبيعة الحزب الساكنة الجامدة اللي تخاف من أي تغيير. هو يحارب أي صوت ينادي بالإصلاح لأنه بكل بساطة يعتبر نفسه رب القضية وبداية التاريخ القومي ونهايته. وفي هذه العقلية يصبح الحزب هو الغاية بحد ذاته، ويتحول الزعيم إلى رمز مقدس، يعني فوق النقد. وهنا يتضح الفرق بشكل لا يمكن أن يكون أوضح. فبينما الحزب مفروض يكون أداة للارتقاء بالمجتمع، نجد أنه في الحالة اللي يوصفها النص تحول إلى هدف بحد ذاته. وهذا التحول خطير جدا، لأنه يحول المنافس السياسي إلى عدو، ويسكر الباب أمام أي عمل مشترك أو أي مصلحة وطنية عليا. هذا الاقتباس من المصدر يلخص المأساة ببراعة،
فبدل ما تكون كل الجهود موجهة لمواجهة التحديات الخارجية الهائلة اللي هي أصلاً كثيرة، يتم استنزاف نصف الطاقة، حرفياً نصف الطاقة، في صراعات داخلية، سواء كانت هذه الصراعات حروب اقتتال في الماضي أو حروب إعلامية اليوم، وفي الحالتين النتيجة واحدة: إضعاف الموقف الكردي بشكل عام. لكن هذا الانقسام مش مجرد كلام نظري أو نقاش سياسي، لا أبداً، له وجه إنساني وله تكلفة باهظة جدا تدفع يوميا على الأرض في غرب كردستان أو روجافا. خلونا ننتقل من الإطار النظري ونشوف كيف تترجم هذه الخلافات إلى معاناة حقيقية يعيشها الناس. هذه ليست مجرد نقاط على الشاشة، هذه هي فصول المعاناة اليومية للناس هناك، من الفقر المدقع وسوء الخدمات إلى الخوف الدائم من السماء ومن المسيرات. كل هذا الواقع المرير يدفع الشباب بشكل خاص إلى الهجرة، إلى البحث عن أي مستقبل ولو كان في المجهول، لأنهم ببساطة فقدوا الأمل في أي تغيير حقيقي في ظل استمرار هذه الأزمة. وهنا نصل إلى واحدة من أكثر التبعات مأساوية وربما أكثرها إيلاما: جيل كامل، جيل ولد ونشأ في ظل الحرب بدون تعليم حقيقي أو ثقافة متينة. المصدر يحذر من أن هذا الفراغ يجعلهم فريسة سهلة جدا لتضليل والأيديولوجيات المتطرفة، وهذا يحولهم إلى أدوات في أيدي الآخرين بدل ما يكونوا هم بناء مستقبلهم. هذه الأسئلة ليست مجرد افتراضات، هذه هي الهواجس اللي تعيش في قلوب الناس هناك كل يوم. في خوف حقيقي وقلق عميق من تكرار سيناريوهات مثل أفغانستان، أو من نجاح تركيا مثلا في تدمير كل المكتسبات اللي تحققت. وهذا القلق يزيده طبعا الانقسام الداخلي الذي يجعل الجبهة الكردية أكثر هشاشة أمام هذه التهديدات الوجودية. طيب، بعد كل هذا التشخيص للمشكلة وآثارها المدمرة، هل هناك أمل؟ هل في حلول؟ النص ينتقل إلى الجانب البناء ويقدم لنا مجموعة من الحلول المقترحة، وهنا يتحول التركيز من النقد إلى محاولة رسم خارطة طريق عملية نحو التغيير. خلونا نلقي نظرة على خارطة الطريق هذه. المثير للاهتمام أنها تبدأ بالخطوة الأكثر إلحاحاً وربما الأبسط ظاهرياً: وقف الحرب الإعلامية. يعني قبل أي إصلاح هيكلي كبير لازم أولاً تهدئة الأجواء، ومن هناك تتجه الخطة نحو إصلاحات داخلية ثم توحيد الموقف وصولاً إلى تمكين العقول والكفاءات لقيادة المرحلة القادمة. إذن التغيير الحقيقي يجب أن يبدأ من الداخل. لازم الأحزاب نفسها تتحول من قلاع مغلقة إلى مؤسسات منفتحة قادرة على الاستماع للنقد والتواصل بصدق وشفافية مع الناس. كما يدعو المصدر إلى التغلب على ثقافة الانشقاقات وتوحيد الجهود في كيانات سياسية أكبر وأكثر فاعلية وتأثيراً. والآن نصل إلى النقطة المحورية، إلى ما يعتبره المصدر حجر الزاوية في أي عملية تغيير حقيقية: الدور الفاعل للمجتمع المعرفي، يعني المثقفين وأصحاب الكفاءات والخبرات. هذه الجملة هي الخلاصة، هي الرهان الحقيقي الذي يطرحه المصدر. الفكرة هي أن التغيير الجذري لن يأتي من السياسيين وحدهم، لأنهم بالنهاية جزء من المنظومة القائمة، بل يجب أن يأتي من الخارج، من ضغط مجتمع معرفي مثقف يفرض رؤية جديدة ويقدم بدائل حقيقية وواقعية. وهنا في تحذير مهم جدا: عندما ينسحب أصحاب الكفاءات من الشأن العام، هم عملياً يتركون الساحة فارغة للسذج والباحثين عن المناصب والمصالح الشخصية. هذا الانسحاب بحسب المصدر هو أحد أهم أسباب تدهور الواقع، ويجب على النخب أن تتخلى عن هذا الاعتزال وتتحمل مسؤولياتها تجاه المجتمع والوطن. كل هذه الأفكار تقودنا إلى الفكرة النهائية، وهي الحاجة الملحة لصياغة عقد سياسي جديد، عقد يعيد تعريف العلاقة بين الأحزاب والشعب ويضع المصلحة الوطنية فوق أي اعتبار آخر. هذا العقد ليس مجرد ورقة توقع، هو ميثاق أخلاقي قبل كل شيء، هو تحول ثقافي، هو التزام بالقيم الديمقراطية الأساسية والرفض للأدوات القديمة لدمرت الثقة وأدت إلى كل هذا الانقسام. وتحقيق هذا الميثاق كما يؤكد المصدر لا يمكن أن يتم بمعزل عن مشاركة فاعلة وحقيقية من أصحاب الفكر والكفاءة. إذن الهدف النهائي هو الوصول إلى هذا المشهد: أحزاب سياسية تخدم الناس وليس العكس، أحزاب تصبح مرآة تعكس طموحات المجتمع وقوته، لا مصدراً لضعفه وانقسامه. ونختم بهذا السؤال اللي يبقى مفتوحاً: فبعد كل هذا التحليل يضع المصدر الكرة في ملعب المجتمع نفسه، وتحديداً في ملعب نخبة الفكرية. فهل يمتلك هذا المجتمع القدرة على الضغط والمبادرة لإجبار الأحزاب على تغيير مسارها؟ المستقبل كله
يعتمد على الإجابة على هذا السؤال. لطالما شكلت الكلمات واللغة الأداة الأقوى في بناء الحضارات وهدمها. ولكن هل توقفنا يوماً لنتأمل كيف يمكن للخطاب السياسي وتحديداً الخطاب الحزبي المغلق أن يعيد تشكيل وعي مجتمع بأكمله؟ بل وكيف يمكن أن يحدد مسار حاضره ومستقبله؟ مرحباً بكم في جلستنا المعرفية الجديدة. اليوم ننطلق في غوص تحليلي دسم نتناول فيه نصاً بالغ الأهمية للكاتب والباحث ريبرد هابون تحت عنوان أثر الخطاب الحزبي على الذهنية الكردية في غرب كردستان. مهمتنا في هذه القراءة المعمقة ليست مجرد سرد أحداث سياسية جافة، بل هي أعمق من ذلك بكثير، هي محاولة جادة للفهم. بالضبط، هي محاولة حقيقية لفهم التحديات التاريخية العميقة التي واجهت الذهنية الكردية. والأهم من ذلك كله أننا سنركز بشكل أساسي على ملامح التعافي ومساعي التآلف والوحدة الحالية التي يطرحها النص كطريق لا بد منه لتجاوز الانقسامات. وهذا التوجه نحو فهم التعافي هو أهم، هو بالضبط ما يمنح هذا النص التحليلي ثقله وقيمته. المثير للاهتمام في هذه المقاربة، كما سيلاحظ من يتابعنا، أنها لا تتوقف عند حدود التشخيص أو كما يقال عادة البكاء على الأطلال ونكش الجراح القديمة. على العكس تماماً، هي تتجاوز ذلك نحو تقديم الحلول. صحيح؟ الكاتب يقدم تشخيصاً تاريخياً ليؤسس عليه روشتة علاجية واضحة المعالم. هو يراهن بشكل قاطع على العقل وعلى دور المجتمع المعرفي في تصحيح البوصلة. نحن أمام رؤية تحاول نقل المشهد من حالة تشرذم أرهقت المجتمع لسنوات طويلة إلى مرحلة نضج سياسي وبناء توافقات وطنية متينة. حسناً، دعنا نفكك هذه الفكرة خطوة بخطوة. الكاتب يستهل نصه بتشخيص جريء لما يطلق عليه الخطاب المنغلق. وما يلفت الانتباه هنا حقاً هو وصفه الدقيق لطبيعة هذا الخطاب الحزبي الكلاسيكي، فهو يصوره ككيان يتقوقع حول أدبياته الخاصة، يقدس رموزه بشكل مبالغ فيه، بل ويحتكر حتى صفة الضحية لنفسه دونا عن الآخرين. هذا ما تقصدينه أليس كذلك؟ تماماً، يحتكر المظلومية وكأنه المتضرر الوحيد. ولد خوف مرضي من أي تغيير. عندما يعتقد تيار سياسي معين أنه يمثل البداية والنهاية للتاريخ القومي، فإن أي صوت داخلي أو خارجي يدعو للإصلاح أو يطرح رؤية مغايرة ينظر إليه فوراً كتهديد وجودي يجب إخماده. بل ويتجاوز الأمر مجرد التوجس من المختلف ليتحول الخصم السياسي في الضفة الأخرى إلى عدو، ليس منافساً سياسياً تختلف معه في البرامج والرؤى، بل عدواً حقيقي يجب تدميره وإلغاؤه، سواء باللجوء إلى القوة العسكرية إن أتيحت الفرصة، أو من خلال تسخير الآلة الإعلامية لتشويهه بالكامل. وهنا يغوص الكاتب في آليات التأثير النفسي والاجتماعي لهذا النوع من الخطاب. هو يرى أن التلقين المستمر واليومي للأتباع والمريدين يتحول بمرور الوقت إلى ما يشبه التعويضة أو النشيد المتكرر. هذا التكرار الممنهج يلغي بالتدريج أي مساحة للتفكير النقدي المستقل لدى الفرد. يمسح قدرته على التساؤل. بكل تأكيد. ومن الجدير بالذكر هنا في مقاربته التحليلية أنه يتطرق لواقع أتباع أحزاب رئيسية في الساحة الكردية مثل حزب العمال والاتحاد الوطني والديمقراطية الكردستاني. صحيح، والمقال يطرح هنا مفارقة قاسية ومؤلمة تستدعي الكثير من التفكير. الكاتب يلاحظ بواقعية أن طاقة هائلة من الكفاح، ربما نصف هذه الطاقة كما يصفها، قد استنزفت على مدى سنوات في صراعات بينية وكراهية داخلية بين هذه الأطراف، بينما كان النصف الآخر من هذا الكفاح موجهاً للنجاة، موجهاً لمواجهة سياسات طمس الهوية القاسية مثل التفريس والتتريك والتعريب التي مارستها الأنظمة المتعاقبة في الدول المحيطة لدمج الكرد قسراً ومحو ثقافتهم. ويجب أن نضع هذا الطرح في إطاره الدقيق للمستمع في جلستنا هذه. الكاتب لا يسوق هذا التحليل للتقليل من تضحيات أي طرف أو لتبني موقف ضد جهة بعينها،
إطلاقاً. هذه نقطة بالغة الأهمية ويجب التأكيد عليها. نعم، هو يفكك هذه الديناميكية التاريخية ليوضح فكرة جوهرية، يوضح كيف أن الأنظمة المحيطة والمحتلة وجدت في هذه التناقضات الداخلية فرصة ذهبية، بل واستثمرت فيها بذكاء لاختراق الصف وتعميق الأزمة. لولا هذه التناقضات وحالة الانغلاق لما تمكنت تلك الأنظمة من تعقيد المشهد بهذا الشكل. الكاتب يضع إصبعه على الجرح لتطهيره تمهيداً لمرحلة الشفاء والتآلف التي نراها تتبلور اليوم. وهذا ينقلنا بسلاسة من التحليل النظري والأيديولوجي إلى الواقع الجغرافي والإنساني. الكاتب يركز عدسته على غرب كردستان أو روجافا. هو يصف هذه المنطقة بأنها لطالما اتسمت بحيوية سياسية ونباهة قومية ملحوظة، لكنها للأسف تدفع اليوم فاتورة باهظة لتلك التراكمات من التشرذم والخطابات المنغلقة. السرد هنا مليء بتفاصيل تمس حياة الناس اليومية بشكل مباشر وقاسي. بالفعل، التفاصيل الميدانية التي يريدها النص تعكس حالة من الاغتراب العميق. الكاتب يصور لنا معاناة المواطن الذي بات يشعر بتجريده من القدرة على اتخاذ أبسط قراراته أو التأثير في مصيره. نحن نتحدث عن سردية واقعية ترزح تحت وطأة شظف العيش، التراجع الحاد في مستوى الخدمات الأساسية، انتشار الفقر وأزمات المياه المتعاقبة التي تزيد من قسوة المشهد، وحتى المخاوف من تفشي الأمراض. نعم، هذا كله يحدث في بيئة تفتقر إلى الحد الأدنى من الاستقرار المادي والنفسي. ولا يقتصر الأمر على المعاناة الاقتصادية والخدمية. الكاتب يسلط الضوء على خطر أمني مرعب يحلق حرفياً فوق رؤوس الناس، ألا وهو تربص المسيرات التركية المستمرة في سماء المنطقة. من الممكن للمرء أن يتخيل حجم الضغط النفسي الذي يعيشه المجتمع تحت هذا التهديد اليومي. وما يزيد المشهد تعقيداً كما يشير النص هو الدور السلبي للإعلام المؤدلج. الإعلام الذي يمارس تأثيراً كبيراً في ظل غياب البدائل الحقيقية، وهذا الدور السلبي يقودنا إلى واحدة من أكثر النقاط إيلاماً في التحليل، وهي مأساة الأجيال الشابة. جيل كامل نتحدث عنه هنا، جيل كامل تقريباً ضاع منذ اندلاع الأزمة في عام 2011. الكاتب يتحدث بوضوح عن هذا الجيل الذي نشأ وكبر في خضم حرب طاحنة وأزمات متلاحقة، ووجد نفسه محروماً من بيئة تعليمية مستقرة ومن الثقافة المعرفية العميقة. والنتيجة الطبيعية لهذا الفراغ التعليمي والثقافي هي أن يصبح هؤلاء الشباب فريسة سهلة لماكينة إعلامية حزبية، ماكينة تهدف إلى قولبة العقول وبرمجة الأفراد ليصبحوا مجرد أدوات لتنفيذ الأوامر، يعتمدون على مبدأ السمع والطاعة بعيداً عن أي وعي سياسي حقيقي أو تفكير نقدي. وما يزيد من خطورة هذا التغييب الممنهج للوعي هو ما يطرحه الكاتب من تداعيات اجتماعية وأمنية كارثية بدأت تطفو على السطح. النص يقرع ناقوس الخطر بشأن تفشي ظواهر لم تكن مألوفة، مثل انتشار المخدرات بين فئات الشباب المحبط. أضف إلى ذلك الانفلات الأمني والخطر الكامن والمستمر. نعم، المتمثل في وجود الآلاف من معتقلي تنظيم داعش في سجن الحسكة وعوائلهم المتواجدة في مخيم الهول، ناهيك عن الخلايا النائمة التي تتربص بالمنطقة. الكاتب لا يبالغ حين يصف المنطقة بأنها تعيش فعلياً على فوهة بركان. وفي ظل هذا الضغط الهائل والانسداد الملحوظ في الأفق السياسي، خاصة مع استمرار الأزمة السورية دون أي حل سياسي شامل يلوح في الأفق، يبرز رد فعل إنساني طبيعي ولكنه مأساوي للأسف: الهجرة، الهروب نحو المجهول. الكاتب يصف بدقة موجات اندفاع الشباب بل وعائلات بأكملها نحو القارة الأوروبية. هي رحلة بحث قاسية عن أمل يبدو مفقوداً في الداخل، وهذه الهجرة المستنزفة للطاقات تترافق مع حالة من القلق الوجودي العميق الذي يسيطر على من فضلوا أو اضطروا للبقاء. وهذا القلق الوجودي كما يوضحه النص مبرر جداً،
الكاتب يشير إلى أن جزءاً كبيراً من هذا الخوف نابع من ضبابية السياسة الأمريكية في المنطقة وعدم وضوح استراتيجيتها طويلة الأمد. وهنا يطرح النص تساؤلاً مرعباً يتردد في الأذهان في تلك الجغرافيا. ماذا لو تكرر سيناريو الانسحاب الأمريكي المفاجئ من أفغانستان هنا أيضاً؟ بالضبط، ماذا لو انهارت مكتسبات الإدارة الذاتية التي تحققت بشق الأنفس والتضحيات، وعاد الوضع ليتدحرج إلى المربع الأول، أي إلى حالة التهميش والقمع التي كانت سائدة ما قبل عام 2011؟ كل هذا التشخيص القاسي والواقع الميداني المعقد يجعلنا نتساءل: هل وصلنا إلى طريق مسدود؟ إذا كان الشباب يهاجر والمجتمع يرزح تحت الأزمات والمخاطر الأمنية تحيط بالمنطقة من كل جانب، فما هو المخرج؟ لحسن الحظ، النص لا يتركنا في هذه الدوامة المظلمة، وهنا نصل إلى النقطة الأكثر إثارة للاهتمام وإلى المحور الأكثر إشراقاً في هذه الجلسة، وهو مساعي التآلف والانفراجة السياسية الحالية. صحيح جداً. وإذا ربطنا هذا بالصورة الكبرى، فهذا يمثل نقطة التحول المركزية في تحليل الكاتب. هو يرى أنه أمام كل هذه التحديات الوجودية، أدركت الأطراف الفاعلة أخيراً أنه لا بد من التدخل الجراحي العاجل في طبيعة العلاقات الكردية. النص يبرز خطوة جوهرية ومفصلية تتمثل في اتخاذ المجلس الوطني الكردي قراراً حاسماً بالخروج من الائتلاف المدعوم من تركيا. نعم، ومقاطعته الصريحة للمؤتمرات التي تنظمها حكومة الائتلاف أو ما يعرف بحكومة الشرع في النص. ومن المثير كيف يصف الكاتب هذه المؤتمرات. هو يشبهها بأنها مجرب نسخة رديئة من المؤتمرات التي كان يعقدها أتاتورك في بدايات تأسيس الجمهورية التركية. الفكرة هنا هي أن تلك الكيانات كانت تحاول الإيهام بوجود تمثيل كردي شكلي، بينما هي في الواقع تهدف إلى طمس الحقائق واستغلال هذا الوجود كديكور سياسي فقط. خروج المجلس الوطني من هذه الدوامة يعتبر بحسب النص خطوة كبرى نحو تصحيح المسار. وهذا الانسحاب من تحالفات أثبتت عدم جدواها وتناقضها الواضح مع المصالح القومية كان بمثابة حجر الأساس الذي مهد الطريق لمساعي التآلف والتقارب التي يرصدها الكاتب بإيجابية كبيرة. النص يسلط الضوء على قرار بالغ الأهمية ترافق مع هذه الخطوات: الدعوة لوقف الحرب الإعلامية؟ تماماً، الدعوة الصريحة والمتبادلة لوقف الحرب الإعلامية، وتحديداً وقف الهجمات الإعلامية التي كانت تشن ضد مؤسسات الإدارة الذاتية. هذا التوقف عن التراشق الإعلامي له أثر السحر على أي مجتمع منقسم. يمكن للمستمع أن يتخيل مقدار الهدوء والاستقرار النفسي الذي يحل على الشارع عندما تتوقف الماكينات الإعلامية عن شيطنة الطرف الآخر وبث الفرقة بشكل يومي. الكاتب يشير أيضاً إلى نقطة محورية في مسار الوحدة هذا، وهي الرعاية السياسية لهذه الجهود. نعم، رعاية القيادة الكردية متمثلة بالبرزاني لجهود توحيد الموقف الكردي، والتي خلقت مناخاً غير مسبوقاً من الثقة لتنقية الأجواء وإنهاء القطيعة. هذا المناخ الجديد كما يحلله الكاتب لا يطرح كمجرد تكتيك مؤقت أو استراحة محارب بين الأطراف، بل كإعادة ضبط استراتيجية للبوصلة السياسية. هناك قناعة يبدو أنها ترسخت بعمق لدى كافة الأطراف بأنه لا مجال لمواجهة هذه المرحلة الحساسة إلا بوحدة الصف. الكاتب يستعرض الهدف الاستراتيجي النهائي والأكبر من هذا التآلف، وهو القدرة على صياغة مشروع سياسي كردي موحد، وتشكيل وفد تفاوضي مشترك يضم ممثلين عن الإدارة الذاتية والمجلس الوطني معاً. والهدف من هذا الوفد المشترك واضح بحسب النص: التوجه إلى دمشق برؤية واحدة وصوت واحد. هذه النقطة تمثل تحولاً ذكياً من موقف الضعف الناتج عن التشرذم والتنافس الداخلي إلى موقف قوة تفاوضية حقيقية قادرة على المطالبة برفع المظالم التاريخية وتثبيت الحقوق الدستورية. الكاتب يرى في هذا المسار ارتقاءً بالأحزاب لتكون أخيراً بحجم طموحات وتطلعات الجماهير التي صبرت وعانت طيلاً. ولكن وكما يعلم الجميع في عالم السياسة، الوصول إلى التآلف هو شيء وضمان استمراريته شيء آخر تماماً. الكاتب يدرك هذه الإشكالية جيداً، ولذلك لم يكتفي برصد التقارب والتصفيق له، بل وضع خارطة طريق متكاملة.
خارطة تتضمن حلولاً عملية وربما يمكن وصفها بالجريئة لضمان ألا يكون هذا التآلف هشاً أو عرضة للانهيار عند أول أزمة أو اختلاف في وجهات النظر. نعم، دعنا نستعرض بعض هذه الحلول التي يقترحها النص بشغف، لأنها تمس صلب عملية بناء مؤسسات ديمقراطية حديثة. أولاً، على صعيد الوعي الجماهيري، يقترح الكاتب إنشاء منصات متخصصة عبر وسائل التواصل الاجتماعي لا تهدف للترويج الحزبي الضيق، بل تكون مهمتها الأساسية التوعية بمخاطر التبعية العمياء للأشخاص والكيانات. ثانياً، يطرح مبدأ المكاشفة الشفافة، بمعنى أن تمتلك الأحزاب الشجاعة الكافية للخروج إلى جماهيرها والاعتراف بأخطائها الإدارية والسياسية بشفافية تامة، بنفس القدر الذي تحتفي فيه بتاريخها ونضالها العسكري. لأن الانفتاح على النقد الداخلي هو بداية التعافي المؤسسي الحقيقي. إلى جانب ذلك، النص يطرح حلولاً هيكلية عميقة جداً. على سبيل المثال، لتجنب تكلس المؤسسات وتحجرها، يقترح الكاتب ضرورة تطوير الأجهزة الإدارية من خلال ضخ دماء جديدة بشكل مستمر. هو يحدد تحديداً الحاجة الماسة إلى استقطاب النخب الشابة التنويرية وتوكيلهم بمهام إدارية لفترات زمنية مؤقتة ومحددة، وبناء على انتخابات مباشرة وشفافة. وهذه النقطة بالذات تهدف إلى ضرب فكرة المسؤول الأبدي أو التسلط الإداري الذي يخنق أي إبداع وتطور داخل المؤسسات. ومن المقترحات الجريئة أيضاً في خارطة الطريق هذه دعوة الكاتب الصريحة للأحزاب الصغيرة والمتشظية لاتخاذ قرار تاريخي بحل نفسها والاندماج ضمن كيانات سياسية أكبر وأشمل. الهدف هنا هو إنهاء ظاهرة الانشقاقات المستمرة التي لا تفعل شيئاً سوى تشتيت الجهد السياسي وإضعاف الموقف العام للمجتمع. ومن أجمل التشبيهات والمقاربات التي ساقها الكاتب لضمان ديمومة هذا التفاهم هي دعوته لتأسيس وتفعيل مؤتمر قومي عام يعقد بشكل دوري وسنوي. اللافت للمرء هنا أنه استعان بنموذج القمة الأوروبية لتقريب الفكرة إلى الأذهان. نموذج حضاري بامتياز. نعم، هو يطمح لترسيخ نموذج حضاري يلزم جميع الأطياف السياسية بالجلوس إلى طاولة واحدة لمناقشة الخلافات الاستراتيجية وتوقيع المذكرات والوصول إلى تفاهمات مشتركة وناضجة، بدلاً من الانزلاق السهل نحو التراشق الإعلامي أو في أسوأ الأحوال العودة إلى الاحتراب الداخلي. هذا النموذج الحضاري ينسحب أيضاً على السياسة الخارجية في رؤية الكاتب. هو يؤكد في نصه على ضرورة دعم مسارات الحوار السلمي وتفعيل المبادرات الدبلوماسية الدقيقة مع دول الجوار. الفكرة هي التوقف التام عن سياسة الاستعداء المجاني أو إطلاق الشعارات الفضفاضة التي تضر بصورة المجتمع وتجلب له المزيد من العزلة الدولية. والتركيز بدلاً من ذلك على إيصال الصوت المطالب بالحقوق المشروعة بطرق سلمية ودبلوماسية فعالة ومدروسة. كل هذه الحلول، سواء كانت هندسة سياسية أو إدارية أو دبلوماسية، تقودنا مباشرة إلى القلب النابض في هذا التحليل بأكمله، وإلى الفكرة المركزية التي يراهن عليها الكاتب. السؤال هنا: من سيقود هذه المرحلة الانتقالية المعقدة؟ سؤال جوهري. الكاتب يطرح إجابة قاطعة لا لبس فيها: الرهان الأوحد والملاذ الأخير هو المجتمع المعرفي والنخب الفكرية والمجتمعية الواعية. وهنا بالتحديد يوجه الكاتب رسالة أو لنقل تحذيراً شديد اللهجة لهذه النخب والمتقفين، يحذرهم من الانزلاق نحو ما يصفه بالاعتزال. لقد استخدم تشبيهاً دقيقاً جداً حين قارن انسحاب بعض المثقفين من الشأن العام بطريقة المتصوفين، أي الانعزال في المنازل. تماماً، الابتعاد عن ساحات التأثير والاكتفاء بالتذمر أو الصمت نتيجة الإحباط المتراكم من الواقع السياسي المتعثر. خطورة هذا الاعتزال المتصوف كما يشرح النص تكمن في الفراغ الذي يخلفه. فراغ في الساحة السياسية والفكرية. وفي عالم السياسة وإدارة المجتمعات لا يوجد شيء اسمه فراغ مستدام. إذا انسحبت العقول الراجحة والنخب المستقلة والمفكرون، فإن هذه المساحة ستملأ فوراً بأشخاص سذج أو بمقتنصي الفرص والأفراد الباحثين عن مكاسب شخصية ضيقة لا تخدم الصالح العام. والأخطر من ذلك، كما يؤكد الكاتب في مقاربته،
هو أن غياب النخب الواعية يقدم ذريعة مجانية لبعض الأحزاب التقليدية لكي تتجاوز معايير الكفاءة العلمية والإدارية، وتبحث بدلاً من ذلك عن شخصيات أقرب ما تكون إلى الروبوتات. روبوتات سياسية وإدارية، نعم. أشخاص لا يملكون أي مشروع نقدي أو رؤية تطويرية، بل تقتصر مؤهلاتهم المطلقة على السمع والطاعة وتنفيذ الأوامر بحذافيرها، ليتصدروا المشهد الإداري والسياسي مما يعيد إنتاج الأزمة ذاتها مراراً وتكراراً. ولهذا السبب تحديداً يعتبر الكاتب أن انخراط هذه الشريحة المعرفية في صلب العمل السياسي والمدني والمؤسساتي لم يعد مجرد خيار ترفيهي أو نشاط نخبوي يمكن الاستغناء عنه، بل هو ضرورة حتمية، هو الضمانة الوحيدة لتأسيس عقد جديد بين المنظومة الحزبية والشارع. عقد سياسي وأخلاقي يصح القول. نعم، عقد يلزم جميع الأطراف باحترام التعددية والاختلاف، ويرفض بشكل قاطع الاستقواء بالأطراف الخارجية على حساب شركاء الوطن. مشاركة هؤلاء المعرفيين هي الكفيلة بتحويل الأحزاب من كيانات مغلقة على ذاتها وتدور في فلك الماضي إلى مؤسسات حقيقية مرنة تسهر على خدمة المجتمع بدلاً من إثقالها بالشعارات التي تجاوزها الزمن. إذن، نحن نتحدث عن انتقال كامل في بنية التفكير. رحلتنا الفكرية في هذه الجلسة المعرفية كانت مليئة بالمحطات العميقة. انطلقنا من تحليل الكاتب لخطاب حزبي منغلق أوشك أن يفقد المجتمع بوصلته ويستنزز طاقاته في صراعات بينية، ثم توقفنا عند الواقع الميداني والإنساني بالغ التعقيد الذي تعيشه غربي كردستان، بكل ما يحمله من تحديات أمنية واقتصادية وتخوفات متزايدة من موجات الهجرة. ولكن ورغم قسوة هذا الواقع المشخص، استطعنا من خلال هذا التحليل أن نتلمس مساحة واسعة من الأمل العقلاني والعملي. رأينا كيف أن مساعي التآلف السياسي والتقارب الأخير ليست مجرد مناورات سطحية، بل هي ضرورة وجودية فرضتها قراءة دقيقة للمتغيرات. توحيد الصف الكردي كما يطرح النص بقوة هو المفتاح الوحيد لامتلاك أوراق قوة حقيقية تتيح الجلوس إلى طاولة التفاوض واستحصال الحقوق المشروعة بجدارة. وهذا يوضح للمستمع أننا أمام درس يتجاوز حدود الجغرافيا المحلية. ما قرأناه وناقشناه اليوم هو نموذج تحليلي لكيفية انتقال المجتمعات البشرية من دوامة الاستقطاب المدمر ومن عقلية التخوين وإلغاء الآخر إلى مساحة رحبة لبناء التوافقات الوطنية. التآلف هنا ليس مجرد وثيقة توقع أمام الكاميرات، بل هو إقرار بأن الخلاص لا يمكن أن يكون إلا مشتركاً، وأن الحل يكمن دائماً في تجديد الدماء وفتح قنوات الحوار الشفاف ووجود مثقفين يمتلكون الشجاعة لتحمل مسؤولياتهم التاريخية وعدم ترك الساحة للفراغ والانتهازيين. وهذا الطرح العميق يضعنا أمام تساؤل مهم، وربما يكون الفكرة التي تستحق أن نتأملها مطولاً بعد ختام هذه الجلسة. الكاتب يشدد بإصرار على أن قيادة المجتمع المعرفي وترسيخ التعددية هما طوق النجاة الوحيد لهذه التجربة. ولكن إذا عدنا لتشخيص النص للواقع الميداني والتأكيد على أن هذه المنطقة تعيش فعلياً على فوهة بركان وتحيط بها التهديدات العسكرية والتدخلات الخارجية من كل جانب، يبرز هنا التساؤل المعقد، وهو كيف يمكن حماية هذا المجتمع المعرفي؟ بالضبط، كيف يمكن لهذا المجتمع أن يخلق البيئة الآمنة التي تحمي مفكريه ونخبتها الشابة؟ بعبارة أخرى، كيف يمكن حماية هذا المجتمع المعرفي ذهنياً وجسدياً ومنحه المساحة الكافية والمستقرة لإحداث التغيير الديمقراطي والتنويري الذي يطمح إليه الكاتب دون أن يتعرض للإسكات أو الترهيب من ضغوط الداخل أو الخارج؟ هذا تساؤل محوري يضع الإصبع على التحدي الأكبر والمستمر. بناء الديمقراطية والتنوير في ظل غياب الاستقرار وتحت وطأة التهديد يتطلب إرادة مجتمعية استثنائية وصلابة في التفكير لا تقل عن صلابة الموقف السياسي. نأمل أن تكون جلستنا المعرفية هذه قد قدمت إضاءات كافية حول كيفية تفكيك الخطابات السياسية
وكيف يظل الوعي في نهاية المطاف هو السلاح الأقوى في مواجهة أعقد التحديات التاريخية. شكراً لمرافقتكم لنا في هذه القراءة المعمقة. نتمنى لكم دوام الوعي والتفكر، وإلى اللقاء في غوص تحليلي قادم. دعونا نبدأ هذا الغوص المعرفي بصورة ذهنية غريبة بعض الشيء، لنتخيل معا مطبخا ضخما، مطبخ في فندق من فئة 5 نجوم. هذا المطبخ مكدس بأجود أنواع اللحوم والخضروات الطازجة ومخازن الدقيق التي لا تنفد أبدا، وهناك طهاة يعملون ليل نهار. لكن وهنا تكمن المفارقة، العاملون في هذا المطبخ والذين يعيشون داخله فعليا غير مسموح لهم بتناول أي شيء سوى الفتات، بل ويجدون صعوبة بالغة في الحصول على رغيف خبز صالح للأكل أو كوب ماء نظيف. هذا تشبيه دقيق جدا وقاسي في نفس الوقت، وهو يمس جوهر موضوعنا اليوم بشكل مباشر. بالضبط، لأن هذا التشبيه البسيط يلخص حرفياً حالة منطقة جغرافية كانت في يوم من الأيام تنتج أكثر من 70% من المحاصيل الزراعية لدولة بأكملها، وتغطي ما بين 30 إلى 50% من صناعاتها الاستخراجية. نحن نتحدث عن أراضٍ تفيض بالنفط والغاز والمياه، وسهول تضمن الاكتفاء الذاتي من القمح. ومع كل هذا يعاني سكان هذه المنطقة اليوم من انقطاع مياه الشرب وتصاعد جنوني في الأسعار. صحيح، وهي مفارقة تجعل أي شخص يتابع الشأن الاقتصادي يقف مذهولاً. حسناً، دعونا نفكك هذه المعطيات. في هذا الغوص المعرفي العميق نحن نعتمد على نص بالغ الأهمية، وهو فصل مقتطف من كتاب نقد السياسة الكردية غربي كردستان أولاً للكاتب ريبر هيبون، وتحديداً الفصل المعنون نظرة في الواقع الاقتصادي لغربي كردستان. وقبل أن نتعمق، أود توضيح نقطة منهجية صارمة نلتزم بها دائماً. مهمتنا هنا هي فقط استعراض الأفكار والآراء كما وردت في هذا النص من باب الفهم الأكاديمي والتحليلي. نحن لا نتبنى أي مواقف سياسية ولا ننحاز لأي طرف إطلاقاً. أتفق معك تماماً في هذه النقطة المنهجية. الهدف هنا هو، دعنا نقول، تجاوز العناوين الإخبارية السطحية ومحاولة فهم كيف يمكن للثروات الطبيعية أن تتحول من نعمة وركيزة للرفاهية إلى أداة للضغط الجيوسياسي ومصدر حقيقي لمعاناة الناس. إذن لنبدأ من لغة الأرقام، لأن الأرقام المذكورة في هذا الفصل بناء على مقال للباحث محمود عباس من عام 2015 هي أرقام صادمة وتستحق التوقف. نحن لا نتحدث عن مجرد بضع آبار نفطية متناثرة. أبداً، نحن أمام ثروة هائلة ومتنوعة. نعم، النص يشير إلى منطقة غنية باحتياطيات ضخمة من النفط والغاز وقائمة طويلة من الخامات المعدنية كالحديد والفوسفات والنحاس والفحم، وفوق ذلك كله ثروة مائية هائلة وأراضٍ خصبة كانت تعتبر سلة غذاء سوريا بالكامل من القمح والشعير. المفارقة هنا هي أنه لو توفرت الظروف الطبيعية لكانت هذه المنطقة قوة اقتصادية ضاربة. اللافت للنظر هنا هو هذا التناقض الصارخ الذي يبرزه الكاتب. كيف يمكن لمنطقة تطفو على بحر من الثروات أن تعاني من هذا العوز الشديد؟ الإجابة التي يطرحها النص تكمن في خريطة توزع هذه الثروات. الفكرة الأساسية تدور حول أن الشعب مغيب تماماً عن الاستفادة منها. كيف ذلك؟ أين تذهب هذه العائدات بالتحديد بحسب النص؟ النص يفصل هذه النقطة بدقة ويشير إلى تسرب العائدات في اتجاهات متعددة. جزء يذهب إلى مناطق سيطرة المعارضة، وجزء إلى مناطق النظام، وجزء آخر يذهب إلى إدارة حزب العمال المتمركزة في قنديل. وهناك إشارة صريحة إلى أن الولايات المتحدة بوصفها القوة الدولية الأبرز هناك تحصل على حصة الأسد. إذا كانت هذه القوى المتعددة تستفيد مادياً من هذه الثروات، أليس من مصلحتها ولو بالحد الأدنى الحفاظ على البنية التحتية لضمان استمرار تدفق هذا النفط؟ لماذا يترك الناس ليعانوا من انقطاع المياه؟ وقبل أن تجيبي، هل يمكنك توضيح ماذا يقصد بكلمة قنديل لمن يتابعنا ولا يملك الإلمام الكامل بخريطة القوى؟
طيب، هذا سؤال مركب وذكي جدا. لنبدأ بالنقطة الأولى. الجواب القصير هو أن الاقتصاد في مناطق النزاع غالبا ما يكون اقتصادا استخراجيا وليس تنمويا. استخراجي وليس تنموي، مصطلح دقيق. بالضبط. القوى المسيطرة تركز على استخراج القيمة السريعة بأقل تكلفة، ولا ترى أي ضرورة للاستثمار في بنية تحتية طويلة الأمد كالكهرباء أو شبكات المياه طالما أن النفط يتدفق. أما بالنسبة لمصطلح قنديل، فهو يشير جغرافياً إلى جبال قنديل في شمال العراق، وهي المعقل التاريخي لقيادة حزب العمال الكردستاني. النص هنا يسلط الضوء على الإشكالية المتمثلة في تحويل ثروات محلية لدعم هيكل تنظيمي إقليمي أوسع، بدلاً من استثمارها محلياً. هذا يفسر الكثير حقا، وهذا العوز ليس مجرد أرقام جافة، بل هو واقع يومي قاس. الكاتب يضرب أمثلة ملموسة. تخيل أن منطقة تعوم على خزان مائي ضخم، ومع ذلك تعاني مدن رئيسية كالحسكة من انقطاع حاد في مياه الشرب، خاصة في فصل الصيف الحارق. نعم، ويضاف إلى ذلك أزمة رغيف الخبز. صحيح، تراجع ملحوظ في جودة الخبز، وارتفاع مستمر في أسعار السلع الأساسية. والمفارقة المضحكة المبكية التي أشار إليها النص هي سعر القمح، حيث يضطر المزارعون للمطالبة برفع أسعار محاصيلهم فقط ليتمكنوا من تغطية تكاليف الزراعة الباهرة. وهذه الدائرة المفرغة كما يشير الكاتب تقودنا إلى نتيجة اجتماعية حتمية، وهي هجرة الشباب ونزيف العقول. عندما ينعدم الأمل وتغيب الوظائف الأساسية، يصبح ركوب قوارب الموت نحو أوروبا هو الخيار المنطقي الوحيد للشاب هناك. وما يزيد المشهد تعقيداً هو النقد الداخلي اللاذع في النص لما يسميه الكاتب ذهنية مجتمعات الشرق الأوسط. ماذا يقصد بهذه الذهنية في هذا السياق الاقتصادي؟ الحرب والمنتفعين الذين يستغلون الانتماءات الحزبية لمكاسب شخصية، بينما يتم سحق الطبقة الوسطى وتهميش غالبية الشعب. أمر مؤسف حقا، ولكن من يجلس على منجم ذهب بالتأكيد سيلفت انتباه جيرانه. وهذا ينقلنا بسلاسة إلى القسم الثاني من هذا التحليل، وهو التعقيدات الجيوسياسية والتهديدات الإقليمية. لا يمكننا الحديث عن الاقتصاد دون الحديث عن الضغط الخارجي، وتحديداً التهديد التركي المستمر. بالتأكيد العامل الخارجي هنا حاسم. النص يذكر اقتطاع مناطق بالغة الأهمية اقتصادياً وزراعياً مثل عفرين وكرسبي أو تل أبيض وسر كانيه أو رأس العين، وطائرات مسيرة لا تتوقف عن التحليق. كيف يمكن لأي اقتصاد أو زراعة أن تنمو في ظل هذا التهديد اليومي؟ مستحيل. رأس المال كما يقال جبان بطبعه. لا يمكنك بناء مصنع أو إطلاق مشروع زراعي استراتيجي وأنت لا تعرف ما إذا كان سيتم تدميره غدا. وإذا ربطنا هذا بالصورة الأوسع، النص يقدم تحليلاً لأسباب هذا التهديد التركي ويقسمها إلى سبب بعيد وسبب مباشر. تفضلي، ما هو السبب البعيد؟ السبب البعيد هو خشية تركيا من تكرار تجربة إقليم كردستان العراق. تركيا تتوجس من أن نجاح الإدارة الذاتية في بناء كيان مستقر قد يحفز كرد شمال كردستان للمطالبة بحقوق مماثلة، خصوصاً في ظل وحدة اللهجة الكرمانجية والروابط العشائرية المتداخلة عبر الحدود. وماذا عن السبب المباشر للتدخلات العسكرية؟ السبب المباشر هو النظرة التركية الحالية لهذه الإدارة على أنها مجرد جناح سوري لحزب العمال الكردستاني، وهو ما تعتبره أنقرة تهديداً لأمنها القومي يبرر تدخلاتها. ما يلفت الانتباه هنا هو استدعاء النص لتفاصيل تاريخية وقانونية تستخدم كذرائع للتدخل. الكاتب يذكر الميثاق الملي لعام 1928 واتفاقيات في عهد صدام حسين واتفاق آذن في عهد حافظ الأسد. لمن يستمع إلينا وقد لا يكون متبحراً في التاريخ، هل يمكننا تبسيط هذه المصطلحات؟ ما هو الميثاق الملي واتفاق آذن، ولماذا يتم استدعاؤهما اليوم؟ بكل تأكيد، الميثاق الملي هو باختصار الخريطة التأسيسية التي رسمها القوميون الأتراك عقب انهيار الدولة العثمانية في العشرينيات من القرن الماضي. هذا الميثاق يعتبر أن أجزاء واسعة من شمال سوريا والعراق هي أراضٍ تابعة لتركيا تاريخياً.
النص يطرح أن هذه الوثيقة القديمة لا تزال تعمل كمحرك جيوسياسي للتدخلات الحديثة. هذا بالنسبة للميثاق الملي. وماذا عن اتفاق أضنة؟ اتفاق أضنة هو اتفاق أمني أبرم عام 1998 بين سوريا بقيادة حافظ الأسد وتركيا. حينها هددت تركيا باجتياح سوريا بسبب استضافتها لزعيم حزب العمال الكردستاني. الاتفاق أعطى تركيا الحق في التوغل لمسافة محدودة داخل الأراضي السورية لملاحقة التهديدات الأمنية. الفكرة التي يطرحها النص هي أن هذا الاتفاق يستدعى اليوم كغطاء قانوني لتبرير العمليات العسكرية المستمرة. يا لها من تعقيدات، وثائق عمرها قرن واتفاقيات من التسعينيات تتحكم في رغيف خبز الناس اليوم، وتزداد الصورة قتامة مع التحولات السياسية الحديثة التي يحذر منها الكاتب بقوة. هناك إشارة للتقارب التركي مع الحكومة السورية الانتقالية الجديدة برئاسة أبو محمد الجولاني. لماذا يعتبر النص هذا التقارب خطراً مباشراً؟ لتبسيط هذه النقطة، الحكومة الانتقالية الجديدة منبثقة عن فصائل إسلامية مسلحة لها تاريخ طويل من العداء الأيديولوجي والعسكري مع الإدارة الذاتية. التقارب التركي مع هذه الحكومة يقرأ في النص كمحاولة لخلق كماشة عسكرية حول المنطقة. كماشة عسكرية، تعبير دقيق. نعم، من جهة هناك خطر نزاع عسكري مع الفصائل المدعومة تركياً، ومن جهة أخرى هناك التهديد الخفي والمميت والمتمثل في خلايا نائمة تنظيم داعش، والتي تتحين الفرص في مناطق رخوة أمنياً كمحيط سد تشرين وتل تمر. الصورة الآن واضحة، وهي دعنا نقول شديدة القتامة: حصار، فساد داخلي، وتهديدات أمنية من كل حدب وصوب. إذن ماذا يعني كل هذا في النهاية؟ هل يتوقف الكاتب عند التشخيص المأساوي أم يقدم حلولاً؟ الجميل في هذا النص أنه يضع ما يشبه خارطة طريق. دعونا نتحدث عن الخطوات العملية محلياً لتجاوز هذا المأزق. النص يقدم حلولاً عملية ويومية الطابع. أولاً، يشير إلى ضرورة إبقاء معبر السيمالكا، وهو الشريان التجاري الوحيد مع إقليم كردستان العراق، بعيداً عن أي خلافات سياسية ضيقة، لأن إغلاقه يعني خنق المواطن العادي فوراً. تماماً. ثانياً، يطالب بحل جذري لأزمة مياه الحسكة لتجنب ما يسميه الكاتب سيناريو التهجير البطيء للمواطنين. وهناك دعوات منطقية جداً لتقليل البيروقراطية الإدارية وبناء مصانع ومعامل محلية لمحاربة البطالة وإبقاء الشباب في أرضهم. النص لم يغفل أيضاً الجانب الصحي. صحيح، شدد على ضرورة مواجهة الأزمات الصحية التي تنهك المجتمع كآثار جائحة كورونا والارتفاع المقلق جدا في حالات السرطان في المنطقة. هذه خطوات ممتازة للداخل، لكننا نعيش في عالم تحكمه المصالح الدولية. من الناحية الدبلوماسية هناك دعوة لتبني سياسة براغماتية خاصة مع التحالف الدولي. وهناك نقطة في غاية الأهمية استوقفتني في النص حول استغلال البحث العالمي عن بدائل للغاز الروسي بعد حرب أوكرانيا. كيف يمكن استثمار ذلك؟ هذا هو الجانب الاستراتيجي الأهم. النص يقترح أنه يجب على الإدارة الذاتية استغلال حاجة الغرب وأوروبا تحديداً للطاقة كبديل للغاز الروسي. إذا تمكنت الإدارة من تقديم نفسها كحليف مرن وبراغماتي قادر على تأمين إمدادات طاقة مستقرة، فقد يتحول هذا الغاز من مجرد مورد محلي إلى ورقة ضغط دولية تضمن للمنطقة حماية سياسية وأمنية. فكرة ذكية جدا، لكن لتصدير هذه الطاقة هم بحاجة إلى منفذ، أليس كذلك؟ وهنا تبرز أهمية التنسيق مع إقليم كردستان العراق الذي أشار إليه الكاتب. كردستان العراق. لذلك النص يشدد على ضرورة تجاوز الخلافات الحزبية الضيقة. الدول الإقليمية تدرك هذه الأهمية الاستراتيجية، ولذلك هي تغذي باستمرار حالة عدم الثقة بين الأطراف الكردية لمنعهم من تشكيل جبهة اقتصادية موحدة تسوق ثرواتها باستقلالية. هذا يجرنا إلى الضلع الأخير في المعادلة، وهو الموقف التفاوضي مع حكومة دمشق. القراءة المطروحة في النص تدعو لعدم الوثوق بحكومة دمشق وتصفها بالمتطرفة في مركزيتها.
ما هو المخرج الذي يطرحه الكاتب لأي حوار مستقبلي؟ المخرج الذي يراه الكاتب هو التمسك الصارم بمبدأ اللامركزية السياسية كشرط أساسي. لا يمكن العودة إلى نموذج تسليم ثروات المنطقة بالكامل لمركز دمشق بينما يعاني السكان المحليون، ويطالب النص بضرورة وجود ضمانات دولية في أي حوار لضمان عدم الاستسلام للتدخلات أو التنازل عن هذه الحقوق الاقتصادية والإدارية. كخلاصة لكل ما قمنا بتفكيكه اليوم في هذا الغوص المعرفي المكثف، ما هي الصورة النهائية؟ الخلاصة الكلية والمركزية هي أنه لا يمكن أبداً فصل الاقتصاد عن السياسة والأمن في غربي كردستان. أي تحسن في مستوى المعيشة يتطلب توافقاً سياسياً داخلياً، حماية صارمة للموارد من الفساد، ودبلوماسية فعالة جداً تقلل الاعتماد على الخارج وتخلق توازناً استراتيجياً. ولعل هذا يشرح لأي شخص يستمع إلينا الآن لماذا يجب أن يهتم بهذا التحليل المعقد. نحن أمام دراسة حالة واقعية مذهلة توضح لنا كيف أن القرارات الجيوسياسية الكبرى التي تتخذ في الغرف المغلقة تنعكس في اليوم التالي مباشرة على جودة رغيف الخبز وتوفر مياه الشرب للمواطن العادي. الموارد الطبيعية وحدها لا تصنع الرفاهية أبداً دون إدارة رشيدة. وهذا يطرح تساؤلاً مهماً وعميقاً للمستقبل، وهو فكرة استفزازية يبني عليها هذا التحليل. لقد رأينا كيف تعتمد شرعية وبقاء القوى في هذه المنطقة جغرافياً بشكل شبه كامل على النفط والغاز وحاجة القوى الكبرى لهما. صحيح، كبديل للغاز الروسي كما ذكرنا. لكن في ظل التسارع العالمي الحالي نحو التخلي عن الوقود الأحفوري والتحول السريع للطاقة النظيفة خلال العقود القادمة، كيف ستتمكن المناطق التي يبنى ثقلها الجيوسياسي بأكمله على النفط والغاز من إعادة تعريف قيمتها الاستراتيجية لضمان بقائها وازدهارها في عالم ما بعد النفط؟ يا له من تساؤل معقد ومخيف حقاً. عالم ما بعد النفط سيقلب كل هذه الموازين الجيوسياسية رأساً على عقب. نشكر كل من رافقنا في هذا الغوص المعرفي العميق اليوم، وندعوكم للتأمل في هذا التساؤل المفتوح الذي سيحدد شكل المستقبل. إلى اللقاء. أهلا بكم في هذا العرض. اليوم نطرح سؤالا يبدو متناقضا للغاية: كيف يمكن لمنطقة غنية جدا بالنفط والأراضي الزراعية الخصبة أن يعاني أهلها من الفقر وصعوبات الحياة؟ للبحث عن إجابة سنتعمق في التحليل الذي قدمه الكاتب ريبر هابون في كتابه المهم نقد السياسة الكردية غربي كردستان. خلينا نبدأ بهذه المقولة اللافتة للباحث محمود عباس، لأنها تضعنا مباشرة في قلب المفارقة التي يناقشها الكاتب ريبر هابون. الفكرة هنا أن موارد المنطقة كانت كفيلة، بل أكثر من كافية، لجعل دول بأكملها قوية اقتصاديا، لكن هذه الثروة نفسها لم تصل أبدا إلى أهل المنطقة. هذا هو التناقض الصارخ الذي سنقوم بتحليله. وهذا يقودنا إلى المحور الأول، المفارقة الكبرى. هنا يكمن جوهر المشكلة كلها، هذا التباين الحاد بين الثروة الهائلة الموجودة تحت الأرض وعلى سطحها والمعاناة اليومية التي يعيشها الناس. السؤال الذي يطرحه الكاتب ريبر هاب هو: كيف يمكن لأرض تملك كل هذه الإمكانيات أن يعاني أهلها إلى هذا الحد؟ إذن ما سبب هذا الانفصال الغريب بين الإمكانيات والواقع؟ لو نظرنا معا، الموارد موجودة وبكثرة: نفط، غاز، مياه، أراضٍ هي من أخصب ما يكون. لكن في المقابل الواقع مرير جدا، شباب يهاجرون، مدن تعطش، والأسعار في ارتفاع مستمر. تحليل الكاتب ريبر هابون يوضح أن السبب هو مزيج خطير من سوء الإدارة الداخلية من جهة والضغوط الخارجية الشديدة من جهة أخرى. هذا المزيج هو ما يمنع الثروة من أن تتحول إلى رفاهية حقيقية للناس. حسناً، دعونا نبدأ بالنظر إلى الداخل أولاً، وهنا يأتي المحور الثاني، الأزمات الداخلية. قبل أن نلقي باللوم على أي عامل خارجي، يصر الكاتب ريبر هابون في تحليله على وجود مشاكل داخلية عميقة تتعلق بالحكم والفساد، وهي تساهم بشكل مباشر في هذا الوضع الاقتصادي الصعب. يرى الكاتب ريبر هابون أنه على الرغم من أن الإدارة الذاتية وهي السلطة المحلية هناك تختلف عن النظام السوري، إلا أنها إما ورثت أو طورت مع الوقت مشاكلها الخاصة: الفساد، المحسوبية، وظهور طبقة جديدة من أثرياء الحرب.
كل هذا يخلق نظاماً يمنع توزيع الثروة بشكل عادل ويجعلها تتركز في أيدي قلة قليلة. وهنا نرى القصة بوضوح تام. بحسب تحليل الكاتب ريبر هوبون، عائدات النفط التي يفترض أنها شريان حياة المنطقة تذهب في الحقيقة إلى أطراف متعددة، جزء للنظام السوري بترتيبات معقدة، وجزء للولايات المتحدة كشريك أمني، وأجزاء أخرى لفصائل مختلفة. لكن انظروا جيداً إلى حصة السكان المحليين في هذا الرسم، هي مجرد شريحة صغيرة جداً تكاد لا ترى. طبعاً هذه المشاكل الداخلية لا تحصل في فراغ، بل إنها تتفاقم وتزداد سوءاً بسبب المحور الثالث، التهديدات الخارجية. هذه الضغوط تخلق حالة مستمرة من عدم اليقين، وتجعل أي محاولة للتركيز على الإصلاح الداخلي أمراً شبه مستحيل. يؤكد الكاتب ريبر هابون أن التحديد التركي الدائم بعملية عسكرية هو بمثابة شلل كامل لأي محاولة تنمية. يعني بدلاً من أن توجه الموارد لبناء المدارس والمستشفيات وتطوير البنية التحتية، تذهب كلها تقريباً للمجهود الدفاعي، وهذا يجعل أي خطط اقتصادية طويلة الأمد مجرد حلم بعيد المنال. تحليل ريبر هابون يوضح أن الاستراتيجية التركية هدفين: هدف استراتيجي بعيد المدى وهو الخوف من قيام كيان كردي قوي ومستقل على حدودها، وهدف آخر تكتيكي وفوري وهو استخدام وجود حزب العمال الكردستاني كذريعة قانونية للتدخل العسكري المستمر. طيب، بعد تشخيص كل هذه التحديات المعقدة الداخلية منها والخارجية، هل هناك أي أمل بالخروج من هذا الوضع؟ الكاتب ريبر هون يقترح خارطة طريق واضحة في المحور الرابع، المسار نحو الإنعاش الاقتصادي. هذه الاستراتيجية ترتكز على 3 أعمدة رئيسية: الدبلوماسية والإصلاح الداخلي والوحدة. الخطوة الأولى، والتي يعتبرها الكاتب ريبر هيفون الأهم والأكثر إلحاحاً، هي الدبلوماسية، وتحديداً فتح قنوات تواصل مباشرة وقوية مع الولايات المتحدة والتحالف الدولي، لأنهم الوحيدون القادرون على توفير الحماية الأمنية اللازمة لأي استقرار اقتصادي حقيقي. الهدف من هذه الدبلوماسية هو بناء الثقة. من خلال تقديم النفس كشريك عملي وموثوق يمكن الاعتماد عليه، يمكن للإدارة هناك أن تضمن دعماً سياسياً واقتصادياً يحمي المنطقة من الضغوط الخارجية ويساعد على تأمين مستقبلها. ولكن بالتوازي مع التحرك الدبلوماسي الخارجي، يجب أن تبدأ رحلة إصلاح داخلي جادة. لابد من الانتقال من حالة رد الفعل على المشاكل إلى حالة الفعل وصناعة الفرص. هذه الإصلاحات من محاربة الفساد إلى حل أزمة المياه ليست رفاهية، بل هي ضرورة قصوى لاستعادة ثقة الناس والبقاء. لكن يشدد الكاتب ريبر هوبون على أن كل هذه الخطوات، سواء الدبلوماسية أو الإصلاحات الداخلية، ستظل غير مكتملة بدون المفتاح الأخير. وهنا نصل للمحور الخامس والأهم، الوحدة السياسية الكردية. هنا يضعنا تحليل ريبر هاب أمام خيارين لا ثالث لهما. على اليمين جبهة موحدة تعني موقفاً تفاوضياً أقوى، بيئة آمنة للاستثمار وقدرة على التنسيق. وعلى اليسار انقسام مستمر، وهو لا يعني إلا استغلالاً من القوى الخارجية ومعابر حدودية مغلقة تخنق الناس وضعفاً في وجه الأعداء. ببساطة، الخيار بين الازدهار والمعاناة يعتمد على تحقيق هذه الوحدة. إذن ما الخلاصة من كل هذا؟ الفكرة الجوهرية هي أن الاقتصاد لا يمكن أن ينهض وحده. الازدهار الاقتصادي مرتبط بشكل وثيق بالاستقرار السياسي والأمني. أي محاولة لتحريك عجلة الاقتصاد بمعزل عن السياسة والأمن هي محاولة محكوم عليها بالفشل. يجب أن تعمل كل هذه العجلات معا في تناغم تام. وهذا يتركنا في النهاية مع السؤال المحوري الذي يطرحه تحليل الكاتب ريبر هوبون، والذي يختصر التحدي بأكمله: هل يمكن للاقتصاد أن يتعافى حقاً في جزيرة معزولة عن السياسة والأمن والوحدة؟ الإجابة على هذا السؤال هي التي سترسم ملامح مستقبل هذه المنطقة بأكملها. شكراً لكم. أهلاً بكم. النهاردة بنغوص في مقدمة وتمهيد كتاب جديد، يعني شكله مثير للجدل. هو نقد السياسة الكردية غرب كردستان أولاً للمفكر ريبر هابون. الكتاب ده صدر حديثاً وبدأ يثير نقاشات. بالضبط. المصادر اللي معانا النهاردة هي الأجزاء الأولى منه، المقدمة والتمهيد، وهي بتطرح سؤال مهم: ليه منطقة غرب كردستان أو روجافا زي ما معروفة كأنها مش عارفة تلاقي طريقها،
رغم كل اللي قدمته. وهو هابون بيقدم إجابة ممكن تكون صادمة شوية للبعض، دعوة للتركيز على الداخل بشكل كبير. تمام؟ مهمتنا بقى النهاردة هي أننا نفهم رؤية المؤلف، نقده للوضع هناك، التحديات الكبيرة، والأهم فكرة الإقليمية اللي بيطرحها كبديل. كبديل واقعي، وهو مش بس بيشخص، لا، هو بيحاول يقدم رؤية للمستقبل، وده في حد ذاته شيء يعني يستحق الوقوف عنده. صحيح. هو حتى بيقول إن الكتاب ده امتداد لكتابه اللي قبل كده، الحب وجود والوجود معرفة، وبيقول إنه مش بس نقد للأفكار الشمولية أو الإسلام السياسي، لا، دي محاولة عملية لوضع بديل. أيوة، وبينتقد اللي سماهم بائعي الماء في حارة السقائين. التعبير ده لافت، يعني اللي بيوصفوا المشكلة بس مش بيقدموا حلول. بالظبط، وده بيحط سقف توقعات عالي للكتاب نفسه. هو بيوجه النقد ده بشكل مباشر بقى لمين؟ لوضع غرب كردستان تحديداً، المنطقة الكردية في سوريا. بيذكر إزاي شباب المنطقة دي يعني كانوا دايماً في الصف الأول، وقود للتحركات القومية في باقي أجزاء كردستان، خصوصاً في تركيا والعراق، الشمال والجنوب. أيوة، مدفوعين بحس قومي عالي جداً، تضحيات كبيرة. لكن اللي فهمته من كلامه إنه شايف إن العطاء ده كله يمكن ما تقابلش بالتقدير الكافي، أو يمكن حتى استغل. هو ده لب الموضوع في نقده. بيوصف إزاي تم التعامل مع روجافا كملحق، كأنها مش كيان قائم بذاته، أو حديقة خلفية. بالضبط، أو مستودع للخدمات اللوجستية للأحزاب الكردية الكبيرة اللي بره سوريا. ده توصيفه هو. طيب وإيه نتيجة ده؟ إيه عواقب النظرة دي حسب تحليله؟ هنا النقطة الأخطر. هو بيرى إنه التركيز ده شبه الكلي على قضايا وصراعات الأجزاء الثانية الجنوبية والشمالية خلى إنسان روجافا نفسه يفقد الإحساس بواقعه الخاص بمشاكله هو. يعني كأنه عايش مشاكل غيره؟ إلى حد كبير. بيتكلم عن شعور بالنقص سماه عقدة الدونية، وسعي مستمر إنهم ياخدوا رضا أو استحسان قادة الأحزاب الكبرى في الخارج. قادة الجنوب أو الشمال؟ أيوة، قادة إقليم كردستان العراق أو قيادة حزب العمال الكردستاني في قنديل. وبيلاحظ إنه ده بيأثر حتى على طريقة الكلام، على اللهجة، محاولة تقليد لهجات تانية. دي ملاحظة دقيقة جدا. وهو بيتكلم كمان عن انقسام حاد جوا روجافا نفسها. الولاءات منقسمة بين القطبين الكبار دول، بين الحزب الديمقراطي الكردستاني البارتي أو KDP وحزب العمال الكردستاني الPKK. طب والانقسام ده عمل إيه في المنطقة نفسها؟ حسب كلامه حولها لساحة لتصفية الحسابات بين الحزبين دول، وبقت مكان سهل تظهر فيه انشقاقات وأحزاب صغيرة جديدة طول الوقت، وده عمل حالة يعني ضبابية وتشظي. فالموقف الكردي في سوريا ضعف أكتر بسبب الصراعات دي. ده تحليله، إن الانقسام ده أضعف الموقف العام. طيب الصورة تبدو قاتمة شوية. قدام التشخيص ده إيه الحل اللي بيقدمه؟ إحنا قلنا كلمة الإقليمية، يقصد بيها إيه بالظبط؟ هنا بقى نيجي لصلب الطرح بتاعه. الإقليمية بالنسبة له هي إن لازم يكون في توجه سياسي واقعي. واقعي إزاي؟ يعني يركز على بناء كيان سياسي وإداري قوي لروجافا، بس فين؟ ضمن الدولة السورية الحالية. ضمن سوريا. أيوة، هو بيعترف إن حلم كردستان الكبرى الموحدة ده حلم مشروع وضروري كحالة روحية قومية، لكن السعي ليه كهدف سياسي مباشر دلوقتي بيعتبره وهم عقيم. وهم كلمة قوية. بسبب تعقيدات الواقع الجيوسياسي والتاريخي حسب رأيه. بس أكيد في ناس هتعترض وتقول إن ده تخلي عن الحلم القومي الكبير، ده أكيد نقد هيتوجه له. هو بيرد إزاي؟ هو عارف النقد ده وبيواجهه مباشرة. بيأكد إن الإقليمية دي مش ضد الحلم القومي ولا ضد حق تقرير المصير، بالعكس. بالعكس إزاي؟ بيشوفها هي نقطة البداية الضرورية والواقعية. عشان توصل للأهداف الكبيرة دي في المستقبل لازم تبدأ من الجزء اللي هو الإقليم عشان توصل للكل اللي هو الأمة. يعني خطوة بخطوة. بالظبط، وبيستخدم تشبيهات عشان يوضح الفكرة. زي تشبيه البيوت اللي بتحترق؟ أيوة، بيقول لو بيتك بيحترق وبيت جارك بيحترق وأولادك جوه بيتك، طبيعي هتروح تنقذ بيتك وأولادك الأول، بعدين لو قدرت تساعد جارك. منطقي. وبيقول كمان إن الدمشقي مش هيبكي على الخرطوم لو دمشق نفسها بتتحرق قدامه. الانتماء للمكان القريب للإقليم أو القطر
هو الأقوى عملياً. التشبيهات دي بتوضح موقفه أكتر، بس في نقطة تانية هو بيشدد عليها قوي، وهي الفرق بين الإقليمية اللي بيدعو ليها والمناطقية اللي بيرفضها تماماً. النقطة دي محورية في كلامه، لازم نفرق بينهم كويس. إيه الفرق بقى من وجهة نظره؟ الإقليمية زي ما قلنا هي بناء كيان لروج أفا ككل ضمن سوريا، مع الحفاظ على الانتماء القومي الكردي الأوسع. أما المناطقية دي هو بيدينها بأشد العبارات، بيعتبرها جريمة وخيانة للقومية. طب يعني إيه مناطقية في سياقه؟ يقصد بيها النظرة الضيقة جدا اللي بترفض أي علاقة بأي حاجة بره حدود منطقة صغيرة معينة. يعني مثلا واحد يقول أنا ماليش دعوة غير بعفرين أو غير بكوباني، وينفصل عن باقي أجزاء كردستان وحتى عن باقي روجافا. زي المقولة اللي ذكرها، لا تعنيني كردستان وعفرين محتلة. بالظبط، هو بينتقد المقولات دي بشدة، بيعتبرها تعبير عن أفق ضيق وبتخدم أعداء القضية الكردية، يمكن عن غباء زي ما بيقول. تمام، الفرق واضح دلوقتي. الإقليمية بناء للذات المحلية كخطوة للهدف الأكبر، والمناطقية انعزال ضيق ومرفوض. طيب هو بيربط الوضع الحالي ده بجذور تاريخية كمان. أكيد، هو شايف إن الإحساس ده بالتهميش والاستغلال مش وليد اللحظة، له جذور عميقة في تعامل الدولة السورية مع المنطقة. إزاي؟ بيتكلم عن جغرافيا روج أفا بإقاليمها الثلاثة، الجزيرة، كوباني، عفرين، وإزاي سياسات النظام السوري اختلفت شوية من منطقة للتانية. مثلا في الجزيرة؟ في الجزيرة كانت السياسات واضحة وممنهجة، تمييز، تجريد أعداد كبيرة من الكرد من الجنسية السورية في الستينات، سياسات تعريب، والمشروع الشهير بتاع توطين العرب الغمر في مناطق كردية بعد ما خدوا أراضي أهلها. دي حاجات موثقة تاريخياً. أيوة. طيب وكوباني وعفرين كان الوضع مختلف؟ في كوباني والمناطق اللي حواليها بيشير لسياسات تعريب برضو أدت لأن الوجود الكردي يقل في بعض الأماكن، وبيتكلم عن حرمان المنطقة من مشاريع مياه كفاية رغم أن نهر الفرات قريب، قيود على التوسع العمراني. عفرين بقى عشان قربها من حلب وأهميتها الزراعية والاقتصادية، هو بيرى أن النظام اتبع سياسات مختلفة شوية، سياسات صهر واستيعاب أنهم، وحاول يجذب أبناء المنطقة يشتغلوا في مؤسسات الدولة، ونجح في ده لحد ما. يعني كل منطقة كان ليها تعامل مختلف شوية، بس الهدف العام كان السيطرة والتهميش بشكل أو بآخر. ده اللي بيوصل له. لكن نقده مش بس للدولة السورية، بينتقد كمان دور الأحزاب الكردية الكبيرة اللي جاية من بره سوريا. وهنا بيجي دور نظام حافظ الأسد في المعادلة دي. إزاي؟ هو بيرى أن نظام ذا سم الأب كان ذكي جدا في استغلال الانقسامات الكردية، ولعب على وتر الظروف الصعبة اللي مرت بيها الأحزاب الكردية المسلحة الكبيرة. زي مين؟ زي الحزب الديمقراطي الكردستاني في العراق، والاتحاد الوطني الكردستاني الطالباني، وبعد كده حزب العمال الكردستاني اللي جاي من تركيا. دعم كل واحد فيهم في فترة معينة عشان يخدم مصالحه ضد العراق أو ضد تركيا. يعني يستخدمهم كورقة ضغط. بالظبط، في ملفات زي المية أو دعم المعارضات المسلحة لتركيا والعراق. وهنا بيتكلم عن نقطة حساسة جدا، وهي علاقة النظام السوري بحزب العمال الكردستاني PKK لما كانوا موجودين في سوريا ولبنان. دي نقطة شائكة. هو بيشير أن النظام السوري وقتها ادى للPKK صلاحيات واسعة جدا في تجنيد الشباب الكردي من روج آفا. عشان يروحوا يحاربوا فين؟ عشان يروحوا يحاربوا في شمال كردستان، يعني في تركيا. وكمان بيلمح ان النظام ممكن يكون تغاضى او حتى ساعد الPKK انه يقمع الاحزاب الكردية السورية التانية اللي كانت بتنافسه. ده اتهام خطير. هو بيستشهد هنا بكتاب 7 أيام مع آبو لنبيل ملحم، وبيشير لتصريح منسوب لعبد الله وجيلان بيقول فيه إن أكراد سوريا دول أصلهم مهاجرين، يعني كأنهم مش في مكانهم الأصلي؟ أيوة، وبالتالي ممكن حسب المنطق المزعوم ده نرجعهم يحاربوا في وطنهم الأصلي في الشمال. طبعا دي نقاط حساسة جدا ومحل خلاف كبير. أكيد. طيب وانتقاداته دي بتشمل كمان الأحزاب الرئيسية في إقليم كردستان العراق؟ نعم، هو بيرى أن أحزاب جنوب كردستان وبالذات الحزب الديمقراطي الكردستاني KP ما قدمتش دعم حقيقي للأحزاب الكردية في سوريا إلا بالقدر اللي يخدم مصالحها هي. ومثل الPKK؟ بالضبط، ساهموا كمان في أنهم يوجهوا اهتمام أكراد روج آفا ناحية صراعاتهم هم في العراق وتركيا، بدل ما يشجعوهم يركزوا على قضيتهم جوه سوريا. يعني الكل استنزف طاقات روج آفا أو شبابها في حروب مش بتاعتها بالضرورة؟ ده اللي هو عايز يقوله.
بيعتبر أن الأحزاب الكبرى دي استنزفت المنطقة. وصف الوضع ده بالاستذياب السياسي، مصطلح قوي فعلا، وربطه بالعقلية القبلية كمان. أيوة، هو شايف أن الصراعات دي بتفكرنا بالعقلية القبلية اللي بتميل للصدام والهيمنة، وعشان كده دعوته واضحة: لازم نخرج من اللي سماه صندوق التبعية. يعني إيه صندوق التبعية؟ يعني التوقف عن البحث المستمر عن رضا واستحسان قيادات الأحزاب الكبيرة اللي بره سوريا، سواء كانوا في هولير يعني أربيل عاصمة إقليم كردستان ومركز البارتي، أو في قنديل جبال قنديل مركز قيادة الPKK. طيب، وإيه البديل العملي للخروج من التبعية دي؟ نعمل إيه؟ البديل هو إن إنسان روجا آفا يبني ثقته بنفسه الأول، ويدور على قيادات ورموز محلية من المنطقة نفسها، ناس تقدر تمثل المنطقة وتعبر عن مصالحها الخاصة. يعني محتاجين كاريزما قيادية من جوه روجا آفا. بالظبط، سواء كانت القيادة دي سياسية، ثقافية، فنية، حتى عسكرية، المهم تكون من الداخل. وده بياخدنا لنقطة تانية لافتة في كلامه، نقده لثقافة تقديس الرموز. هو شايف إن دي مشكلة متجذرة، الميل الشرقي زي ما بيسميه لتقديس الزعماء والشخصيات، سواء دينية أو قومية، خصوصاً لو جايين من بره الإقليم. وبيقول إيه عن الموضوع ده؟ بيقول لو كان لازم يعني نقدس رموز، يبقى نختار رموز محلية من جوه روجافا نفسها، الأولى بينا. وبيعمل مقارنة كمان بين الأحزاب والدين؟ بيعمل تحليل يعني مثير شوية. بيشوف إن في تشابه بين هياكل الأحزاب الكردية وخطابها وبين البنى الدينية التقليدية. إزاي؟ يعني الزعيم الملهم ده عامل زي النبي، وحاشيته عاملين زي الصحابة، وقدسية الزعيم شبه قدسية الآغا الإقطاعي زمان، وحتى البلاغة في الخطاب الحزبي شبه البلاغة في الخطاب الديني. ده تحليل جريء جدا وقد يثير حساسية. أكيد. طيب، مع كل النقد الحاد ده لكل الأطراف تقريبا، هل هو بيحط نفسه في صف ضد الكل ولا بيحاول يكون موضوعي؟ هو بيأكد أكتر من مرة إنه مش منحاز لأي طرف حزبي، بيرفض تماماً إنه يدخل في اللي بيسميه مستنقع الاصطفاف الحزبي. بيعتبره إيه؟ بيعتبره طقس قبلي جاهلي عطل تطور الفكر القومي. هدفه المعلن هو إنه يقدم تحليل موضوعي، ولاؤه الأول والأخير لجغرافيا غرب كردستان، اللي بيعتبرها إيه؟ قلب الكردياتية النابض. بالظبط، مستعير التعبير اللي كان بيستخدمه القوميين العرب عن سوريا كقلب للعروبة. الكردياتية هنا يعني الهوية أو الروح القومية الكردية. تمام. طيب، وهو بيقول في التمهيد إنه لما نشر أجزاء من المقدمة دي جات له ردود فعل مختلفة. أيوة، بيقول إن في ناس حذرته من خطورة الكلام ده، وناس تانية طلبته إنه يفرق بين طرف سياسي معين أضر بالقضية وطرف تاني لسه متمسك بيها، يعني محاولة لسحبه للاصطفاف. وردود الفعل دي أكدت له إيه؟ أكدت له زي ما بيقول قد إيه إنسان روج آفا مغترب عن واقعه المحلي بسبب عقود طويلة من الاستقطاب الحاد بين أنصار القطبين الكبار دول، الKDP والPKK. طيب، وفي مواجهة الاغتراب ده هو بيدعو لإيه؟ بيدعو لبناء ذهنية سياسية جديدة، ذهنية واقعية تتجاوز الصراع الثنائي ده وتشيل اللي سماه غشاوة الانتداب الأيديولوجي اللي جاي من بره، أو استعمار العقل الرجفائي. بالظبط، هي دعوة لصحوة فكرية وسياسية محلية. لازم العقل الرجفائي يتحرر ويفكر بنفسه ولمصلحته. وبيختم النقطة دي بملاحظة واقعية مؤلمة شوية عن وضع اللاجئين من روجافا. بيشير لنقطة مهمة وحساسة، إن المهاجرين واللاجئين من روجا آفا ساعات بيواجهوا نظرة دونية أو بيتعاملوا كأنهم سوريين أو ضيوف تقال، حتى جوه إقليم كردستان العراق أو في مناطق كردية تانية. وده بيعكس إيه؟ ده بنظره بيكشف الفجوة الكبيرة بين الشعارات القومية الرنانة عن الوحدة وبين واقع الانقسام والتجزئة على الأرض. إذن لو حبينا نلخص الرسالة الأساسية اللي طالعة من المقدمة والتمهيد دول، هي دعوة صريحة وقوية لسياسة كردية جديدة في سوريا، سياسة محورها روج آفا نفسها. أيوة، سياسة تكون قايمة على الواقعية، على بناء الذات المحلية، وعلى تجاوز هيمنة الأحزاب الكبيرة اللي جاية من بره، مع عدم نسيان الحلم القومي الأكبر كهدف مستقبلي، لكن مش كسياسة مباشرة دلوقتي. تمام. النقاط الرئيسية اللي نقدر نطلع بيها هي: أولاً، نقد حاد للتدخلات الخارجية وتأثيرها السلبي حسب رأيه. ثانياً،
طرح مفهوم الإقليمية كبديل عملي وواقعي، وتمييزه الواضح عن المناطقية المرفوضة تماماً. ثالثاً، الدعوة الملحة لبناء قيادة وهوية محلية خاصة بروجافا قادرة تدير أمورها. وأخيراً، فضح ونقد ثقافة تقديس الزعماء والولاءات الحزبية العمياء اللي بتعطل التفكير المستقل والنقدي. كل الكلام ده بيخلينا نفكر في سؤال أعمق، يمكن الكتاب هيجاوب عليه بعدين، بس هو بيفرض نفسه دلوقتي قدام كل التعقيدات التاريخية والسياسية والصراعات دي اللي وصفها الكاتب. إيه هي الخطوات العملية الواقعية اللي ممكن تتعامل فعلاً عشان نحقق فك الارتباط الذهني ده والتركيز الإقليمي اللي بيدعو ليه؟ خصوصاً في مواجهة قوة سياسية راسخة ليها مصالحها وضغوط إقليمية ودولية رهيبة. بالظبط، ده سؤال صعب ومحتاج تفكير طويل، سؤال بنسيبه مفتوح. اليوم رح نغوص بنص مهم بيتناول قضية محورة بسوريا، الصراع بين المركزية واللامركزية. نعم، المصدر هو تحليل للمفكر الكردستاني ريبر هيبون، وبيركز على كيف مطلب اللامركزية خاصة عند الكرد والأقليات بشمال شرق سوريا عم يصطدم بشكل مباشر مع توجهات الحكومة الحالية بدمشق. بالضبط، وهدفنا اليوم هو نفكك هالديناميكية المعقدة، يعني نشوف الجذور التاريخية، الأبعاد الإقليمية، وحتى السيناريوهات المحتملة اللي بيطرحها التحليل. طيب، لنبدأ يمكن بأول نقطة لافتة بالتحليل، وهي المقارنات التاريخية. صحيح. الكاتب يرى أن أسلوب حكومة هيئة تحرير الشام بقيادة الجولاني بترسيخ السلطة تحت مبدأ بسموه التمكين، هذا الأسلوب مش جديد. فعلا، هو بيربطه بأنماط تاريخية بيشوفها متشابهة، يعني من الأمويين لطالبان وحتى الإخوان بمصر. من أي ناحية تحديداً؟ من ناحية قمع الخصوم، إنهاء التعددية، يعني التركيز على السيطرة الكاملة. وهون التحليل بيفسر مبدأ التمكين بشكل محدد. تماماً، ما بيشوفوا كاستراتيجية سياسية مرنة، لا، بيعتبروا نهج لتثبيت السيطرة المطلقة عن طريق خطوات معينة؟ نعم، مثل تسريح موظفين ممكن ينظر إلهم كغير موالين، يعني النص بيذكر مثلا الموظفين العلويين، وكمان حل الأحزاب المنافسة، تعيين الموالين بالمناصب الأساسية. يعني التحليل بيجادل إنه هالنمط بالأساس بيتعارض مع أي فكرة للديمقراطية أو التشاركية؟ بالضبط، وحتى موضوع ضم بعض الشخصيات الكردية التحليل بيعتبره خطوة شكلية لا أكثر، يعني مش تمثيل حقيقي أو تقاسم سلطة فعلي. يعني العقلية اللي بيوصفها التحليل بالجهادية هي بتعتمد أساساً على القوة العسكرية والأمنية لفرض الأمر الواقع، أكثر بكتير من الاعتماد على الحنكة السياسية أو احتواء الآخر أو بناء توافقات. التحليل بيصورها كعقلية بتشوف التفاوض ضعف والسيطرة الكاملة هي الضمان الوحيد للبقاء. بس القصة ما بتوقف عند الداخل السوري، صح؟ لا طبعاً، وهون المشهد بيتوسع كتير. التحليل بيربط كل هذه بشبكة معقدة من التأثيرات الإقليمية والدولية. طيب، كيف بيشوف التحليل دور هالقوى الخارجية؟ شو مصالحها؟ النص بيرسم صورة لصراع نفوذ متعدد الأطراف، فيه حديث عن أدوار لتركيا وقطر، رغبة سعودية يمكن لاحتواء نفوذ حكومة الجولاني بطريقة ما. بالمقابل فيه مخاوف إسرائيلية وفرنسية، وإن كانت مختلفة الدوافع. يعني إسرائيل أكيد قلقانة على حدودها وعلى أي نفوذ إيرانية ممكن يتسلل. فرنسا يمكن اهتماماتها مختلفة، قد تتعلق بالأقليات، بالاستقرار الإقليمي بشكل عام. التحليل بيلمح أنه بقاء حكومة الجولاني مع كل إشكالياته ممكن يخدم مصالح معينة، مثلا كحاجز ضد التمدد الإيراني، لكنه بنفس الوقت مصدر قلق لإسرائيل. أكيد، معادلة معقدة. طيب، وكيف بترتبط هالديناميكيات الإقليمية بالتوترات الداخلية، خاصة موضوع الأقليات ومطلب اللامركزية؟ هون التحليل بيحكي عن شيء بيسميه حلف الأقليات. شو المقصود فيه؟ بشير النص إنه الأحداث الدامية بالساحل والسويدة عززت شعور المصير المشترك بين الأقليات المختلفة بمواجهة هاي المركزية المتشددة. وفي نقطة جدلية أكتر بالتحليل حول هالموضوع. صحيح، وهي التلميح إنه هالوضع يمكن تم تهيئته جزئياً، ربما بتدخل إسرائيلي غير مباشر لإضعاف الجيش السوري المركزي بهدف ترك الفصائل الثانية تتصارع بين بعضها بأسلحة خفيفة، وهذا بيضمن بقاء سوريا ككل ضعيفة. طبعاً هذا طرح جريء جداً بالتحليل. جداً. وماذا عن تركيا؟
كيف بيبرز دورها بالتحليل؟ الدور التركي حاضر بقوة، خاصة التهديدات ضد قوات سوريا الديمقراطية قسد. وفي ردود فعل؟ نعم، التحليل بيشير لرد تحذيري من حزب دوم بارتي بتركيا إنه استهداف الكرد بسوريا ممكن يأثر سلباً على عملية السلام داخل تركيا. والنص كمان بيذكر مؤتمر الحسكة. صحيح، بيرى إنه يمكن حظي بضوء أخضر ضمني فرنسي إسرائيلي أمريكي، وهالشي هو اللي أثار حفيظة تركيا ودفعها للرد. كل هالحركة الخارجية حسب النص بتصب تأثيرها على ميزان القوى الداخلي والنقاش حول مستقبل سوريا. طيب، بناء على كل هاد داخلياً وخارجياً، شو الخلاصة اللي بيوصلها التحليل؟ الخلاصة الأساسية هي أن وصول حكومة الجولاني لوضعها الحالي هاد ما كان مجرد تطور داخلي بحت. الأرجح أنه نتيجة تفاهمات أو تقاطع مصالح بين قوى إقليمية ودولية كبرى. يعني إسرائيل، روسيا، تركيا، أمريكا، الكل بشكل أو بآخر. نعم، وإن كانت أهداف كل طرف مختلفة. والكاتب بيشوف أنه ممارسات هالحكومة على الأرض بتركيزها على الإقصاء واحتكار السلطة هي فعلياً عم تدفع سوريا للمزيد من التفتت والضعف. وهذا بدوره بيعزز مطلب اللامركزية. تماماً، بيعزز جاذبية اللامركزية كحل وحيد ممكن أمام صعوبة أو استحالة التعايش مع نظام مركزي قائم على الإقصاء كما يراه التحليل. طيب، وشو بالنسبة للمستقبل؟ هل بيطرح التحليل سيناريوهات محددة؟ بيقدم 4 سيناريوهات رئيسية، وبصراحة كلها تبدو محفوفة بالتحديات. مثل شو؟ الأول، بقاء الوضع الحالي لسنوات، يعني حكومة الجولاني باقية لكن بحالة استنزاف مستمر. والثاني؟ الثاني، تحييد جنوب سوريا ليصير تحت نوع من الرقابة الإسرائيلية غير المباشرة مع تطبيق شكل معدل من اللامركزية ويمكن دمج شكلي لقصد بترتيبات أمنية. والثالث مرتبط بفرنسا؟ نعم، محاولة فرنسية للعب دور أكبر بملف الأقليات ودعم حكم ذاتي معين رغم المعارضة المتوقعة. والرابع هو الأخطر يمكن. هو الأخطر فعلا، مغامرة عسكرية تركية جديدة بالشمال أو دفع حكومة سورية حالية لمهاجمة شرق الفرات، وهذا ممكن ينسف أي مسارات سياسية ويفاقم أزمة النزوح بشكل كارثي. سيناريوهات معقدة جدا وبتعكس هشاشة الوضع. تماما، وهذا بيقودنا للفكرة الختامية اللي بيتركها التحليل مفتوحة للتفكير، واللي هي الكاتب بيشير بوضوح أنه طالما الحكومة الحالية مستمرة برهانها على نموذج الحكم المركزي الإسلاموي القائم على التمكين والقوة، فما رح يكون في قبول حقيقي لمبدأ اللامركزية كحل. وهذا بيطرح سؤال جوهري بالنهاية. بالضبط، السؤال هو: هل يعني هاد مثل ما بيجادل النص إن أي طريق نحو الاستقرار بسوريا لازم يمر حتما بفشل النموذج المركزي الحالي؟ وهل اللامركزية بكل أشكالها هي فعلا حدود الممكن لسوريا المستقبل؟ أم فيه مسارات تانية لسه ما شفناها؟ سؤال يعني بيستحق التأمل فيه.